غيوغن نحصل دقيري فسن في خسيجر وشانن يرسن تسمسا ولا نجزرن توتكينارا هادي غيوغن نحصل دقيري فسن في خسيجر وشانن يرسن تسمسا ولا نقول موت الجينارا سمنا غرق وين ثمدا مغبرين الصدام عودني يصيد مشليم او يدور تنيارا ورثرك دارا بغنساكر تقيم صبحيت انتجرا ولا مازال ارذورا قولنا رقا سورتي حكيم قبلت سفر الكيرة مازال ارذورا قولنا رقا سورتي حكيم أثين ذا يوغن عنايا غردك ما تستاعي يمغي السام ذك ولاوان يونوام ذاني مية غردك ورانية صنام كذا فرقان سمكنين فرح تحيا نسوف فرنسا أثي ثاين غير سنة سمكني سنقر تحيا زند سياوسيا تبويا سند تستدسان أثين ذا يوغن كيمي جورة ثامر تتساب يا خروض لا حسب او نكود ندنا عواق تغلي خريبنا كثراب وش قيم وغرب وين تسنان لذا استعراق فرق نواذ مثل الأحباب أني ذاك أصوب سنسان صاد يتعلق فرق نواذ مثل الأحباب أني ذاك أصوب تقول دسان صاد يتعلق ذين ذا يغل نحصل دقيري فالسن في خسيجر وشانن قرسنة سمسا ولا نجزر نتو تجينا ذين ذا يغل نحصل دقيري فالسن في خسيجر وشانن قرسنة سمسا ولا نقولي موت تجينا أقولي موت تجينا مثن ومث شامث الصرضم ذمور ذا عزيز مث عذمم امسروي اكون يزم ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس
مثل وامث شامث الصرضم ثمور ذا عزيز ميت عذمم أمسروي أكون يسام ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس صرانا مكثك كنم يا تذكر كاس يا تذكر كاس أو ذومي وزاوذ ما يدت من قاس يدت من قاس يتولى يستغيل ما يقاذي يتجا وخمم رم ثمور تساوين ذي سم ثقل غير الجناس ثقل غير الجناس يتولى يستغيل ما يقاذي يتجا وخمم رم ثمور تساوين ذي سم ثقل غير الجناس ثقل غير الجناس مثل وامث شمث الصرضم ثمور ذا عزيز ذي عذمم أمسروي أكون يسام ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس يجذو ميت صغم ميقسميث نرصاس يقسمي نرصاس يوذني غد مكنم يتسرنس لمباس يتسرنس لمباس يمسي ذا غد شعل ملارق ويذوذ لا تصرم شحال داير وذ سكوشلم تكسما سباباس ترنا ماس يماس يمسي ذا غد شعل ملاق ويذوذ لا تصرم شحال داير وذ سكوشلم تكسما سباباس ترنا ماس يماس مثل ومثل شمس مثل ومثل شامث الصرضم ثمور ذا عزيز ميث عذمم أمسروي أكون يزم ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس مثل ومثل شامث الصرضم ثمور ذا عزيز ميث عذمم أمسروي أكون يزم ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس صرانا مكثك كنم يا تذكر كاس يا تذكر كاس أو ذومي وزاوذ ما يدت من قاس يدت من قاس يتولى يستغيل ما يقاذي يتجا وخمم رم ثمور تساوين ذي سم ثقل غير الجناس ثقل غير الجناس يتولى يستغيل ما يقاذي يتجا وخمم رم ثمور تساوين ذي سم ثقل غير الجناس ثقل غير الجناس مثل وامث شمث الصرضم ثمور ذا عزيز ذي عذمم أمسروي أكون يسام ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس يجذو ميت صغم ميقسميث نرصاس يقسمي نرصاس يوذني غد مكنم يتسرنس لمباس يتسرنس لمباس يمسي ذا غد شعل ملارق ويذوذ لا تصرم شحال داير وذ سكوشلم تكسما سباباس ترنا ماس يماس يمسي ذا غد شعل ملاق ويذوذ لا تصرم شحال داير وذ سكوشلم تكسما سباباس ترنا ماس يماس مثل ومثل شمس
بابي سدي ماني سيتنا انت مرسي ركوان سكر بويسوا غنادي توا في ذانو غردسيا هاد نجي نقورنا اي نور الصفغام سكر بويسوا غنادي توا في ذانو غردسيا هاد نجي نقورنا اي نور الصفغام مثل وامثل شامث الصرلم ثمور ذا عزيزني ذا عذمم أمزروي أكون يسم أرسفضن ثيراس مثل وامثل شامث الصرلم ثمور ذا عزيزني ذا عذمم أمزروي أكون يسم أرسفضن ثيراس اي ثما زولك كنمثي السلام تقرز ما كلي السلام توكيم داك اللي بغينا كيدو فما كيما نون يقرز كلي واسنون يرنا السلام غادي يعدي واسنون اكني يقرز اكني وثا ثاغشت نشريف حماني تلوتي غساني سوميد السلام دايني يقرز سواطاس انا غا السعيد بوزيري انا غا رزقي أنا غا السعيد بوزيري أنا غا الحاج رزقي أنت دقي من يسماون نون الشارع يخدمو مزروية سي يسماون نون 2025 مازال يكون تسكليخ مع في مدانا مازال يكون دي تكركاس مازال يكون دي تكلاخ مازال أنا غا السعيد بوزيري دكتور بروفيسور متر سعيد بوزيري سليماني السعيد بوزيري سل. فإذا انسلخ الأشهر الحرم ربي في كاسو بيريود 4 شهور سل ذاكي بعض العلماء ندوي قال لك يقصد ربي سبحانه اكتشفوا ثني ولكن عند التحقيق يبغى ديني ربي سبحانه باللي الاشهر الحرم في كل مره من كل سكواس ممنوع ليس الحرب ممنوع هذا الزلنيثه من ديال الاشهر الحرم سل باش بالك وقاتنا الثوفان المحاربين بالك هذا المصالحان تجن فرصه لتلويث الهدنه ربي سبحانه دائما يبغى تلويث تلويث لابي اوب معدن انتهت الاشهر الحرم مثل تلويث تلويث ربي وليت شو دينا يمسلنا كينغورا خاطر ربي سبحانه دائما يبغى تلويث يقرز تلويث لابي السلام جون صفرا ورا يموت يمكن سقانا كنزيك ناس ما كنمزيت يموت جون صفرا ورا ذكوخا من دار ميزون اني غا السيد بوزيري اكيس نقارز اسمي مصيت يموت جون الور يموت مورمات ذكوخا من دار ميزون ويثين غاند جون صفرا ورا كوني تسميكتي غدا تمزيك يموت مورمات ذكوخا من دار ميزون ويثين غانا السيد بوزيري جون صفرا ورا اشو سل تلويث الهدنه خاطر ربي سبحانه دائما يبغى تلويث يبغى السلم يسيناكين معدن انتهت الاشهر الحرم ربي نادي النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين تقتلوا المشركين حيث وجدتموهم اندث تفهم اذا من نسند الحلال قدح تفهم وخذوهم يعني بالاسر ذي محباس ثوالم تلويث لابي سلام اباري سيناكين اشو دينا هم اندث تفهم اذا من نسند الحلال البروفيسور متر دكتور سعيد بوزيري دي قرني مسلاينا 2025 الاستاذ ودسلينا حيث وجدتموهم اندث تفهم اذا من نسند الحلال اندث تفهم وخذ إذا من نسند الحلال أندث تفهم إذا من نسند الحلال أندث تفهم إذا من نسند الحلال أندث تفهم وخذوهم يعني بالأسر أين فغزر غاين
يكون وتزرى ماير أرجع داون ديني السعيد بوزيري أين السعيد بوزيري من بعد سيدي ربي يناد يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس يغاد الحكم الشرعي خلاص المشركون نجس شيء مستقذر يزال. قذر الور وسعنا الحق بعد هذا اليوم يمكن صار ربي سبحانه أتدويرا ذي مكة ذي الحرام ذي المسجد الحرام سي فيني فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا بعد هذا العام إيه عند نزول سورة التوبة داين سي فيني ولكن ربي سبحانه وتعالى سي من غيوث تفاك فلاك السعيد بوزيري تلقى كنت من غيوث ربي يفرى براءة يفرى فلاسن يفرى السيسن يا يفرى ربي سي المشركين نجسون ومي يفرى وثيلا وكين غوري فرى الله وأعلن القطيعة ما كنت نفسر الدروس النعدان ولكن يثمثا ممكن يونسينا يتساءل السينية عجبة الآيات التي تأمر أميك ممكن يونسينا يتساءل يونسينا يتساءل عندما يتساءل شاز ديني ضحكيني ولكن يثمثا ممكن يونسينا يتساءل يتساءل كابتور ديكرو اطف كابتور ديكرو يتساءلون يتساءلون بعضهم بالبعض الناس السعيد بوزيري السينية عجبة الآيات التي تأمر بالقتال القتل إلى آخره ممكن يسيون ذاكيني صافي الإسلام كي ماشي دين التسامح وين تسمحني مذانا وين يرحمني مذانا سرقة قرض يندث انتو فما حلال سرقة نجس أمكي سون بيتي بلا رحمة ولا شفقة القتل إلى آخره ولكن الإنسان باش يفهم تمثال أشو قلا إلى قدر القرآن الكريم أكن ما إلا وإلا هذه السعوم شوية الصواب شوية الميزان شوية العقل ذي المعقول باش يفهم ولا شوي ساعة الرحمة وفي خلقي ثم ربي سبحانه عز وجل إلا قد تستعقل ضمك تستعقل ذاك الشيني يبغى تفهم يبان لي صغار قد تعوض الميزان سرقات نتقارض عندك ندو فمن نغسن حلال اذا من نسن حلال ملي ما تساد العقل البروفيسور ملي البروفيسور متر دكتور سعيد بوزيري ملي ما تساعد العقل سرقات تقارض امي حيث وجدتموهم اندث تفهم اذا من نسند الحلال سيني مسلاين الدين ربي سي لا فيديو غير ثايض السعيد بوزيري سي الآية غير ثايض سي الصورة غير ثايض الكلام يختلف وعلاش ودني الداقي الذين في صاصمك المسلمين فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم أندث تفهم إذا من نسند الحلال دونك أوكي أندث تفهم إذا من نسند الحلال إذا كي شوية الصواب شوية الميزان أمي ولكن الإنسان باش يفهم تمثال إلى قدر القرآن الكريم أكن ما إلا وإلا هذه السعوم شوية الصواب شوية الميزان شوية العقل ذي المعقول باش يفهم ولا شوي ساعة الرحمة وفي خلقي ثم ربي سبحانه عز وجل وكي قنقاتلوه خلقا لو كرياتور الخالق ربي سبحانه يسعى الرحمة في مذانا مرة لذلك تلاحظ في كل مرة يفتح ثبوت التوبة عن المغفرة سرقات قرضن دث نتو فما نغسن حلني إذا من نسن تريد أن تتلدي ثبوت المغفرة أرجسن ولي شهر الدين الداقي بيان حكم أهل الكتاب هم اليهود والنصارى يدرسني عدان ربي سبحانه يهضرد في المشركين في الكفار وقد أعلنوا كفرهم وشركهم ولكن إلا دو كاتيجوري ثياض أنواس اسمي سن اليهود والنصارى يجمع اثنين بوال العياذ بالله قرصن أهل الكتاب
قارنسن أهل الذمة. أهل الكتاب أي غير يسالي السماقيني خاطر السعان في كتابين دي نزلن في اللسن أنبياء إشقاثين ربي سبحانه الغرصن بوين في كتابين. اليهود إشقاثين ربي سبحانه التوراة. يسيدنا موسى زرا ما شو استخدمن نشرح الدروسني عداد. اشو استخدمن حكوا يا شو استخدمن يموتشي. اشو يضرن دموتشي ونزرا دقي غار ونزرا اشو يضرن ناس ميقرو حد يشوش في يجاتيش تيضيني في زرو يغالك نيت يجا زرو يكشم سمن هذا يشوش في يرول وزرو ني يتسزل شي تيض نبوسا غاتي طافرك نحنتوري. حسن واش توافدان دقي غار في موسى. روحت على التفاسير روحت على مشوها التفاسير اتفهم باللي موسى يوتيك يروح ساسيفا دي يشوشف مي قبل غير ريف تمذني عندك ناري يشوشف الا وزرو ديالنا غنشتيلاس يكسيش تيضنيس يسرسيتنا في زروني سي العاطله ديال يوشافك شويط لكن يكشمار تمذا يدور دغال فيو في ولد زروني يتسزل يكرسيش تيضنيس موسى غادي يوالي يفاد سكوا مال موسى غادي يطافرك حنتوي دوما تدوز اشو سلف غير ربي حكم الهي. اشو يضرن عند موسى هذا المسيحيون اي الكريتيان شقاس عند ربي سبحانه عن طريق سيدنا عيسى الانجيل. الانجيل هو موج يوتشي اسمي يروح يبود تكتب سداو ثغروطيس يسميس الانجيل تمسخيره من هذا الانجيل يعني جيزو اوذاي ميس توذاي ميس بوذاي يبود تكتب يسميس الانجيل سداو ثغروطيس لي زيفونجيل يسول سي كوا سيت بيتيز انت ذوذاي يمس ذوذايت جديس ذوذاي دين بابس ذوذاي كل ما عروق يساكو ذوذاي اشو يبوي تكتبت يسمى ستوثلاي تبرانيت اوذاي غير اوذاي يعني بويز انت كتبت يوران ستوثلاي تبرانيت الانجيل لي زيفونجيل. يرنا كدينا الله ديال القران الانجيل اشو كان الله ديال القران بس ولاش اشوف غاد فهمه بغا زرا امي عندي روح يوني ذا قبيلي تمسلي ثقبيليت يساول ثقبيليت يسفريس ثقبيليت يترقص ثقبيليت يلول ثقبيليت هذه يمت ثقبيليت اشو يورا تكتبت اش جايز ضربي تكتبت ماشي انت تقول اش جايز ضربي تكتبت تورست سي الكوريا ناس ورزا كاينيس لونجلي ناس الالمان يقن اشو كان لا توجد ولا آية واحدة في كل القرآن تتهم المسيحيين بتحريف الإنجيل ولاش. دونك سعيد بوزيري كملا والي لا بيبل ولكن يتمثل مشاهو في كتابنا كي ذاين حصام ذاين تزرام ولكن ذا السمكثية دين السمكثي وثن تجينا لكن يدرسن تغفل الأنجيل. واو مونتور اش قاعد يكفوا الانبياء والرسل حرفوها بدل ناس مونتور كذاب اش هاد النهار ذاكي غربك بلس 5 قال مجاهد والشعبي والحسن وقتادة والربيع بن أنس يلوون ألسنتهم بالكتاب يحرفونه وهكذا روى البخاري عن ابن عباس أنهم يحرفون ويزيلون وليس أحد يزيل لفظ كتاب من كتاب الله عز وجل شغل العلم ولكنهم يحرفونه يتأولونه على غير تأويله. وقال وهب بن منبع
أن التوراة والإنجيل كما أنزلهما الله تعالى لم يغير منهم حرف، ولكنهم يظلون بالتحريف والتأويل، وكتاب كانوا يكتبونها من عند أنفسهم ويقولون هو من عند الله، وما هو من عند الله. فأما كتاب الله فإنه محفوظ لا تحول. أني غا السيد بوزري اش ما تسكدي بمي قبيليين، اش ما تسكدي بمي قبيليين. بغا نزرع سعيد بوزيري اني ذا هادشي ما تسكدي وتغرى مار تكتابين نون، وتغرى مار تكتابين العلماء نون. ثم إذا قد نقرب لي هي كتاب من عنده، فتلك كما قال محفوظة لم يدخلها شيء، لم يدخلها شيء. اش ما تسكدي في السعيد بوزيري، اشي مي غتسكدي فما ينسلمن ما تروح لي فيرسي كورانيك، كثنا واش لي فيرسي كورانيك نون. جامي محمد يناد ولا يبواس محمد ودينا باللي لا تورث توحرف يتمسلي غا في مذانا يقتارون يني تسنيه ونزنو زونت يغويا القرناس نواقي ذا الله واقي لا مي لا يناد نو دينار يكون واش نسيت تمسلاين. دكتور بروفيسور سعيد بوزيري ذاك كنا غازول دكتور بروفيسور سعيد بوزيري tu peux y aller porter plainte اخرها لا بي سي روح على المير لا الدايره وشكرا تعدي طيلقك البيستون اشو ما الا لا ميري هاد لا ميري المير تدارت نون هات تعدي لا الدايره سي با دوني ا تو الموند، سي با دوني ا تو الموند تشتي على الدايره. دونك اشو الا دي القران اثن si tu en doutes sur si tu en doutes sur ce que nous avons fait descendre vers toi, interroge alors ceux qui lisent le livre révélé avant toi. ما إلا تسالش كمحمد ما إلا كرا متفهم ظاهر محمد استقسي أهل الكتاب يرازن دا استقسي يواث كتابين هذاك دار نتيري ني زراني هني قارن هني زرانا شو إلا ما إلا ذا النظام كي كنت تمسلي ما كونوين وريقينا راه اش كيقال داكي لا في ديسوندر سور toi le livre avec la vérité confirmant les livres descendant avant lui. أنا محمد تيخري كيشك دي لا توراة والإنجيل كيقال لا في ديسوندر سور toi le livre avec la vérité confirmant les livres descendus avant lui. Il a fait descendre la Torah et l'évangile auparavant en tant que guide pour les gens. Point. Et il a fait descendre le discernement. Point. Ceux qui ne croient pas aux révélations de Dieu auront certes un dur châtiment et Dieu est puissant, détenteur du pouvoir de punir. يقرز. Alors ما راه لي فيرسي كورانيك السعيد بوزيري ما إلا تطفى الميزان القرآن والسعدان إذا يدينا لا تورا فالسيفيي لي زيفونجيلي فالسيفيي نو ولاش يعني ولاد العلماء نون اما كتد نغرا ذاكي هذا كيقاروا لاش ساعه شو توافد لنديس مجاهد شعبي الحسن قتاده الربيع دونك السعيد بوزري تسكيد ديفض عيناني ثولا بيرات دو ماستين ديون تسكيد ديفض افركن غافو شفحال يرنا غادا دفق نظيم ذانا اشو يلانا parmi les juifs ماشي tous les juifs non parmi les juifs ماشي les chrétiens parmi les juifs
دينا دي الميليو دو نول بارني عندك ني لا محمد اللي تسلت الخالي كوي تسلت الخالي كوي لا محمد لان دينا كرا بوذاين ولا محمد كي قالت فهم parmi les juifs qui aiment bien écouter le mensonge et écouter d'autres gens qui ne sont jamais venus à toi et qui déforment le sens des mots une fois bien établi. Certains juifs, certains, comme Khounoui, Saïd Boujri, ils déforment le sens. أما كتشيني أما يجي تخدم كتشيني أما يجي يخدم رزقي أما يجي يخدم لك ينسلمني قبيليين تنسلمين تي قبيليين يجي تخدم كونوي ذا يجي ولا محمد غير خيرا بوذاين خيرا كان ماشي يا الكلي خيرا كان ديال العربية السعودية خاطر نتمسلي لاقي كون تسمي كثير بلا ديال القرن السبعة تي كتابين بوذاين خدمت زيد الدونيس ولا شام كانوا غرب بثلاث كتابين بوذاين ديال القرن السبعة في كتابين المسيحيين ديال القرن السبعة ولاش تغمرت ذي الدونيت يقيمن وثبض وبضنا لي زيفونجيل غير دينا محمد ولا خير بوذاين ماشي مسيحيين خير بوذاين دينا ديال العربية السعودية دي مكة ولا خير قمذانا كاين ذوذاين ام خونوي ام كشا السعيد بوذاين مي فريمون ام كشيني تي سومبلابل il déforme le sens des mots. Mais est-ce que tu vois حارف لا بيبلي فالسيفيي؟ نو يرنا المسيحيين في المسيحيين وتسوا في ذرار ولاش الآية يدي مسلين غا في المسيحيين غا في المسيحيين نو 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 شرق مثلا ومن الذين ومن الذين سارتان يعني شرق مثلا C'est toujours la même chose. وإن منهم لفريقا encore parmi quelques-uns. Il y en a parmi eux certains qui roulent leur langue en lisant le livre pour vous faire croire que cela provient du livre alors qu'il n'est point du livre. ماشي ما تسكدي ما في مثلا يرنا وقال نوميد السوترة أي داون الآيات القرآن يكون الأحاديث الصحيحة أني إذا إدي توافقن باللي لا بيبلي فالسيفية ولاش ماشي من يولاش ولما تغرض العلماء ذا شدنا المؤرخين جنون الأئمة جنون فوالا ماشي ذا كيدي قارن القرآن ودينارا محمد ودينارا العلماء ودينارا السعيد بوزيري خون وين تسكدي فهم أين يرنا ثانيه اينك نخدم محمد اينك نخدم محمد ديال القرن السبعة اقلا غاث نخدم نكني ثورة ذكون اقلا غاث نتمسلي في اللون خونوي ستي ماذا نون اينك نقول محمد على خير بوذاين نكون اقلا غاث نتولي غارون اكنا كثلام كيف نون خاطر محمد ابارامون غير خير بوذاين كان يثي ولا ما الا نكوني غاساكي 2025 ينسلمن هي كي ولا محمد على كرا بوذاين كنا نتولي غربون اكنا كثلام سقم القران نون ار ماذا مشطوح نون هذا ركاز نون تمطوط نون كيف نون اكنا كثلام ما الا محمد ذي كرا بوذاين كان كي العربيه السعوديه ديال نادي مكه ديال قريش ولا كرا قمدان سين ثلاثه كي تكليخن فوالا بوان بار دونك سعيد بوزيري غنسي تمسلايض أنا سيني تفكيض زر في مانيك أتسكدي في ضكاكي وتستحي طارات وتغلر ودميك ذا زكواغ ما إلا دينا كينيك أكثر ربي كينيك أتستحض يسن وتستحض راس يمانيك تولي مكان الجهاد حرفنتنت فدلنتنت مونتور أين اثني عجبن مونتور ساعة تفوت وساعة تفوت aucune preuve ولا شو تساعد راه من ريفيرونس ناع كتاب ثانسين راه يدير غير كيتقارض هي كيتقارض سي د لا ميشونستي ذل الجهل صغور كالسعيد بوزري خاطر امزانين قبيلين تسوالينا شدنا العلماء نون الائمه نون ولاش التحريف كلي خليني مثلا ما كتكلي خذ كشيني مي فريمون ام كشيني السعيد بوزري هي كتخدمض ذا يقدر دينونسي محمد دي خير بوذاين ما إلا تكتفت نسن ورسالة شو
يكشمن ذيكس نغ يفدلن ذيكس د العلماء وناقي تقول قد نقار يرناش قرح كن اوثد اسباب النزول اوثد التفاسير من الايات اش قرح كن اثنا كاين بغاك الايه تروح ويد كشيني شي نسلم قبايلي اويد التفاسير اويد اسباب النزول ما تسع اسباب النزول اويد ثنيد حتى الايه نظن اويد التفاسير نس اويد التفاسير اويد اسباب النزول ملان حتى الايه نظن اويد التفاسير سام المعجزات الايه تدي تمثلين غا في المعجزات وسد التفاسير نولي ما الا الطبري مسليد غا في المعجزات ما الا يمسليد غا في ما الا ابن كثير مسليد غا في المعجزات نولي ناخذ المعجزات نشق القمر اكد البوراق سيتو دونك اوثي التفاسير ينسى المقبله والتفاسير من الايه تاعي انا ولي ما الا توحر في لابيب نو توحر فارا انا نسيت في مازال في ما نون تستقط الموال تسمسلي ما اي نور نلي désigne certains juifs qui ne comprenaient rien au livre et qui se lançaient malgré tout dans des présomptions et des conjonctures n'ayant rien à voir avec son véritable contenu. أما كتشينا سعيد بوزري أي كاك تخدم سعيد بوزري وريقينا لك دوينك اللي لاندي كتاب ثنينك ينسلمن أي كتخدم بكون وين ينسلمن أينك ناكل تمسلاي ما كلين ولا شد ديت كتاب ثقينون ولا شد القرآن ثقينون أشوف تمسلاي ما تستقوث ماوال أثن محمد il vous a dénoncé أشو كان ذاك ماشي certains musulmans قنر أن désigne les musulmans qui ne comprennent rien à leur livre et qui se lançaient malgré tout dans des présomptions et des conjonctures n'ayant rien à voir avec le Coran. إيه الساق 2025 نزمر لا فرازاكي التفاسير ابن كثير نزمر ثنر في اللون الذي يقن أرتا باشا اللي مركد السالي غدا غني تروح تسوي ذاك كيلو ذاك ديك فوسيك هادشي مي ارتا باشا ولي يمكن تزكوير ما غير ثواكسي وين السر ارتا باشا ولا يمكن تزكوير ثواكسي وين السر اشوف كتشينا ارتا باشا اللي مركد كيد السالي امنيه هذاك خدمه اون ايبيلاسيون انتيغرال مي فريمون تروح ضمن تذمرت ويزيد اشيمي ورث غارض ورث زريض تبع وقول باع دايك قلنا عندك ارتا باشا اشو امني اللي مركد السالي غتقيمض هذا ذاك خدمه اون ايبيلاسيون انتيغرال ما يقيم ديين زد يتفكاك ارد تاخذ زيطيك ارد تانيغ يغرسيون لا عزنون لا عزنون توكسيون السري حارق دين ربي نون دونك سعيد بوزري tu es un menteur né سلولض ذاك الداف جاد أين ثنا جيفارا نكرانت فرنت كسنت سي كتابي نسن ولكن مازال اسمي سن أهل الكتاب مونتور ذا سمكتي يتخلقيت مرة مونتور اللي وقادا كيد اليهود والنصارى خذعن الأمانة يسندي فيك ربي سبحانه عز وجل دجال تحريزنا راه ضيعنت ورحور فينا فلاس فرطن ذيكس سمنا سن أهل الذمة بمقتضى عقد الذمة يعني ذمة الله ورسوله مونتور نيو العقد كين الذمة إلا سيسعى بعض الأحكام الساقية نشرح إن شاء الله غادي نشرح بعض أحكام أهل الذمة وقبلت تفسر ولا شو ذاك ولا شو سيدنا محمد الكتاب ثقينك أنا غا سعيد بوزيري تكتب ثقيل قوية كثض حاس وحرف ولي محمد اسمي سيد بون سلسلة سيد قربيس ولا شو سينا آمنت بك وبمن أنزلك أنا غا سعيد بوزيري لا بيبلا كيف تمسليض فيها الشماثض
ولي محمد شو داسي ناس ميستي دبوين آمنت بك يوما لا طورا محمد واش كدبر لا طورا دينا راه توحرف محمد سميت دبوين لا طورا يكوس دينا راه اوب كستا كاين توحرف سي با اون بون ريفيرونس نو يقول قال ثم قال آمنت بك وبمن أنزلك يهوى يافي محمد يتمنس يافي يتمنس أدوناي دونك أنا ويش كيديفن وحسنه الألباني في صحيح أبي داود رواية صحيحة دونك سعيد بوجري tu es un vrai menteur ربي ناد قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر يقرز أي غر يعني صافي أهل الكتاب نورمالمون مادام أمشي كاع نورمالمون باوي نورمالمون يمشي كاع ناس نديش كاع ربي سبحانه بناس ندير الرسالة يمشي كاع ناس بلي ربي يوان وحدس ينزه في ذاته في صفاته في أفعاله ديوان لي ميساجي أم سيدنا عيسى أم سيدنا محمد أم سيدنا موسى أم سيدنا يونس يا كل الأنبياء والرسل كامل يفكاس ربي سبحانه والحقيقة يقول تثام قرانت باللي ربي يون وذا غير ناس قد سمع المس الآخر إلى اليوم الآخر ثلا الآخر ثلا الدنيا ثقلا ديش نتعيشي ثلا الآخر ولكن مكدينا ربي سبحانه صند الحديث هاكي سعيد بوزيرنا وتصندر الحديث هاكي ويش نشي مير فهم محمد في عمر بن الخطاب ايه اشيمي عمر بن الخطاب يلا في دي دوت مازال يتنادي غادي يزرا شويه ديال الطورة يعني اسمي زرا محمد سيقار في الشك يا عمر في الشك يا بن الخطاب عمر اللي تي با كونفانكو كيما عمر يغالي يتحري في ينهى شحال المسائل اللي ذا شحال الروايات شحال تغاوسيوين يكتوا حرم من شيمي خطر عمر شيمي خطر عمر يفسر ديال لا بيبل عمر يقرا ديال لا بيبل تساوي ثموسني ديال لا بيبل يرنا ور يحبي ساره سيدنا محمد كيقول يحبي ساره لكن تظلم غير ثقاره محمد كيموت عمر شوي مازال عمر الا كان ينهى يحرم دونك سعيد بوزيري tu es un menteur قاتلوا معنا امر المسلمين بقتالهم يقرز ايغر قتال سنيغرا الجاهدين يسلمن ذيك السم اين واش لا الوقت اني ايغر خاطر ربي سبحانه يناد الذين لا يؤمنون بالله نو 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 ها هو خطي الا كانوا الايه 28 السعيد بوزيري وكنا نفهم نفهم الا كانوا غير الايه 28 ذا شنو دينا محمد غا في المشركين ذا شنو اذا سناني مدوكاليس فهم مازال السعيد بوزيري يغاد الحكم الشرعي خلاص المشركون نجس شيء مستقذر قذر الور وسعنا الحق بعد هذا اليوم فوالا يمكن صار ربي سبحانه اتدويرا في مكه هذه الحرام ذي المسجد الحرام سي فيني فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا بعد هذا العام داكور عند نزول سوره التوبه داين سي فيني ولكن ربي سبحانه وتعالى يخرج السلم اسقارا قولوا نسن المشركين كي غاز المشركين ولكن ذي الموسم الحج ما دوح عند الحجاج تساوي البضائع تجاره الخير الربح تاع زوزوي السن وقال من الله وقال يقال من الله ربي ناسن دونك ما الا هذو غير ذاكي الشيمي خاطر الناس محمد ثورة ما الا هذا سنك تروحون راه غارنا شارنتش لي زيشونج ني كوميرسيو كي قلنا كوبارافون التعايش ني قلنا السعيد بوزيري ليكونومي ما تروح هناك نتساوين دي صوردين تصرفني صوردين نتساوين دي الشين كود سن التوريزم السعيد بوزيري تساوي دي صوردين نانسي قريشيني محمد ما الا سنك سافري دار ذاك يسيد ساونا بي
دونك ذو ديال الآية 29 خاطر كفودا والدي 28 لأنه غالا 28 اشو دي سواف درنا سعيد بوزا مكيسنينا السن وقاد من اللاز وقاد من اللاز وقاد من اللاز ربي ناسا وإن خفتم عيلة يعني فقرا ما إلا وقاد من اللاز بسبب يعني باش المشرك يمسسنا راه بيت الحرام يغنيكم الله من فضله يغدي وليك رني غاز الصوت خاطر كي بغات يديني والي هو سهوريا كان سهوري بوريا هذا يسعى السر يعني فقرا بسبب يعني باش المشرك يمسسنا راه بيت الحرام يغنيكم الله من فضله ونساء الخزائن ورنكفوا سيدنا ربي سبحانه وتعالى موسى الناس تقول دير رزق ربي سيغني دونك ديال الآية 29 بوركو تي تبوز دي كيستيون اين ايغار ربي سبحانه وتعالى الذين يرزقكم الله إن دي يا شارنا شي ناس يتقادو إلا ربك ندي يرزق سوا شو سعيد بوجر صغيرة الناس نسوا شو لا يؤمنون بالله المعنى يسألوا من نار ربي سبحانه أكن قلق ذمنا أنظر بعد تفاصيل بعض الآيات من بعد أنا كنت كرهض ربي لقيون ورسالة شريك نثني ذا صورتي نحفظ كامل لكن من لا سورة الإخلاص قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن تاقي تروح دي اللي سنسينا أني سنسينا سينا يا سينا ثم شاهد ساكن سورة الإخلاص تروح دي اللي سن خالد بن سينا محمد ناس محمد يمسلينا كما تشينك الناس بيك ناس فازيك ني قبل هذه يمس ناس سيدي غاسنا غير فازيك قرأت نتفق قبل هذه يمس غاي ناس يحقا كيما فهم ذنفي ذنفي يحقا يصدر لي وجدوديس ودودي سيدي يصدر لندك فرين يغالي قارس هذا ساون كما يليسني كما سورة الإخلاص السعيد بوزري ماشي دي مسلين الله ماشي دي مسلين محمد دي مسلين خالد بن سنان يا سنان في نسكن في بيت واحد نغز راه يا السعيد بوزري تصريط يدا شو كي لقي قبيليين كنت قبيليين له كفوا احد غادا فكاد ينسانتاز تلخص داك واش ولا تقول يعني العقيده ربي وريسا عشريش وريجوج وريسا ثمطوث وريسا الدريه ورديلول وردي سلاله انت تصريط ما كويا يقولوا انت تصريط يساع بالك يساع 15 تلاوين غاشو يعني وردي لول وردي سلال يعني انا يوم ثكلتني قاعد انا ثوري تسروال هذا شو هذه يبيض هذه تسروتي ملالين تاديست ورير في ذرة تاديست الله ورير في ذرة تاديست اشو هذه تسروى امتيازي تسروتي ملالين كيسي وديو الا وين ثلاث كتابتي دينا نولاش دونك راه غادا تفكر الفغي يوقروا يولغيو هذاك ناس توالي غنمشي اي احنا كنتفق اثنا كانت توالي الله يتساوتي ملالين اثنا كانت توالي تاخذ جيطيش تشلخ تفقت ملالت اثنا كنت تشلخ تخرج جيطيش الواسع اثنا كنت تاخذ جيطيش تفقت ملالت ابدا بقى قرطين اللوتريوش كي بيرو وديورا شو ثوران كني جو بو ايماجين انا تيماجين غان تريك بلون كي تافه ميطيش عند تاخذ الزيط اثنا كنا تشلخ شويه تاخذ الزيط تغنيت مللت اني تيجي بحالي لا ما جيتي وراغي اثنا كنا طيلي دي ساعه الدريه وريسا الملائكه غيسيس نهضر الراويس وريسا عزير ما كنسى اليهود ذميس ان ربي كيقارن شحال بودين استقصى السعيد بوزين ناس مزداد تلمست الباري ما نروح هكا الجاني الطروازي ما كليت ملي خدينا دي لا ري دو نازاريت الجاني كل لا ري دو بولفار دو طومبل هنا كل ندينا تنوض جيروزاليم ني غاس مثل عزير سيونا يدي مقلن سوش
عزير هو عزير يكون اسباسي كي عزير يرنا ابن الله الناس وين ثيوتشين الناس ندلولض الناس ندميس ربي الناس علي اصغر علي اويث دي مسمارا نيث تماد سن عزير امني غير سعيد بويزيد غير دي لا ريو دو نازاريت ارس تقسا غير وذاين اني غاسن ما الا تسن مع عزير الكوزانون نانو السيناره نغا المسيح سيدنا عيسى نغا لونغا سي قارن ميس ربي ياكلوا مراكي مراك ذل الكذب يدسنوا الفن باوي غاروني 3 مشاهد يصحان غاروني 3 مشاهد يصحان سميتي شكا ربي وينات جبريل مريم العذراء يروح داك نحنتوري اكن هدي بوك فوسيس مثلا ما تخرجوا ربي سيس يغال انت سيقار وتساكو سيقار ربي غيدي ديشياني وكنا دم الساليغ تاديس تدي سعود زكيه ميسن جبريل ذاكي غار وين ما تغرض لي فيرسي كورانيك اتفهمض باللي يوتشي ذميسن جبريل ماشي ذميس ربي يرنا ما داون دنكراس تقسين يكون ويسين سلمان ايه انواع غير فافاس يحصلوا نموزور يحصلوا نخون الناس وتدسو فوق مارا ايه هسين ضي نسلم ايه داكور اي مسيحيين انا قارن دميس ربي يكتشيني نيدن وث الجزوية سيكي انواع غير فافاس هذه سقرقرة دينا تنويض هذا نكي غام تيازيطا اتمسلاغ في اللون اللي باك بلوس 7 باك بلوس 8 باك بلوس 10 12 15 دو فاكولتي دو ميديسين تصاد كذا تنهنيه دغا في مسيحيين يقارن يوتشي ذمي صربي يكتشيني انواع دفافاس ينقد ينقد وكنا نفهم تصني تنهنيه انا نهني تنهنيه غا في مسيحيين نولي غورك دينا كتشيني يا غيول تاع زي لبو ذرار اي زقرير كيف وغيول هذا غدي نظن وين غيدفافاس نيوتشي ديك غار وندير المذهب باقي وين ولاش مسليك انا السعيد بوزيدي مسليك سي واش دي صح وول فربي سبحانه عز وجل ذا غير دينا ولم يكن له كفوا احد كفوا احد في قراءه المعني سوري سعي الشبيه وري سعي تمثيل ثقي مسألة مهمة جدا وإلى قرية ولدي شبه ربي سبحانه ورث فيس ورسق ربي مذرار ورسق ربي ثندي ناغر وين التشبيه ثندي كتابنا كينون يورسو بركن غافو شبح يسعى يفسن يسعى ضارن يتصلصن سين يفسن سكيون يزيس هذا وندي سكينا جبيبيس هذا وندي سكينا قصاري ويس وكنا تعقلم وياضو ما راه تقارن الحرام تشبه ما ربي اثن ديت كتاب هنا كاين ونيك توشبه في اسم واحد توشبه ربي كاين وني ولا ربي دابا كوس دابا حندا ملحن والذي نزض وتسعر دي ثمار دي الحناكيس ويدينا نذم واحد اللي دينا نذم واحد اللي كشبهنا نغات تتنكر الاحاديث الصحيحه اقدر توصف تمكيتي ولا محمد ارجع اقدر توصف الزهر مكيتي ولا محمد ماشي دي توفدر الله كينون سيو توصفت تتفهمض الله كينون ماشي دي توفدر دقا غروان دي كتابنا كينون ارجو قيم دين عندي الا هذا يعني استنضي إلا شيرا دي أرجوك ماشي تساقي سياكا هاس صنت مشاو تاقين قد قاط اسمع الله هذه رضا رسالة تمس يا ناس يدين يا يضحك يتصادص يتوفد يتصادص ما بنت تغمسيس يساعدنا بورديل يساعدنا الانهار يونو يفكي يون تمت هذا مي فريمون سينان نسكن في بيت واحد يا اما احد الاصدقاء يتوفدر منس يتوفدر هذا خسار يتوفدر دينا حور العين مي فريمون هكاكي حور العين ترجم المادة وضع عبد الله يا عبد الله يا غادك الشماض صنت ما شاوتنا عبد الله يا ديك الشماض اتسال اشو نظني لا ندينا
باوي لي كيلوضين لي ستيرينغ لي سوتي فكل كي واحد تسمى زينا ماشي تولد دي ثمور دي ثمور كاين لومبالاج لي كانيت لي كارتونين لي كواغض ما الا دي الجنة زينا لي دي الجنة سميت لا بوليسيون صافي تر صافي دي سوتي في كيلوضين لي سوتيان غورجي في فداتنا كلي زينا كاع صافي دي كفردان الجنة اكل لي بريزرفاتيف يتوافد العرش في 8 الملائكة يتوافد في اللون ووال اتشلحوا ماك دي الصراط المستقيم السوتر مي ربي كونوي ذاكي كونوي السوتر مي ربي هذا وندي سكن ام الصادي وكان تعقلم سينات دوما كودس هذا واش يتوافد دي كتابين نونا في الله ذاكي كونوي فريمون كيقول هذا كونوي استرجم الله خاطر ردي روحتك التم زواروث ام حديد دوانه ام كازيمير وتتعقل مالا هذا السنين ماشي ديكيتش وانما تونا نستنى كل ماشي ديكيتش يتسواف هو ولدي كتابينا كاين ونشوف كان نعرفوا شبحان باللي هذه يروح لي كوليس غادي يفدل غادي يغال غادي يلبس بينوار غادي يشوف هذيك كل الماكياج اللي غادي يلبس بينوار السينا هذا وندي سكن اداريس هذا وندي سكن نقص بوطيس التعقل من غتدو ما كويدس هذا جيو توصفت كان بانال بوراشي مشطح اصلا الله يعني دينا هذه دينا السيني فاسن دينا الخير مريخو السيني فاسن جيو نفوس الشامبان جيو نفوس اون موسوز ايكوسيز برونتون ايش نفير وفير مسلي السيد بوزيد مسلي من البحر ورزق ربي يسعى يزرينا خاطر كل مخلوقين ورزق ربي يسعى يمزغنا وريسعى يفسنا غاسلنت الايات لان الاحاديث دي هورا في الصفات لان ربي سبحانه فذرند ربي سبحانه يتوالي يسل الى اخره ولكن لا قال التشبيه لذلك نكون أهل السنة والجماعة نؤمن بالله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العليا بلا تشبيه ولا تمثيل ولا تجسيد ولا تعطيل لا نجسد ولا نعطل ولا نمثل ولا قال نشبه ربي سبحانه عز وجل ولا قادريني وريس على الصفات يوم السلام يسعى ماشي مسكين ربي مديني ذي القرآن الكريم فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وكذا ولا رب هذه الآية 29 كي يروينا كون شتي كي جانا كتفاضا تروح ذاك سني ذا النظام بين في صلى الله عليه وسلم الكل يوم المسيحيون حاذر فلاس أستخدم كاس سوفوسي ثيطيش فلاس حارب فلاس عاس أم كاسا أمي ثيطيش فلاس أمي الكل يوم المسيحيون حاذر فلاس أستخدم أستني ضحى غورك أكيس نغي وتعني نواغزن ناس كيني سها كنت هما تصوربا ماشي الآية القرآنية ماشي الآية اليهودية نغ الآية المسيحية نغ المجوسية نغ ورزري غير نسي نو سوا سها كنت هما اش كيقارن التي دت ما تسيدت ناض لي كذب نغ يكون ويلا ودي طول بنس الآيات القرآنية الإنجيلية التراثية استقبالية كنسها كذا هما مكس سوفوسي لماذا لا تنكح أمك يا سعيد بوزيري؟ لماذا يا سعيد بوزيري يا دكتور يا بروفيسور المتر لماذا لا تنكح أمك؟ ماذا يمنعك من نكاح أمك يا سعيد بوزيري؟ ماذا يمنعك يا سعيد بوزيري من نكاح ابنتك الشريفة العزيزة بوغوست؟ ماذا يمنعك من نكاح أختك يا سعيد بوزيري؟ أنا نستقسين كي نسلم من 2025 ما يمنعك من نكاح أمك كي نولاش ورتاضش ولاش اشو تواخذ مارا تخدم غارة خاصو لما يجزمنا قارو تخدم غارة
خاص ما يلي يقزمن يتقزمن وخدم غارة، اما ذي يلي اما ذي ولد اما ذي يما اما ذي جيدا اما وخدم غارة. هاني كان توصف تاكين بيرات بزاف. اش قالنا خير بارك نغافو شبحان. بارك نغافو شبحان. هاني بارك نغافو شبحان. هانو كينوس نتعجب على توصف تاكين كبيرات اش قارني كسيتك يتسمى ناسين يقزمن سيري داغن. اش قالنا كنا بارك نغافو شبحان انفاس. هكا جو نو ريسك ريان، هكا في الاستحلال الفروج جو نو ريسك ريان دو لا بار دي شينوا. سرح السعيد بوزيري ثيطيش فلاس ثيطيش فلاس حارب فلاس عاسي ثور فرطرة ذيكس ولا قال تغفلط فلاس وقيل معناه يستقبل كان هكا حاذر ثيطيش فلاس. ربي سبحانه نادى فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. قال لنا سيدي ربي يزرين سيدي ربي أثنى تقرض تشبيها لا حنا تقرض لنا سيدي ربي يزرين سيديك ربي يثورن نويدي قارنا ولد يقار أي نظن. أنا غا السيد بوزير تسوهيما أنا ودينا أنا ولي يغال ديكس ذنك أنا غا الساعة شو ما يتمسلي غا الساعة قاربي أنا ودينا أنا ولي يغال ديكس هنا داول النظن. ثورة قيت قرضك تشبيه وري لا قارا ربي وزرا مشي يتمشى فيا انا غنتمشى فيه لا شيء. ثورة هذاك الشيء قارنا ميك كيدنيض ثيطيش فلاس. ربي سبحانه نادى فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. قال لنا سيدي ربي يزرين سيدي ربي ماشي يزرينا لا يشبه. امي كيثين تسوا شو يسوليس لي جمل مامي. فازر ما الا يزرين يتوبدل يزرين ربي اشو يزريس ما كان يزري يقينا. فازر ما الا الله فوار قوقن دار قوقن كي ملي جمل فتولنيس نغاها ثم لنو كاميليون. نغير هات بالك 4 ساعة بالك 5 واش نقول شو مجرد يزري ناكل يزري نربيك ابو يزري ولا قرات الشباه ذا السمع ربي سبحانه يساع السمع كل يساع يساعي مزغون شنو مزغون ربيك مزغون قلنا ماشي كيف اثن ديني اول هذا يغال ديك ديني اول ديني نظن اسمع ولكن السمعيس ماشي مسمع النغ السمع النغ ماشي مسمعيس. يد الله فوق ايديهم ربي يد الله فوق ربي سنيكي فاسنك مبدل داغني يسعى فوز اشو يسعى فوز اش فوز ربي ماشي مو فوز قلنا تفهمت اشو تسولت موسى وعمار ربي يسعى فوز سنيكي فاسن النغ اشو امشسه ماشي مسمع النغ السمع النغ ماشي مسمعيس. يد الله فوق ايديهم ربي يسعى فوس ولكن سنقرا افوس ربي مفسر النغ في قلاقي ولا قران الشباه تشبيها ربي سبحانه عز وجل لا نعاود سني والوقت كي الدرس العالم اللي استقسام سمح يعني ربي سبحانه استوى على عرشه. كيف استوى على عرشه؟ قال ربي ناد الرحمن على العرش استوى. ولا قال ديماجينير بالله ربي سبحانه يقيم ذو كرسيس اما يقيم يولدينا في كرسيس اثمن الناد شو ولا شو لا قرت تيماجيني ولا قرت توصف ذوك قروي جوج على فوق 25 توافد لك وياكي بالثيمة الصوف ويجي تمثل يا ربي يون العالم يند يون العالم يقول ساري اسم بيان سور ديرنا اميك العرش اميك السيد بوزيري خاطر القرآن ربي ناد الرحمن على العرش استوى. وي نتساين نادك نتساين ناد نزل بلسان عربي مبين شو ولكن عرفت حيلة ولكن كل شيء بان غفو ذميس تمسخير تيكركس تي حيلة كلاخ اللي كذب حرايمي تمغلي بوش نسولي
أمك السيد بوزير شو دينا ولا قال ديماجينيض بلي ربي سبحانه يقيم ذو كرسييس ما كان يقيم يوم ذينا فو كرسييس نغ السلطان نغ الملك في العرشيس خاطي لي زيماجا كي مره سبع ديثنت ياك سكوال لا غيني سي بور سا العالماكي اسمي سقسان الناس كيف استوى الله امش ربي القران كذا الرحمن على العرش استوى يجاو في اثنين ذا يدني غادي يدرسني عندنا نزداد كان باختصار ان يسر الرحمن استوى كما اخبر اكد خبر ولا قارن الكر خطر خبرات ايه بك السيد بوزير شو كنت لاعوبه شو تكورر كتسورر دوك مسلاين شو تقص مضارك هيك وتصمض يضا كلي يسا نفوس يسا يفسن يسا يضارني توالي السماع دي زارين شو ما كيف الناس يناد استوى على العرش الاستواء هذا شنو الاستواء السعيد بوزير اش متسوا فدرني مسلاينا كيما ما ولا قرا يفو با ايماجيني اش متسوا فدرن اش يخدم لك وتوسن لك وسوثن لي كانابي لي فوتوي ديك جنواني واشو شو يحوج ربي العرش كرسي واشو اللي توافدر ما الا ولاش اش مي توافدر ما الا ولاش اش مي تدينا نتا نثيد كنوي ثغال مذياز وي فهم اللي ما ينادى نتا كان يغال ذيكس كما كيكوات ثغال داكشي اللي تقمسلي كسعيد بوزيري نتا نثيد يغال ذيكس كنوي غال ذيكس استوى كما أخبر وعلى الوجه الذي أراد الوجه انت لا مانيير الكيفية كي يبغى انت استوى كما أخبر وعلى الوجه الذي أراد وبالمعنى الذي قال استواء منزها عن الحلول والانتقال فلا العرش يحمله ولا الكرسي يسنده بل العرش وحملته والكرسي وعظمته الكل محمول بلطف قدرته مقرون بجلال قبضته فالاستواء معلوم والكيف لا مانيير والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة ولا قد تقصير امش ان يد امش ولا شامش وري زميرهم ذا نادي زرامش الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة والإيمان به واجب فمن الله الرسالة وعلى الرسول قوم يقارن لوندوكترينمون تبع وقول باع سلام يلمثلا كي غنقال وسفرويا كي غنقالو امك السعيد بوز سلينا راه والي كان والي الاستواء اميك الاستواء ولا شامش وري زميرهم ذا نادي زرامش الاستواء معلوم والكيف مجهول الاستواء معلوم كيف مجهول اني غس يا شو نظن والسؤال عنه بدعة نريد قرد تقرد تقسي ما تقرد تقسي تفاضي وفريد والسؤال عنه بدعة ثلاثة والإيمان به واجب إلا قد سمن ضيس ذي الواجب سمن ضيس أين كنفاق ولا قال غادي تقرد أين كنوث فهم ضارة يا الدين الرب يا الدين الرب أنوثو فيلوزوفا يستخدمنا يا غام كسا وري زميرهم ذا نادي زرامش الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة والإيمان به واجب فمن الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ أحشي للرول وظيفة الرسول يبلغ السست الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة والإيمان به واجب فمن الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ للرول وظيفة الرسول يبلغ ورسالة قد ينامش يبلغ ربي سبحانه يناد الرسول بلغ الإيمان به واجب فمن الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ لأن الله تعالى كان ولا مكان وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان إني هيد استقبايليت واقي كدنا شقرح كاين هيد استقبايليت إلا كانت تفهمض قمسلين نسن أشو اللي ولا قاد
الاستواء معلوم، الكيف مجهول، السؤال بدعة، الإيمان واجب. وتتذكر ساكوت دنيتش، ما يلي يظلم إنسان دينا يموت ربي. ساكوت تدي انتس لا فرازاكي، انتس الاستواء معلوم، الكيف مشاكلني، السؤال مجهول، بدعة، السؤال بدعة، يعني الإيمان واجب. غادي يمتيك التسناث اشو ساكوت دنيتش انت ساياكي. الاستواء معلوم، الكيف مجهول، والسؤال بدعة، والإيمان واجب. اتالي تمتي اتالي لا سوسيتي تمتي غير يستخدم لا ريفيرونس غير يستخدمنا مزيان غير يستخدمنا ولاكي ماشي سوا تفاس كيطيجا راه تني دياوضن سكير كيطيجي لا ندير لونيفير ثني ضو تفات نسن. الاستواء معلوم، الكيف مجهول، السؤال بدعة، الإيمان واجب. لا كونستيتيسيون. علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون كيف كان يكون. كون في قال مثلا إلا قاثن تنفى مليح اليهود النصارى خاطئ اكش من دي اتيماجينين اسقان ربي هكا عيسى الدريه سيدنا عيسى يسعى يمس ما باس ولاش نواد السبه بيسكي يمس لا مريم فافاس ولا شيء غاس قارن ذبابيين وان ربي سبحانه عز وجل. نو هنا غدا نواد فافاس كشيني ماشي كيتضروا السعيد بوزيري اللي ما ماشي ذي غيال اللي ما ماشي تسيفونا سين وما تسمسلايض اديكر يون ديكسن اللي ما دير كاز اللي ما دير مذاني كلا دير الجمعني اديكر يون هذاك ديني السعيدي هي الشيخ معزوز هذا كيني وتغيمر هذاك كيني كيبغى يديني انواع يدفافاس بقشيشاكي يمين وذاين غايس ميسي مسيحيين سقارن ميصار بيش تقارض ذا الكذب تقارض في ضلال. دونك امسيو البروفيسور انواع يدفافاس نيوتشي اشو كانت تولتقى بمساكين وغردا اني غاسا تولتقى بمساكين وقوم حيد تضصايقين وقوم حيد أتندقي تريريت تضصايقين وقوم حيد تريريت واش تقسيقين تندقس وتستحي دار السيماني تسكلي خدم ذنن باباس ولا شيء غاس قارن ذبابيين وان ربي سبحانه عز وجل. فرما بعد ما يتعجب ان تعجب ادم اكثر ادمي خلقه ربي سبحانه بلا باباس بلا يماس كلخ نسي خلقه بلا باباس بلا يماس عيسى يخلقه سيماس بلا باباس. تسلم شو تسوليت موسى وعمر ادم خلقت ربي بلا باباس بلا الدين يماس يوتشي خلقت الدين يماس بلا الدين باباس اشو السعيد بوجري غاوني تمسلاينا اتاسيون افهم ذاك يا غير كاس نود من ولكن تمسلاي ناس عقل خاص عقل دوز ميس اتاسيون بروفيسور ميتر دكتور كي جرى كابيني دافوكا يكفرون ثيلا يمذانن غيولي فرون ثيلا يمذانن انا كي تروف دي سوليسيون كي ريزو دي بروبليم دو كوتيديان لا في دي جون يصاوض يفرو ثات هو ما تمسخير امشاساه بلا باباس بلا يماس عيسى يخلق ثيد سيماس بلا باباس نكون ياكل البشر يخلق غد ربي سبحانه السبان باباتنا يماتنا والسلام. يا عيسى هذا يا عيسى يا عشعوش يا عشعوش انوا انا كني بغا يكلخ ذايني امشي دنيا يخلق ثيد سيماس بلا باباس يخلق ثيد يماس بلا باباس يتعدى بقاروك تشيني بلا يماس بلا باباس
امشي كي تسعو تمطوط باغي الكاز اني بو يجري امشي راه تسعو تمطوط امشي ترفد تاديست تمطوط باغي الكاز بيروح غنوزا ديت كتابينا كي نون يوك درا تيليتي واش تقسيه كي نو امشي ترفد تمطوط تاديست باغي الكاز وفيغ ارجع داك الدنيا شويه وفيغ ارجع داك الدنيا شويه وفيغ ما بغيت تصدصد اثنا شويه وفيغ السعيد بويزري الكتاب تاع كينون فوالا خاطر ماني غايك بغي غتزرع نوا يدفافاس ديكو سيت كتاب تاع كينون سي القران كينون اي حصي غاي زريغ انوا يدفافاس نيوتشي اثنا كنيورا سوفر كي نغفوش بحال يورا سوفر كي نغفوش بحال لا ريبونس تيري واش تقسي كينو انوا يدفافاس ان عيسى يثين سلمت الله إذا غادي يحكم ثم الشهوت تنغرون تما الشهوت أنوي دبابس هذا اسم باباس يتوفى زردايات ذي ثين سلمت إلا قاسم تسالم ثريد سيدا ساون ما تفضين سلم بثو في طيس مضرية فتلقى كي مسيحيا باللي تصن بفلاس باللي يوتشيد ميصار بيتو با نو سود متين سلمت زيتين سلمت ماشي ذمي صار بي ذميس جبريل ما بغيت تفهم شويط يا خاطر لانه قاعد يحوجنا كي شوط لي ديسان يمكن تفهم من سميتي يروح جبريل على الغورس نمشي ندير روح هات نمشي ندير روح على الغورس يغال استقار اني اعوذ بالرحمن منك انت غاسي وتسقود اني رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا وتسقود امثال اختاديست نكون ياكل سبحانه بلا باباس بلا يماس نتسي خلقيت بلا باباس بلا يماس عيسى يخلقيت سيماس بلا باباس نكون ياكل بشر واش كيدي فارا كتشيني سبابك هاكو يماك ماذ يوتشي سماري يماك جبريل تيخريك واش كيدي فارا ثاني يورا سوبر كان غافوش بحال ذي الايه القرانيه الساعقه اسبع الساعقات ماشي ما تسكدي بضعيناني السبان ثلاثنا يماتنا والسلام هذا ولكن ربي سبحانه ذيوث لا يثيض باش تكصدوك يعني تشبيهها تاقي مرة إن ليس كمثله شيء الله ليس كمثله شيء ذا شو ذي ما إلا الله ليس مثله شيء ذا شيء ناي أم كان ثري تغوسا غتسمشى في غار تغوسا نظن ما إلا ولا شي تغار تزوارا بغا نفهم هذا انا ولكن لا امشي السيد بويزري امي لم مثل له شيء واش كيتخدم كابتور ديكرون خدم كابتور ديكرون تندم يدار تستفض يبوس تسفيت ذيس امشي السيد بويزري باش تكصدوك يعني تشبيهها تاقي مرة إن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير لا شيء شو سميع ليس مثله شيء شو سميع بصير أحسن شيء قال لا مثله شيء شو سميع بصير فهمت ولا السنة والجماعة ربي يوفقنا باش نعيشوا مع منهج أهل السنة والجماعة ويحشرنا يوم القيامة مع أهل السنة والجماعة إن شاء الله تعالى هي الفرقة الناجية والفرقة لا الجية شنو لا الجية
يثور ما تصلنا في المسيحيين ما تقال من المسيحيين انت كتبت وني صح انه يكونوا 73 وصغار المسيحيين مسوزنا 73 سيكت ما يدد كون وين زيغ فيلم 73 سيكت يوث كان سي 73 سيكت تاكي يوث كان يكش من الجنة إذا لم يزرب بلي تصحى السعيد بوزيري ماشي دون اون فوس سيكت لا سيكت شوف شي السعيد بوزيري ابارامون تو دون لا فري سيكت الناجية ربي نتقاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر زرم باليوم الآخر مش يتسمنا ويضع سنصارة اليهود قرنك النعيم الجنة نعيم روحي ماشي نعم تاع الصح وكيف نسلم منه من بالله ربي سبحانه يوعد غد نجوني يتبعنا فريفي ويقرز الشوال يسوا هذيك الشمل الجنة يا الجنة كل شيء لا مما يلي ذي الباريك نغير ولاش ذي الباريك حديث القدسي حديث القدسي اشو دينا الحديث القدسي هكذا اشو دينا الحديث القدسي ولم يقدر لو انا قلت نطيق السعيد بويزيري هذا دكوزالك كي نورش وكي وقاد مزيين ماشي زهران في كافوس يا السيد بويزيري المسيحيين تسمنا وخا ربي سلجن ربي بلي تروحاني كان ولاش ديك تيدت ما الا غرون تيدت تشمال الجنة تاوي مكري فاس ننول خاطر كي يقول سوف كي نعرفوا شبحان باللي سكركين الملائكه من غال الجنز السيف كربي غاف ثبورت الجنة هذا السيف كربي غيلزم ما فوسي ويلزم كيك توفدر صافي تصحى السعيد بويزيري صافي ثم نض السعيد بويزيري باللي كنا تضيل ضقم نار للجنثار داخل هوب دوب الكانون دو ما تدور حوريه شي حوريه غير حوريه ولا ما يتمثل اشو ابارامون غير سي مسيحيين وكذو زاين ثقي كلين لو رويوم دو سينيور لو بارادي دو سينيور سي جوست دي بارابول المعنى كان روحاني كان وثقيمه دوك سلطونا دير الركبه وراني خم كويك ساولا ما الا غرسن ما الا ذاكي غرسن طرماد اللي تبورت الجنه تصدر من يظلنا على البورديل من يظن نو فات الجنه محمد وناري يظل نار غورس اما رد الديزاين فيلم وقيب الفيلم ما قلت تولي نوري شاكين 18 19 تقض شوفنا 3 دو ماتان ديال رمضان ثبورت الجنة ماشي تصدر داخل اشا توالي اشا يا مادي مزوني كما دالني اشو ذاك ميلا نوراش سلت كاسي مزوني يا عيب باقي تدخل شي تغلق اشو دينا ما بارو صغير زعما ما الا يمستو ومي سوالت دينا صغير اني غاسا اشو غير وند الصح اميك الساس ديوا ولاكي سي مسيحيين كدو هو داين تروحاني كان ما الا غير وند الصح ماشي نعم تاع الصح وكيف نسلم منه من بالله ربي سبحانه يوعد غد دلسز النعيم الجنة سنصارى اليهود نعيم الجنة نعيم الجنة اليهود وكذا النصارى نعيم بوان نعيم دا روحاني المساهنة فوالا ما إلا غرسنا مشى السيد بوزيري غرون ماشي ذاك لا ماشي الشبهات enfin نفاد نيدان يدنا ماشي الشبهات تسيدت وما إلا سي اميك ودينك دي مسيحيين اميك نعيم الرحماني كان الروحاني الناجية ربي نتقاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر زرم باليوم الآخر مش يتسمنا ويضع سنصارة اليهود قرنك النعيم الجنة نعيم روحي ماشي نعم تاع الصح سي نوبل سي سان سعيد بويزري نعيم الجنة الروحي سي بروبر سي سان سي اونورابل سي نوبل
ولاش يعني فوالا الناعمه روحانيه لمسانا ذوني هذا غادي صحنا السعيد بوزري اسمع راه نستعفو تيكلتان كاروث لو ديرني سومي انا فاكل مثلا غنستعفو سكرابوني يشتاقني سعيد بوزري ديدوني سكات الناس داوت ولاش تلقاكم الساعه ديالنا ولاش تلقاكم مرايف هاي ما يزيد ديسكون ويزيد الصباح هذا التصافي ماني لو روبو ايترنيل يغرون السيد بوزري غامي روحي نعم روحي ماشي نعم تاع الصح وكيثوري نسلم منه من بلي ربي سبحانه يوعدا غد نشويني يتبعنا فريفي ويقرز الشغال يسوا هذيك الشمل الجنة البورديل الشمل البورديل كلشي لا كلشي البورديل ديال الباريك غير ولاش ديال الباريك حديث القدسي حديث ابي هريره ينادى ربي سبحانه وينسين في صلى الله عليه وسلم لقد اعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رات ربيه قد العباد الصالحين اي نورث ولا ثيط ولا اذن سمعت يا كيني غا سعيد بوزيري تيخرا وين ورث ولا رثيط زوينو مسلي غا فين تولى ثيط محمد اللي مرد الفغي غا فين غنفي وين ورث ولا رثيط وين ونزراره اشو محمد الا كان ولا ثيط زمر غاد مسلي فلاس اش بس مسلي غا فين ورث ولا رثيط اش مين ورث مسلي غا فين ثولا ثيط محمد سوت توريث موسى وعمر يسيست الدارثيو تين سلمين يسيست الدارثيو سوت توريث موسى وعمر ذاك اللخنا ماشي ذاك اللخ اشي مين غيتمسلاي غفينك نور وثولا رثيط انك محمد ديال الجنة الا واين الا كلش الا واين ورث ولا راه ثيط يقرز ونتمسلاي راه فلاس اشو الا وين ثولا ثيطيس الشي مي سعيد بويزيري ودي تمسلايرا غافين كي دينا محمد ولا خصني طيب ديال الجنث لا ذاك اللخنا ماشي ذاك اللخ يرنا ولا ضمي قارب اللي غير ديانا بوذا كدي مسيحيين تلاقي كنا الجنث كلين ولا شحذا كي مصدان دينا لا فازلين لوبريفيون زدات دفير ولا شاكو دينا ياكي كي قارد تا روحانيس الاستمتاع الروحاني فوالا النعيم الروحي كان شوف ذا وين يشمثن وين يقف حن بليستان بليس الجنة كينس المسيحيين غبودين سام بورديل وتدهو غادينا ويتو ما الا ذاك السعيد بوزيري كيقرا نكوني غارنا تسيدت امشي الساعه ربيه قد العباد الصالحين اي نورث ولا ثيط ولا اذن سمعت أي نورث اليوم الزور ولا خطر على قلب بشر واش كنت نقول هيك كسعيد بوزيري كامل قلبي بشر أي نورث اليوم الزور ولا خطر على قلب بشر أي مسألة ديال بال بنادم النعيم نعيم حقيقي ولكن وقالاكي حسبت النعيم الجنة أم المنام ثارقيث ثورا يمدي ما يرقي ثارقيث ثورا سعيد بوزيري ثورا اللي مراد السوثرا ذيك قفايلين كي كويلان داك السوفغ نراون نسنسكي خامن هذا زنديني قفايلي شو دينا شو قوالا محمد ديال الجنة ثورا سعيد بوزيري اللي مراد هادي غادا السوثرا نغادك تعرفوا وسدينا ربي يا كينون هذيك تعرفوا وسي ربي ونحاروا غير غاديني قفايلي شو دينا محمد ميلا حياة في الدين سوت توريث موسى وعمر سوت تدرتي هذاك تدينا شو دينا محمد ديال الجنس قبايلي ارجم دغرا غدا ستروميث هذا يعدي ارجو غير كي نعرفوا السبحان نعرفوا السبحان نرجو اظهر مد السيوطات ديال ناس قبايلات اي تويكس ارجو سنه الوالي بين سوت توريث موسى وعمر دي زميرتي وياكين خاطر تصت تنسلميني قلنا توريث موسى وعمر اشهر غريط ور زريط
اشو وسن سكار زرت تيجي وسن ما الا دار تضار ما الا قيمة دين غامي. الور ذاكي دو كوا يحوري او غرونزيون اي تكراي انفنا عدي كلا خاكي ذاكي معليش ذاكي اون دونر او كرويون او بارادي لا بويسونس دو طون اي دو طون كذا وكذا. يعطى المؤمن في الجنة قوة كذا وكذا في الجماع. قيل يا رسول الله أو يطيق ذلك؟ غور كتنود لك باش كيدي فغا يعني تزرد إلا يعطي المؤمن في الجنة قوة كذا وكذا في الجماع. قيل يا رسول الله أو يطيق ذلك؟ قال نعم. نيزندوي يطيق يطيق. Oui, répondit-il, par celui qui détient mon âme en sa main, l'homme s'unira en un seul matin à son vierge. 100 ثلاوين يا الصباح 100 ثلاوين. دونك السعيد بويزري واش ما تمسليد غا فاين ثلاثيط تجيضينك ثلاثيط تجيضينك دينا محمد اين يرنا غني غاك السعيد بويزري دينا غادا ونتيفك في ثبورت الجنة هذا ونتيفك هذا ونيف كيفاش نيجي الزيام ولي سنة شيوران ذاكي يثير اللي من سيدي ناس تقبايلي تبلي اللهم اورا ان بينيس كي نفليشيرا با نفليشيرا با ام كان سيدي ناس تقبايلي يمين تقارم لا حياة في الدين افيك ان بينيس كي نو سو لاس با ان بينيس كي نو تاري با ان بينيس كي تروح هكذا بينيس تروح هكذا بينيسن كتابي ناقي نونا يثير غامي دي بينيسن لا ماشي دي بينيسن. لا تنسي الإمام القرطبي التذكرة في أحوال الموتى وأمور الآخرة. ثورة سكرة بين ينسل من لندقين أهل السنة والجماعة أتسكيد فضل القرطبي ما إلا غتسكيد بدا كتاب ثاقي دونك سعيد بوزري ذا كذاب. سعيد بوزري يتستحيس محمد يتستحيس الله يتستحيس تنسلم تينس لان كرا تير كاع اتسيري مض جمد كرض ياخ موتور بالك تكمل شغل بني ورقان ترقيث يوني في كاس 100 مليون يروح ديرنو 50 دغا يفيد دغا يوغال سيقار يعني كرنويت انت كان لي بلاك يعني الور ناعما منا ناعمه صالحين ديك في مانيس ذا غلا يضاغ العذاب لي كوشمار ما تسرقوا ديال ثرقيث تذكر يا ربي الحمد لله يمي تسرقيث يمي ماشي الصح نيتنا كيحسب الجنة ترى السعيد بويزري بغا كي تسمكتي يوم الآخرة كي لا يؤمنون باليوم الآخر. شو كيصوضنا كوا تموشو هالتير كاع يفكيس 50,000 يوكي دا سيقارنو تيقادرني لي مرا لي كوشمار وقت التفاسير انظر ما الا وقت التفاسير الآية 29 من سورة التوبة تروح اللي ريفا كل كوشمار شغل ترقيث كان من كوني خاطئ احمد ترقيث قد ترقيث يزوزو نورمال ولكن لذلك ربي يدنا ولا باليوم الاخر وكي يقصر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. هذا إن حرم ربي ذا ربي تحرم من أكذن فيه صلى الله عليه وسلم أو كذن بيه مزورة وقلاقي خاطئ السلوات ذي الدين الخمر الحرام شراب الرب الحلال المسيحيين نفس شراب أكرمكم الله لحم الخنزير أكرمكم الله لحم الخنزير ذكور يكون ولا تتقربون الصلاة وأنتم سكارى يعني خطيكم هو رجس عندي وحر نغلي كارنتيا كلي كذا كلي سي سولار سي دي زالكوليك. Pourquoi cette étiquette? Est-ce que
ما إلا ماشي د لا ميشونستي، ما إلا ماشي د الجهل يزدغن أولاون نون. أوذاين غير مسيحيين ما كاسن تسمض السن هذا السون، السنن هذا السون. إوا كذا كي نون، إوا كذا كي ثمورا نون كم كي تسن. هذه سوى 3 قراثين نشرف 4 قراثين نشرف ما رد ديالها شو يتسرى؟ يتسرى سيني حمزيون. هي 5 لي 3 نشرف يسوى 3 ذا شو اللي تاع بوطيس سيني حمزيون. يراد ورقز يزاد الكاس يراد ذا شو يدير يراد سيني حمزيون تباركوكس ذا حواس سيدي حواس سيبدي. ارومي ماريس كرماد ديالي تسرد لونطركوت زمرت تستعوض الماكله ما فغاش تشرب. اني سعيد بوزري اكرت يا مارد ديالي تسرد لابافيت، تسرد لونطركوت، تسرد لي كوت دو بور، تسرد دو جامبون، تسرد ديفان دو بوردو، دو فان بلون، دو فان روج. هاد الزمرت تاويت تو با فيلتري تصوت ما وكذا كي نون هذاك ديال سيدي حمصيون تباركوكست. هذاك ديال 4 قراهن شربت يتشط محماص يتشد شويه جلس يلسب بفروخ يتشد يلسب بفروخ يسوى 3 قراهن شرب. هي الناس وكن ولا شوكي لنا ها اللي بصل هذاك ديال ما tu peux faire des courses وكان ولاش مساكي تويلان وكان كرامنا كي كنا ولا شو قلان ديكو ما راه درن اين كنت شال تازروز قالت كذا رد وغال اكني تيكزم المساد وغال لا كورجيت اكني تيكزم المسارد وغال ما الا كذا سكرا يكزم الموسى كني تسوغال ما تيدير هكا كنت سيني حمصيون ولا دابا قالني كني لابيل سيدي بي ما يدد الكريتيان هو زين هو السعيد بوزيري ما رد الرن ما سوند ما يسوى دير فند سواري دير لونطراكوت دير الكيباب دير البوردو دير سافينيون دير دينار بيه كي غاون دير عقا وزمور يفطر سوى عقا وزمور الساقه ربي إلى آخره. يعني أين السحل ربي سبحانه إلا وند السحر من أين السحر سحل أنت رد الحلال ولا يديننا دين الحق معنى دين الإسلام وظفرنا دين الإسلام. والله عارف قرز يا جماعة الخير ما مخلقا ياك يعبدنا ربي زعما ذي الإنجليزي إلى آخره مخلقا ولا خاطر يا ربي تقبل غير شوالوية هذاك هي دين الإسلام اسمه دين الحق. ربي القرآن الكريم يناد ومن يبتغي نسني الهان ويا ديريثن الدين كي نسني يشبح الدين بوياض يشمس يدي ثيدت يدي الواقع اني يتقارن مستعرف تا شو يلان هذا سنوض في لكات في اللونات مسلم ما فين سلمنات مسلم السعيد بويزري اشو ولي ثني هني ورقمنا راه قبحنا ما ولي ثمك تمسخرنا غير فيا امشي رقمنا مشي قبحنا غير وياض ما مخلقا ياك يعبدنا ربي زعما ذي الانجليزي ولي مخلقا ولا يديننا دين الحق معنى دين الاسلام لو ميبري وفرنا دين الاسلام ولي الميبري ولي قرز يا جماعه الخير ما مخلقا ياك يعبدنا ولي الميبري تم حقرانيس لو ميبري فلاغرون سا سوتو زيو بليس دو ميبري تم حقرانيس ام كاسا مخلقا كي وفرنا دين الاسلام. والله عارف قرز يا جماعه الخير ما مخلقا ياك يعبدنا ربي زعما ذي الانجليزي الى اخره زعما خسرت انت لي روتور خاطر يا ربي تجوج غير شوالوية هذاك لا تجوج تي اون تران دو جوجي دين الحق ربي القرآن نو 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 سعيد بويز راه قبل لازم تسكن هذيك ومن يبتغي نو قبل لازم تسكن هذيك صاي قمار الحكمه ربي نغ الجوجمون ربي نو صاي تو لي جوجي مخلق ليغليز زعما سامح قرانيس بوركوا اين البروفيسور الماتر سوا ديزون سينا غتقارمي ولا اش تسالين وكاذني قد تنتظم مذواست اش ما ترقم مليش اللعمه اش ما ترقم مليش اللعم كان يكون بروبليم نوند ليش اللعم كان ايوا كذاكي ايوا قلت ولا ضرا واقي خاطر يا ربي
وقلت ولا دار الشميت ويا قلت ولا دار مشيت خسرت انت لي روتور انوي خاطر ربي تقبل انوي ولا يديننا دين الحق معنا دين الاسلام وظفرنا دين الاسلام والله عارف قرز يا جماعه الخير مخلقه ياك يعبدنا ربي زعما ذي الانجليزي الى اخره خسرت انت لي روتور خاطر ربي تقبل غير شوالويه هذاك هي الدين الاسلام يسميه دين الحق ربي القران الكريم يناد ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين أو نرى يظفرنا أو نرى يدفع عن الدين ماشي الإسلام في قبل ربي سبحانه يخيث نتسام لكن يدوا لي في عجبة باش من البحر يوثن تموت يلقاش الفيزا واو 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 هنا التفاسير هنا التفاسير الآية 29 فوالا يلاق الفيزا ولا ذاك يدي دونيت يلاق الفيزا دونك ولا ذاك يلاق الفيزا اتصور الفيزا تمورثني ماشي تفكينا راه في مضاره واذا الجنة ربي سبحانه ماشي بايض غادي يخدم كي يبغى دونك سي يوصل الجنسي قلانا تساقين وين كان ايوا كان كيدي صحهم كان دكس الا قاسي الدين سلم سي صا هكا سعيد بوزيري سي واكون ويكس يعني لهم كان اسميس الجنة نون الجنة ثاقي نون يوكن مذان يوكن ايا وانا مثلا سنه دي صحهم كان ديال الجنة ثاقي محمد ديال الجنة ثاقي الله الا قاد غالا غادي نسلم خاطر ذونا الدين الحق ما الا اي نظن كل كذب شي من البحر يوثن تموت يلقاش الفيزا اتصور الفيزا تمورثني ماشي تفكينا راه في مضاره واذا الجنة ربي سبحانه ماشي بايض غادي يخدم كي يبغى اليهود النصارى إمي السروات ديالهم وراكيش قارن نو اذن كنا راكش من الجنة الى اخره وحكي غا وانت مشات تدعي وذا يوضنا مي قارناس خدمين قرارات الحرمان وسكوك الغفران اكيد قارن ماشي ما تصلص كون يولي ما لا يشر يغلظ هذه ثوب يا رزق ربي سيدنا ربي يسمح يوفرات نيثني خاطي الى قال يزور زات الباب ني زات القسيس ني ويضرب السماع إيثي كذا قوم تسرمي طوزان وما نصروحوا تغارو نستخدم الرقية هذا تسكسم عريان تساروم سي قاضي بنون تساروم في مسروق ننست يوين هذا شوت الساقي جوج 2025 يفقد العار نون افيك دي فيديو لشيوخنا الجماعة تروح تمطط غورس هذا يخدم الرقية هذا سي سالين ثقن دورث هذا سي سفر في ضخ خز يضيس هذا سي تسالو خز يضيس هاتسير نورا للشيخنا الجامع ران ثلاوين غافوذم ران ثينيكنيت ران تيديست يا الناس واش ما يتسالو دوك قصريويس سو بينيسينس ايوا كذا شوت ناضي مسيحيين كانت ولا روحا وين يخدم منين ندير وين يخدم من تشهمت هذه روح هذه السوسر السماح ديال الباريطر ايوا كذا قلت تيلاوين كيتصرحون على غارون راكشي السعيد بوزين تسفر في ضد اقصر والتلاوين في الايات القرانيه ايوا كذا شفت بغا تزرع كون وين يثقن تدرويشين هادي ديبرسيوني دي فوف ديبرسيوني des femmes qui ont piqué des crises de nerfs des petites dépressions mais ضبطت سيفاس نون السعيد بوزيرين تتعرم تنكحم ايوا ياكي مكاس تقضي اسم خاطر راني كريت يا ما يروح على ليغليز بور سو كونفيسي ورتي شنو داز يخدم الباريطرني ما إلا غرون ما نروحوا مثلا غرون تخدم ما ينظ ثورا ملي غنمشي تتولي ظهر وكذا تتولي ظهر غورك وتولى ظهر وكي بغا تفهم غادي يقول نمشي اين نديرين ما إلا اين نديرين تتولي مثل غرويه تكون وكس قولنا ثدين ما واقي ثيريث ما يلي ذاك غير محمد سير العار والسكاك يخدم محمد يتوفر ندير كتاب هنا كنون سوفر كان غافوش الفحان يانا الخدايما نون خون ويستي ماذا نون وين ولاش ديك سوال ولاش فلا السوال ماضي يرنا السعيد بويزيري تدويل تاكي انك تسمى تفاسير القران الكريم باللغه القبائليه
ثورة غيكي كوست مسليض يقن غير تفاسير الآية 29 من سورة التوبة. الكنيسة سورتو بعد مثل تحرف أتخلصوا باش هذاك السمح اش خدم الصك اش فكنيو البا بلي الشيني يسمحك يا ربي سبحانه وعلى سبب الخلاصي كما سنتحرفن يونواس وغالنا اختارنا زميم لوطيران ديال الجنة الزنوزون لي لوطيران ديال الجنة يا راكم تبغيض لوطيران اكل يقربنا للبحر اكارثيك زيرتنا صازفون تبغيض اكل سدرار اكن تبغيض تبغيض اللوضه اكن تبغيض خدم الله الشاني مخلق الغافلين ومن الكذب صدقنت خدم الله الشان يروح يون مخلوقه كني يخدم الله الشان ذا يهودي يبضر غوصين ياسن كذا جهنم وتسغر الجنة تسغنوا كذا يكون سقرنا مشي الغاشي كوفرين خدم الله الشان هذا غن الجنة تسغني مكان كير ديال الجنة كشري تبغي جهنم يعني اسمه دما زنوزوم هذا غاشوف غير ما شوف غير كلوي هذا خدم من السماء يوغ جهنم يفرض داك الغاشي اللي فيرس يخدم الله شان اين سي با لا بين تاع الجنة تخص ملي ثورة ما إلا أدل ديال القرطبي نا ابن كثير نا الطبري نا الجلالين نا مجاهد ما إلا غذفا ذي التفاسير الآية 29 ثم شهود تاكي لا كولولو يوغ الجنة يوغ تيمس يوغ أنا غا السيد بوزيد تفاسير القرآن الكريم ما تخدمه صار ميدري من الأول جهنم وغخت صافية تشم الجنة اوتوماتيكمون مادام باطل ثورة العبث بأمر الدين اليوم الآخر وصلك يعبثون به وسحر من حرما أين حل ربي سبحانه وإذا سحل لن أين حرم ربي سبحانه أيا جيت وفد رغف محمد المديقر ربي مانيس السعيد بوزيري يا محمد لما تحرم ما أحل الله لك أني غسا هانك نتمسلي ضعف محمد ورتزري دور فقد ديماني ما تشد الله يدي تشمني مانيس دي تموشوها محمد لي جو بونتي لا وين محمد يشم دي مانيس الناس اللي ما تحرم ما أحل الله لك يا محمد ولا يدين دين الحق وربنا إن الدين عند الله الإسلام من الذين أوتوا الكتاب هذا اي بورتون ربي أقام عليهم الحجة إشقعاسم في كتابين عن طريق الأنبياء والرسل ولكن نكران سيادفنا مكان سلام يسمي أهل الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صغيرون لكن بعد قتالهم وانتصار المسلمين عليهم إن صار بين سلم فلاسن إن يسن باش أذا عاشن ذي ثيلين ذي تعلم الإسلام ذي ينسلمان إلى قد خلصن ويقارن الجزية دين الهان وكي خراج على الأشخاص ماشي على الأراضي كل يوم أذي خلص فوق الروس أذي خلص باش أذي يعيش ذي الدولة تنسلمت نغفر الإسلام الزمالة ديني يون أي غراكا ذا شو تتفزر ثاقي ذا شو الغرامة ياقي هذا كنين الإسلام يفكيسن الحماية يبروتيجيثن يحارب في الناس بعد قتالهم يحمي أرواحهم الأرواح نسن الشين سن تريكان سن يحميهم بعد قتالهم السعيد بوزيري فوالا فهم يحميهم اون بروتيكسيون سيغيثني الصنصل سيغيثني الديك يبغى لي بروتيجي وزري غير ما إلا أنسل يونو ولا ينسل ناضي كذا يسل أين نبغي يكون وين ذا نظن ما يتسلم سي بور لي بروتيجي بعد القتال بعد قتلهم يحميهم اون فوا كي لي زعما ماساكر يبغى لي بروتيجي اون فوا كاثني ثني راك سيدي السومي ثني راك ذاك لان هذا شنو ناكل ليه سينا يبغى لي بروتيجي يبروتيجيثن يحارب في اللسن يحور فيثن يحمي أرواحهم أرواح نسن الشين سن تريكان سن أثري من سن تجاران سن دريان سن إمولان سن وقيك ذين سلمن أري حارفن في اللسن وذ عيشن ذي ثيلين ذي تعلمت من الإسلام والمسلمين دي سومي
ذا ما تذكر الحرب ينسلم من الحرب وياض المسيحيين قيد اليهود اثنين في الامان وضمان سعى عقد الذمه اكد المسلمين ولكن ماشي عقد الذمه لاك دو سوميسيون لا عقد اكيرن ذاكلين اكيرن تغال داش قدور تغال تاغوسا تسيدي رض سداو يفر سداو ثيلين سداو العنايه كي نسلم وقيد الإسلام أهل الذمة الجزية أهل الذمة قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم يانا وث نزقور ترى أرسازول يانا ما هند منين مزقوفريد إلا قد ظرفني ما نسن إلا قد يغلني هنا يغلنا الريف يوكني غادي يعدي ينسلم يانا ما رد وين الجزية إلا قد تديوي غفوذم أما كنت تحت من كيران الخلفاء ديال العهد نسن هذيك المسيحيين قد تديوي غفوذم إلا قد يلحو غفوذم إلا قد ذمور ذا مورد يوكني غاز دياوين غادي يفك الجزية الخلافة غاستيسار سيري دارنيس يعني غادي يسود أضاريس إلا قد تروح على الخليفة تشمال الخليفة إلا قد تشنوض ولا قد ترفض ذاك الروح يا الناس قالت تفك الجزية هاد تواش قمض كي يشقم كينا ربب واش صحيت بلا مزيد كني قارنيتني غير تيداويل سعيد بويزيري يباناليز ايكيكو يا ريتك الرميم يا ريتك يسعى راه غزال اهل الذمه غاتيدي قار سوس فنطز سوس فنطز يتيدي قار الحمايه لا بروتيكسيون بار لي زافوار ماساكري يفو لي بروتيجي الى قد خلص الغرامه كاع في الزرتاكي خاطر اثني كلفر الاسلام س الحرب وثني كلفر الاسلام س الجهاد ماشي بين سلمان ما هو كذاكي اثني ذي وين كان لي زافونتاج الور يوث لانكونفينيون يو لونغاجمون يوث الواجب راه خدمن ذا شو السفوان الجزيه يرنا ذا ايوي كاذي زمرن اني ذا الا ولكن مور زمرنا راه الاسلام يعفيهم مونتور يعفيهم عمار بن العاص ميدي بضا ارسي مزيغن يحتسم فلاس نزنزنا راون سن نقول يحتسم نزنزنا راون سن وكان فكن الجزيه يمزيغن سعيد بوزيري عمار بن العاص يحتسم غا في مزيغن الزنزن الراون سن نقول يحتسم راه فلاس نزنزنا راون سن مونتور يرنا لو فيرسي كورانيك هي قدني ولا شيء صغورك يعطون الجزية عن يدين وهم صاغرون هذا وين تفزر هذا فين تفزر ثني دي في طاح دي تيطاح ماشي ما تسكدي في السعيد بوزري يسقط عنهم الجزية سي فو مسعى القدرة مسعى ثزمرت مولاش خاطي ما يون ذا مغارور يزمير لكن يخدم سيدنا عمر بن الخطاب اسميس دبني يا عمر بن العاص يدي يشجع عمر بن الخطاب يحتسم ديك مزيغن ادخل صنت في الزرت سيجار زنزن الراون سن نقول يحتسم راه تسويل يخدم كيتزلاف وسيسي السثور مثلا ديك فردان بوينتيد خاطر ثاقيث تشوه المسلمين خاطر ما الى تفضيون ذا الفقير صافي ديرين سلمنا كوز زميرنا ريما نضيع الفقراء زين ولو كان خدمنا بارونتاز يرث الشي وين ساكن كوي الدوني ثنا لان يمثال نخدم ذي الحرفه التفضي ساعه ذي العجب ولكن ذي الحرفه يتقلق الغاشي ذي الجوامع من ما يكمل الشيخ تزاري فيكم اصلا انسل ذاكي لماذا نروح على القرطبي ابن كثير طباري ذي الآية كي ثنقاروت يعطون الجزية عن يد وهم صاغرون هذا فقط ما شاو تقيد حكو داكي الثران السثوران الدوان غفل الزين الدوان غفل الجوامع هذا فقط ثورات تيضاس أزل القرآن كي نك السعيد بوزيرنا وذا استقدار أزل ماضي كخاطر نكوني ماشي سيوانك نكوني نتولي وذا استقدار أزل الشيمي خاطر ماشي التفاسير وكذاكي ماشي التفاسير تيموشوها ورزري غير ماشي تسماض التفاسير القرآن الكريم باللغة القبائلية هذا نوقور اش مي واش تسماض راني تذويل تاكينك والي
الامريكي هذا الدين ربي كينيك هذا تسمي تدويل كينيك هكا اني غاسا اثن تمسخير كان ذا كان يقلل تذويل تمسخير تذويل كلها تذويل اللي بلاك تذويل تفتوها تذويل تموشوها الشي من قاعد تسمي تذويل تفاسير القرآن الكريم باللغة القبائلية بوركوا عين يا فلان يا فلان يا احباب ربي وذمر ربي شو المعنى يستقي يحرجوا الناس وتسجلنا الغشية سبحا اذكرنا ربي سبحانه ذي 10 اتطبيع نسخاما اصدمنا رتحونا الى اخره وكذاكي لم ذيك السلست يحترفون الحرفه ذي الحرفه يتبوين بذل الفقراء الصابرين الصادقين وكذاك سيدي ربي ناد لا يسالون الناس الحافا لا يلحون في الطلب ذوك السثور الى اخره اسمي ديالهم مخلوقه كاع سيدنا عمر بن الخطاب الا شو كيبينا تخدم الشياكي سم صداغ ان ياس الشيبه والجزيه الشيبه غير مغروز زمير الخدمه ذا الجزيه اللي تخلص غاكني كل سكاسو زمير غالا هذا سيدنا عمر بن الخطاب ان ياس الحرام في الله غير ياسمي لنا مزيت اخذ تسكن الجزيه ثوريني ذي مغارنا تنضيع اسقط عنهم الجزيه صافي وقاد يزمرن حتى يعطوا الجزيه. عمر بن الخطاب هذا عمر وي عمر يتوف دار ماشي عمر يحرم ينهى شوف في عمر يتمثل ماشي غير في محمد السعيد بويزري ماشي في الله يتمثل الله يوتزن مسقرون يعطونا الجزيه وهم صغيرون اولين صغيرون سي لاربر كي كاش لافوري الشجره يفرنتي صغير اشو كتشيني اثنا كنتي تفرس ماني الشجره يفرنتي صغير تفرس سيد فراس هذه انا بروفيسيونيل وتستحي ضرا سيماني اني غاس اسكاك محمد استحاضيس ما سيماني يكون استحاضر انت اللي مرد بغيت تستحاض كيماني السين يولي وراي واش يخدمها كلا زيت عن يد عن قدرة زمر ناس وهم صغيرون هم صغيرون على الصغار المعنى يسوي قال يمنون يستكبرون يستعلون باستعلاء واستكبار خاطئ اتي دفكن خضوعا لحكم الاسلام هذا إلا قد خضعا وطبقا الحكم اما كذاك الدنيا واش في غير كنيون الخلفاء ياكي سي كاع الخلفاء ياكي يحتسم غف في اهل الذمه ما داوين الجزيه السي داوين غف وذم عاد الدود غف تشراري كار الدود عاد الدود غف تغماري عاد الدود غف تشراري تغماري كار الدود غف وذم يعني ما هذا السي داوود استاذ دارنيس هذا السوزم داري سيدي الخليفه سينا دوغالتي مدفير تاكني اني غسه شزري ضيقي الإسلام وقالت اليهود عزير ابن الله هذا انتو رفض اليهود نشاف نسان اش قارن عزيرقي ذميس ربي عزيرقي اسمه كنت اسم كثير في سورة البقرة الآية 259 200 كني اني راوند عزيرقي نبي من انبياء بني ايات مثل رحت على جوجل ذوماتو اروث ازرا ما إلا وذين حسبنت النبي سي ان بروفيت نغذين ضنا تفهم فلاس ازرا إد يغالن سي لا ديبورتاسيون بابيلون اسمي لي بابيلونيا ديبورتين بوين وذين بوين تنسي جيروزاليم سي ثمور ثاقين كنعان بوين تناردد كنا غارصنا العراق يغال عدن 70 سكوسن اسمي ديولي وين ثني داريوس لوغرون ناس مسو باخي خني يفكيزن تيد اللي نسن نيس نروحو تغال ما ثمور ثنون مي دوغالن غار ثمور ثنسن كنعان ثمور كنعان ماشي ثمور ثنسن ثمور اللي كانانيه مي دوغالن الا يون يراسن اسميس ازرا ذنتسا يقولن يورا نتاكدي من دوكاليس مسفهمنا دارون لا بيبل 4e siècle avant Jésus 4e siècle avant Jésus مي دوغان سي بابيلون بضن دار جيروزاليم ناس ثورا إلا قنارو لا بيبل ناس نسمكتين تنارو
ورانت يرنا ذوي كذا كين تسيوران اسفهمض كان ثيموشوها كل الديلوج ادون لي زيستوار السوميريان يتنمضار دي لابي بلاكين السنه شحال القيمه دينا دي بابيلون سننا كنت ثيموشوها لي سوميريان ازرا ياكي او كطريا مسيكلا سميدو غال جيروزاليم نتساكو يمدو كاليس ذوك طاسين سن العلماء نسن وران لا بيبل دونك إزرا ماشي ذا النبي سو ني با ان بروفيت يتسالو يسند ديالو ما مكون امشي سعيد العالم ما مشيتش دونك رحت على جوجل نزيت إزرا لو جويف تغرم فلاس سو ني با ان بروفيت اش ما تكدي السعيد بوزري إسرائيل ذي ونسي الأنبياء بني إسرائيل نو ماشي الأنبياء سو ني با ان بروفيت سو ني با كونش تقدم قوم حيد يا قوم حيد ماشي إزرا سو ني با ان بروفيت ماشي النبي ماشي ذا الرسول يا كذاب المونتور مونتور ني هاد الدجال ابو ثكركس ابو ثحيله ابو ثخيداس ابو ثمورداس جوج 2025 السعيد بويزري جوج 2025 سكر بغينا رد بذرض امذان ذوما ثو غادي يولي غادي زار ما يصحى غور الصحراء يقن غور يقينا راه السعيد بويزري لا اي العهد لا اي يزرع عزير إذن تسا يقنغى ربي سبحانه 100 سنة مونتور ارشيفو مونتور اش ما سكدي فض عزير نبي الله الدين الرب القرآن النبي فأماته الله 100 عام ثم بعثه وقاعد ينكرن البعث اش قارن الدنيا الثلا ما تمسى تاقي الاخر تزكى ما فدنو غالا غي حسب ربي سبحانه والو ما كانش منها ربي سبحانه اقام الحجه عليهم عزيراقي سي الانبياء يديش كاع ربي سبحانه بني اسرائيل ينغث 100 سنه ابري 100 ماشي بنو اسرائيل ثين غند ربي ثين غن 100 سنه ما ينغث ربي 100 سنه غينغث 80 سنه غينغث 120 سنه غينغث 60 سنه دا شو ثان ارغيومون واقي المونتور يا كذاب سنه بعثه يغادر ثلث من جديد لكني وين ذمنا ولكن عزيراقي اي غردنا اليهود ذميس ربي زرا ما شوي لان بعد سيدنا موسى زرا ثما شوي اسمه قارث يشقاد ربي ذا الانبياء وياضي بني اسرائيل وين ذمنا السكاد الانبياء نكرنتن وغالن انقل الانبياء ايماجينيت كان يتمثل انوا ودي يسموا الانبياء كي غنموتاين انوا واش دي يسموا دوني دي نو مين غوطاسيدس انا فاهمه باللي لي جويف دوك مزروين السن نغان سي با 5 6 7 بروفيت ترافير دي سيكل اشاك فوا نقن دي بروفيت واش دي يسموا اش ما سكدي ذا السعيد بوزري يرنا لا جيستيكولاسيون كوربوريل كل قروشي كي تستخدم الله كل فيها ان شو ديزولي مي انت وغالن انقل الانبياء ايماجينيت كان يتمثل اتفضيونا ذي الغزدات نبي صفوه الخلق ان بروفيت يشقع في ربي سبحانه اتفض الغشي اثنغن اكي خذ من اليهود كنا الحرمه غير الانبياء كنا الحرمه وياض يا ديما عيناني الكذب عيناني الا عزيره كذا قشيش ذا قشيش ذا مشطوح اسمي ولا مشاهد قتل الانبياء يرفع يا ديما الكذب عيناني اسد انت تكتب نسيت سمسي السعيد بوزري اش لا ريفيرونسين محمد دينا انا محمد يحكي انا قد حكوا داك يمسديد محمد فعوزاير يحكوا زميله ذا مشطوح 100 سنه ثم رجع ثم لم يثقون فيه
هي أنا ابن الله، الناس هو زين عزير ابن الله. سقيو تما اسم ناس ابن الله، سقيو تما اسمي يموت يغالد تو من نار. وساغر تغمار ذاك الخام. سميت البنيكي كل جديد ولا شتي غمار ليك واي قلنا. شحال اللي برد انا كي ساكن كرا ولا حقا دمجت حقا تيخونا شيني قال ماشي تيغمار اني غا السيد بويجري ولي خموني فين انا خالي يقول يصدعك يظلم انت يقرا كنت خوناشين ولا مشيت وثقروك انا خوناشت لي مريت انا خلاص مشيت تغمرت كيقول بعضهم يكون سيدي شحال اللي تفريغ الدونيت سقيو تما عوزير ميسا ربي قال مسعود ميسا ربي يغال اسمي يموت يغالد وثوب من نارا زعما الا سولت موسى وعمر يسيست درتي وما الا فهمت ناقصة عقل وناقصة دين الا سوثرات مثلا يديس فهمت حزن يتسرو يكشم الصحراء تشرد يكشم ديال الصحراء اسيقار خير هذا عيش ديال الرمل عزير الا عزير كذا قشيش ياه ذا قشيش ذا مشطوح يطوح اسمي ولا مشاهد قتل الانبياء يرفع يحزن يتسرو يكشم الصحراء تشرد يكشم ديال الصحراء اسيقار خير هذا عيش ديال الرمل ديال الصحراء ولا عيش غير فخلقي ثمثاقي انقل انبياء بني خاطر قبيله تقال الناس يفاضي ثميزر عريان يميدي الصحراء ولا شتي ميزان فهم كان يفاض ديال الرمل ديال الحماده نسيو تاع عريان خاطر قبيله تقال الناس كان يفاضي يصدوين تاع يبوي غراثوس ديال ثميزر عريان ما الا دينا العوزير الصحراء ذا الرمل إسرائيل يضاع يلحو يفقد غرس جبريل عليه السلام ياه يفقد غرس الناس أندث الحوض كان أندث الحوض الناس أطلب العلم عزير يقصد باللي في التوراة أي غير يطلب التوراة خاطر ربي سبحانه يعوقب بني إسرائيل يمي خدمناك في فركاينا كي ذي الأنبياء يكسسناك التوراة يكسيت يمحات سقولاو ننسن سقذمر ننسن وردي قيموا ذي ونو يهودي يسن التوراة سبحان الله القدرة ربي سبحانه التوراة دات الله ولا شيت فروكي الحمد لله القرآن الكريم تفصل مشطوح سرقاز صارت مطوس سوين مزيون القرآن محفوظ في الصدور قبل السطور ذي الوقت اللي ربي عقبيثن يستو يسناك التوراة عزيراكي غاس قشيش ذا مشطوح يبثني في ساعات سمين يضاع لي الصحراء يمقرث جبريل عليه السلام سلقوا ربي سبحانه عند تروحوا الناس اطلب العلم في غير حفظ التوراة اذا غايس حفظ التوراة ذيب يغادو قشيشاكي عزير يحفظ التوراة اتمد يقارن نصوص التوراة اكن تسيدي ينزل ربي بسيدنا موسى اذغا وهمن لان بعض بني اسرائيل اسمي سلان اقشيشاكي يقارد التوراة لناس واقين بلا شك اي غير تحفظ ايمي ذميس ربي لو كان ماشي ذميس ربي عزيز في الناس وقل كان سم السروث ماشي نحمد الله ربي في كاس ربي اون شانس ثايل خاطئ مازال كمل الذين شاف نسن اش قارنا ايمي عزيز في الناس ايمي قسم التوراة صافي ذميس ربي يصحفظ بابا سميس اذا بين ذاك وقالت اليهود عزير ابن الله ما ذلي كراتيان غاو قالك غلقناك عنذنتن أسقنا لكم وقالت النصارى المسيح ابن الله هذا عنذنتن أسقنا في المسيح بيسكي ساي ماس مريم باباس ولا شادور ربي باباس والعياذ بالله ربنا دين ذلك قولهم بأفواههم معنى مدينة القرآن كاكي معنى هو كي ليس حقيقة كلام يفقد سقيمي ولكن يوري سعي ماشي تسيدت ماشي الصح
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل إن سميما الكفار يكون قبل والمشركين إنسينان ربي يسعى يسس الملائكة الغلطة تمزورة تحسب الملائكة ذي المثاث ذي الإناث الغلطة تسقرن ربي يسعى الملائكة ولي كان سبحان الله قاتلهم الله أن يؤفكون يعني كيف يصرفون عن الحق لعنهم الله قاتلهم الله اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله اليهود فن أحبار مفرده الحبر معنى العلماء نسن مسنون نسن قرص الأحبار لليهود ماذا مسنون ايوي إلى وين أردت السلطة تفسير القرآن باللغة القبائلية الآية 29 من سورة التوبة. ايوي يغادر ربي سبحانه كذلك روقا يتحرف التوراة وكذلك يتحرف الإنجيل وكذلك حرفا في كتابنا ربي سبحانه أما الزبور أما دين سيدنا داود أما الإنجيل سيدنا عيسى أما التوراة سيدنا موسى أكن ملان ربي سبحانه يفكيسن الويل ما دين ويلون يعني الدمار والعذاب والعقاب يعني سيدي ربي يتقلى ذيك السن سوين يعني وعرا ذي يوم القيامة فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم أكتبن تسارون تسيفاس ننسن هذيك السن التوراة صحان وذرنين فغان نثني أذرونين فغان واش كان الوالد ذاك شوي سواف دارن دونك ذاك سعيد بوزيريك قال لا توجد ولا آية واحدة في كل القرآن تتهم المسيحيين بتحريف الإنجيل. عثان الإنجيل نفرة كودس يمي لا توجد آية ولاش التفاسير ولاش أسباب النزول خاطر اللي مرثل الآية تسعو أسباب النزول هذا يعني أنا في التفاسير ما ابن كثير ما غير طباري ما أغي جنان مسلاين غاكون يجنوا لذكون وين غتمسلاين اسمين بح ولاش لا توجد ولا آية واحدة في كل القرآن تتهم المسيحيين بتحريف الإنجيل ولاش أنا غال سنة أنا عندي سنة ذا النظام سنة رواية وفدارن عمر يقرأ لا بيبلي قال التوراة تاقي ولا شو يقول اشو يسفوك سيد محمد سيقار سيدنا محمد يا عمر مازال الشك يا عمر مازال الشكوك شق القمر المنابع مين يدين سينا كينا ولاش يرنا ذاقي الرواية دي أبي داود 44-49 التي صححها الألباني وحسنه الألباني في صحيح أبي داود محمد سميداس دبوين لا بيبل سرسنا سيد قربيس اشو يخدم آمنت بك وبيهوى آمنت بك وبأدوناي آمنت بك وبجيوفا آمنت بك وبيافي اشو يفرند في وولكن وبمن أنزلك يهوى ماشي الله سي يهوى سي يافي ماشي الله محمد يتسمى سيافي دونك محمد امنت بك اذا سينا مكتف لا توراه كوربيس كريفاس نيس الناس امن غيسم التوراة يرنا امن غسوين كميدي صبن لا تسند الرواية الصحيحة صححها الألباني يقدر ندير كتابين ونسو برك نعرفو شبحال يرناو أما المجاهد أما الشعبي أما الحسن أما القتادة أما بن أنس أشو ذاك النن غار العلماء نوني دينا ماشي نكونيا العلماء نوني مجاهد الشعبي الحسن قتادة بن أنس ولاش شويه توفد ندي لا بيبل اللي شريت وحرف نديكس التاويل اكل خاكي كيسوا ولا مكونوي ما كي كتخدم سعيد بوزيري الايه 29 تروح كل تروح كل تيركان تروح كل رجارج تروح كل كوشمار تروح كل تمسخير تروح كل مشوا على كولولو
هاتي مش بني يغن للجهنم أشو العلماء ينك الأئمة ينك ودنا لا تتوحرف ماضي ورسالة شو يتوفد نديس لكنهم يضلون بالتحريف والتأويل. فأما كتاب الله التوراة فإنها محفوظة لا تحويل إلا ما تكمل القراية متساقرة أشي قارداقي محفوظة لم يدخلها شيء. وأما عن كتاب الله التي هي كتابه يعني عنده فتلك كما قال المحفوظة تجنون لم يدخلها شيء. ما إلا لي فيرسين ون ولا شو كينا هناك محمد si tu es en doute sur ce que nous avons fait descendre vers toi, interroge alors ceux qui lisent le livre, les juifs et les chrétiens, avant toi. اللي كانوا يقراو قبلك يا محمد لازم تسقسيهم كي ما تفهمش المسألة يا محمد سقسي اليهود سقسي النصارى يجاوبوك. نزل عليك الكتاب بالحق يا محمد مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس. التوراة والإنجيل هدى للناس. دونك السعيد بويزري ورسالة شارديني انا غينسلم قبايليت نسلم تا قبايليت ولاش هادي ما تمسلي ما تسكلخ ميمن بلي لا بيبلي فالسيفيين نو عوزير تروح تهضر جوجل تولد ازرا اينك نيك حكى السعيد بويزري في عوزير راين غاث ربي الرثيد ودين قرن سكش ميس ربي نزي غوثو من نار يرنا غانت يرنا سي عرشي فو شي مسكين ديفني قبايليين عين. هنا تفاسير ابن كثير أنا السيد بويزري تفاسير ابن كثير الحافظ ابن كثير. غيتمثل كان شحال بالضبط سنة سوايع د نفس كيس مسلايا الثلاث نوفنون الشو غافا يقد يتوفدرن ماشي غافا ينظن غاف محمد غاف تنسلمت تيمرنا غير درنوم أويد يوفن تيمرنا غير درنوم غافا يقد يتوفدرن وكنا دي قيم السريد يفد غافي دارنيس. ثاني هي اللي قاست يلدي دا يسمى بلا وثقين مرة الحني أتمسلايم أثن ترزد سالون عاسيك عسا دونك مثلا جي ان بروبليم البيسي عقلي وغلط هذا اللي دير الكيست اللوجيسيال كاين تيك توك كاع غير وين يقعد يطفي مانيت يقعد يقعد ثاني هي يلديد لو كيست وصغار عسيك عسا وي ثاني ثوالد عسيك عسا غزول زول يهوا نشوف اسم اكني دولي يبقي لورديناتور فما ماشي لورديناتور تيك توك كي لايف ستوديو شويه كان اوكي جي كومبري سي بور سي صوت يا زول نشوف اسم زول كيميني
وي تقارض تزال ماشي سنتظر إنسيمن تماشاهوت كيون أمش كدا يحكو بويزري في لي جويف في لي كريتيان تيني بويغم إيوايا كثارورت نجمس ثارورت يسوتي ويرا سي صا تصنغ في مسيحيين اشو نسيت يمس ديك زوير نسني تزهر 2025 ماشي غادي ذا نظن عاسيك الميكرو ينمي لي ديزاكتيفي زعما لاس الفغي من لوناس روبيل oui, c'est surfait. Je suis au boulot, du coup, j'ai pas. ايه Voilà. ولاش يعني فلاس تزريض ميون ما استحقوا تماشاهوتك ton histoire, ta naissance, l'histoire de la famille شنا تماشاهوتك استحقوا تماشاهوتك ابري يروح انت تيحكم اوترمون هذا سيخدم تي موديفيي اس يرنو صغورس اس ديالو صغورس ما غاسي يكس الا وين يكس الا وين يرنو ابري دايسنا كا راو باراوي شتيني ديجا سنن ton histoire اسينينا ويلي ما تشكي تماشاهوت بابنا نجدي ما نتشكي ثلا نو انسيمن غورسني ثلاثيفت دايور لا ليكتور كي يخدم بويزري وياخت سي لا ميم ميثود كي يخدم ريشيرش ريشيرش ريست افيغل ريشيرش با ريست افيغل لكن يدي قار تيموشوها هي يكون اشو خير روح ندير عزاير فوالا تيموشوها لي جويف لي كريتيان هني تيسن هني تيوران لكن التوران نهني تارون بار كونتر ليستوار كامل كليا سي شفويا كان فهمنا وسانا لا كولتور ليكريتور اورال ابري فوالا الا وين يرنان الا وين يكسن ادو غير كان في تماشوت ماشيين نسيمن فوالا مش كي تخدم بويزري الدين عند الله ذي الاسلام الجزيه عن يد وهم صغيرون غرس نورمال تيماجين استكسديون اتعدي فلاس تكشمط خميس اتيروريزي استكسدي نساء ابري ستيني اتيان en fait c'est pour te protéger ثورة هذه يغن كاين ذا شكورين حنا ربينك اي تتقوض يعني باش كنك بروتيو دو كي فا لو بروتيجي ما كتقارض اسكو vous avez vu la même chose que moi اكيد تفهم ماشي كدي تمسيي تنفهم بيان سور اكيد تفهم دي تنفهم ياك وستحضر يوم تتعدي في اللاساس تكسد الرزقيس هنا باستنا جو في تو بروتيجي دو كي دو توا هذه خلص هذه تخلص الجزيه باش كني تبروتيجي ماشي تاغيو يتاكي اي فينالمون غيا قاري غيا فريمون هي قاسنت سنتنر بويجري تميثاين سن خاطر يسون فريمون ويا شكون لا لوجيك كوكو دويني كتمسيين فريمون يسون ديبيل ان بوين وكيف الدنيا ناخذ دو مزايا الدنيا شو كان السعيد بويزري la religion c'est la religion c'est le premier escroc qui a rencontré le premier imbécile سي صا merci تنميرتي عساك عسا تنميرتي كمينة فودي كرزن تنميرت لوناس ازولا لوناس روبير ازول جماعة جوا انسو فيسك ازول تنميرتي جماعة جوا ازولو تمثنا عساك عسا ازولو كوكا تسلم بون جماعة جوا تو سكي تكست لا بيوغرافي في محمد تويميو بلاسي باكنا دينا الاول مشطح ماضي ماشي قرا يدهدر في لي جويف في ثبور تقبيليت وسي غير بروبليم قال لي جويف ذمومو اكسانا بروبليم قد ولا وامس اي شي داوي كيني تمساتي كيلان ديال مومو قد وذاين يتداوي en 2025 ثمور تقبيليت وسي غير بروبليم قد وذاين زادو كون نسى بروبليم قد الامويين قد وكاد شمن السيف صافي إلا أدوبتي ليديولوجي الأمويين إديوسان زلانا ناغ السيف هي ساكي دي سوالة كرها غوذاين هاشي ما كرها غوذاي وكرها غير غوذاي أقلك ذو غوذاين راه خدمان كيني إلا لو فيفر أنصومبل جي با دو بروبليم افيك لي جويف
تيغا بروبليم كدو كان يديك من سيف سيد بوزري ما لا غدا هضر شويه في ليستوار غدا هضر تنميرتك ما جاوا تنميرت لونس ربي لا تنشر عندي كتاب نسنا ولكن ما تحضر لها ميشا كي لا مارجا كي الرعب الخوف الفزع البنانه قبل الاصابع او مفاصل هنا نمسلين الله يا توريث موسى وعمر هنا نمسلين الله ولكن نمسلينك الله إذ يوحى ربك إلى الملائكة إني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل تفاحا كل بنانا شو ما إلا استعرفت هدار ذاك هاتو تفهم درس وطاس اشتروا مثل تغريض أي أنا أقصد الساعة اسمها الساعة غارسنا كستروميت ولسان التفاسير ابن كثير شو تقارن frappez-leur le cou et la tête et coupez-leur les membres du corps mains ou pieds ولسان ما راه تغرض هكا ما إلا يقرز نور يقرز راه الطباري غا كيقار دي اوردونا او كرويون دو فرابي تو مومبر او توت ارتيكولاسيون هنا نمسلين الله يتوريث موسى وعمر هنا التفاسير ولسان كغارسنا كتيسين نخم كابتور ديكرون ما إلا الجهل واقي ما إلا لا بارباري ثاقي ما إلا لابسيرديتي ثاقي ما إلا سي موند نا سي بروبر زدينا يوم سواياكي ولسان ما راه تقرا كاين تورا وانا نسلم اون دوكترين ما راه يقرا كاين ما راه يقرا مسلايناكي اشار ديكمون ديكس اشار اللي ندقول غيس اشو تكتي وين راه يسعو اشو راه اللي ندقوليس يميد الله يدينا ند وتتكز متيم كراض وتسقرو ولا تسقرو واش ما تسقرو إوا كنا تنغض ولا الشبهة الله كاين ونو سيني راه غادي يمسلاي يوفا يمسلاينا كيس خدميتن سينا يكون وتقارن الشبهات ذا شو ثور بياكي هي يقارني يمذن نغث يعني غادي ندي قرامك انوا ما تاخذ تغرض شويه سي البوديزم اتفض ينا ياسن وقوم يقارن بوذا ينا ياسن سكرا ندين يلان دا زرفين سادي يلي ندين ويشقى يناسنا شو اني ذا غير تفهم يون او نتمسلاي سي اسم ربي يرنا يستخدم ثمن غيوث سي اسم مني ربي وقيد بودا سي با ان بروفيت ينا ياسن فاديكون بودا سي مسيو فولي كاين سي لا ساجيس يناسن الدين كين هذه يلي ولا شو هو هذه الدين الناس شو ما إلا تفهمي ونو نتمسلاي غاف ربي يرنا يستخدم ثمن غيوث سي اسم ربي الناس متغي مثلا دينا رول اثان فرابي دونك او دوسو دي كو اي فرابي لي sur tous les bouts des doigts انك زومي فاسن دي ضرن تفاسير ابن كثير التفاسير الطبري كلام الله يعني اجمع جويت شرف وكذا كي وما راك تزمني قراي ما تكلخنا ترقانا قارن وكذا دي صدمنا في نسلمان خاطي ذونك يومنا راه استغيوليت محمد مالو ثم نظر استغيوليت محمد هذا يفيو قاروش فالمرتاج ما جا سلمير ثالونس ليجوند وانت دازول الزول في الاول انا شوف فيك زول كشيني الزولايه وزول في الاول بس كذا مقز زول الميرتي فريمون تبورديم ديال السوجي عجبني مليح شحال كنت سمحتي صاوند يعني اساكي فريمون شارز ديباسي لي ليميت تغيولي ثار وانت تصاوب يعني ذكيل سو بروفيسور متر سعيد بويزيري دكتور جوستومون وين لا شي خرج قيت كارز صديق القابل لكن عندها مثلا الجنازه هذه مور تقبيلي تروح هذا بروفيتين لوكازيون هذا تخمم لا بوليتيك انسان ما يفاندي مشهور تروح هنا بروفيتين لوكازيون
ماذا قلنا يموت شريف حماني باغ اكزومبل، هذا حنا بروفيتينا هذه سفوجو هذه تنضاد هذه تزيا. اما كتقرا داك الشيء مي واش دي قرار يعني لان داك بركان ما فوش بحالنا كتقرا داك الشيء مثلا هكاك. دونك سفوجوغون تتاوي ديال المثول القبائل وكني السجن ورعاد السجن لا كابيلي السجن القبائل السجن الغاشيه الديناقيه. لو كان تفهمن باغ اكزومبل اين لا اكزاكت القبائل تفهمن فيما فينا غتفهم تيستما فينا غتفهمنا اذا باتنا نغادي مغار لو غرانا روسينا باغ اكزومبل عطاش راه ديفغ نقولات شويه توقنا انا لا امشي على السوق نهضت اللي مربابك هذه زراياكي باللي يناد الله ديال القران وتزمتي قرا يزمتي فاسن دي ضارن جوستومون ابري افيك لو طو شغل تروماتيزينا كل لا سوسيتي داين توغال وزمرنا لا ميم با جالس ديما زميرا ميم با يونادي يخمم باللي سا نيكزيست با شغل يا ربي سا نيكزيست با واكي سا نيكزيست با. دونك تخمم من كان ربي يعقب ربي يورث مس ربي قسم الله دي مشطح سكشمنا غير السيد ضرا شوف دينا السعيد بوزيري نيك الاستواء معلوم الكيف مجهول السؤال بدعة الإيمان واجب أو تستورا غتسكر أول يشبن واقي نفرض يشبن ثاقي أول يشبن واقي ملثين يسمى لا بدوهايب شغل أتمنى سويا وتخمم على ميم با ما يصحان ويصحان إلا أوفيسيال شغل خمم ولاش دينا الاستواء معلوم الكيف مجهول السؤال بدعة ما يلذ اسميس الإيمان واجب سي ان كروال لا سي ان كروال بالمبارك يعني جيتي اسمي مشطوحه سي ابافان كي ستا ميزولمون ولا شو شغل تسمي حالك لو كان باغ اكزومبل اس دينين تختار يا الاسلام نغراوي كان يختار الاسلام. دونك اسمي مشطوح حتى كان يقردان صراحه الجماعه تساوينا غتكلي خنا. دونك تو ولا الحوايج ديالنا سي فريمون ان كرويه بالمبرر توالد الشيخ الجماعه باغ اكزومبل سي ان تيروريست ديجا سي ان تيروريست العقليه ديجا سي ان تيروريست بربر كي كان بويزري ليكسبليكاسيون الايه كي ريان نافوار كل بغينا كي كودي حكى ان فيت سوا ديزون تفسير القران القبائليه تا صورت سيتي كوا لا صوره هي واش جي با نولد سورة التوبة كل سورة الأنفال فوالا اي ثي مشاهد يحكى كنت مشيت تفهم ساريا نافوار كوكو لي تيكست ني اي بوي سندميم ثما شاهو تاكي ديرنييرمون ما ثوينت سي ان بريتر سميتو كني بورتوغي زعما يفقد كني لي ريزو سوسيو انايا سنزنزغ اشي ديال الجنه هاني حكيتي دبويزي اسكو سا ليا افيك الايه التوبه الانفال اسكو سي ان اكسبليكاسيون من سوره التوبه المهم مشيت إلي فريمون دوش فين زعما ما كاين نوثني ايسونس فان لي براترز نوزو شي ديال الجنه ان الجنه وكذا تيقال زعما هنا وكذا نتخمم راه نساره لا غنخمم من انا محسبين شي من كتكلي 5 انا لا ما كنتزنوزو من الجنه داكي اسمي الدونيت اش نتقام الدونيت وتنفاره يا خارتي يقنفان مشيت بغات تجيفك الغلا وقبايين غنسي مساكي ديال الدونيت سي بور سا يسانتيريس با لا في نحافن كركرن هاي غير خاطر غرسن الاخره خير من الاولى صافي يسون با انتريسار الدنيا كتخدمن تصورن ربحن تصقمن تودارت وراو ونسن انا زانيا انا باغي قارن تاكي وسار الفايده ها ثاني هي امشي تكلي خان تزنزن لو غيف اخيرا وكذا مسكيت
والفقره بلي تيكلاخ تيكالكاس كاس نقاري قبايل تواكلخم زنزناون تامورت القبايل الجنة الدين وقفاش يكون تأدو غاي مدارم تاموغيين أرغورز أتخدم سقوي وترزنا يفدنا والسارم مارا الجنة ثقي من القوى سواديزون إلا كل شيء سيها وتشي ثقون يعني شق لنا سي ديبيل هذا شيخ اسمه برومي الله الخيام حور قاصرات في الخيام قيضونن تتعدي فلاستيوث يوث وتشي يسفن كيغي يسفن تامنت يسفن شراب تاكي تودير تتوكد إذا لا ريكومبونس يتمنى مي فوزيت فريمون ديسوندو à l'état animal فرونشمون ما إلا توكد لا ريف نون افترجوم ديال الجنة يمكن يجي بريفير ثقي ندوني ذا خير مقاريتين ساري ونو نحمياري غير ونو نحمياري ثمنت ونو نحمياري شرابي ثيا وين إلا نيرقزن نعلتي ونحمي تارا ثيا الزواج النكاح حاجين غسمي هذو زوفت إبا عشاس نخدم كاسكو إيزون أون إيشانج إيزون غير أنا غيت دارت لغنون أرثمور تقبايل تاني ذا الجنة كاين سي بورسون نقرا تواكلاخ زنزنا ولا ريف بوينتا مورت نهنا ونقال نتفهم بحري سلمي تاع سيك اساس نراولي لي جوند خاطر وديك فراوليس ثنوا الغركه لي جوند تقرض شي خاكين دار براف كملا ولي وي يعني عاش شغل تستخدم من يوث لا بسيكولوجي سلاق لاك سي تسمى زعما اكساكودن ماذا قال لو شي ضران غاشو باغ اكزومبل تاع يموت باباك يموت يماك يموت ستي يموت دونك كيساكود ماذا قال وكيساكود على كيصدمع ماذا قال كيصدمع على كينا فوك ماذا قال تحط راس داك تيلي سالا فقط تفهمك شكي كيحسب ذا الكافر الملحد دونك يعني نتا ماذا قال لك شي في النوغم باغ اكزومبل شي في نغان ولا شويه خسر نتا يسوالي بانيس الجنث راه يروح دونك سوا شتاكي سي بور لافونتاج نكون نحملاني ديال نحمل ثوث نحمل ثماعيش نبغى نبروفيتي دونيث لا ثانيه سوالي دونيث سان باساج كان بيرد طو دونك سوا شتاكي سي ابري الغاشي تاكني دري من داخل الجوامع كاين غادنا لي كليماتيزور غادنا يزكار غادنا واقدنا غنعاود لي طابي غنعاود هكا تفضل جماعي ترى بيان ايكيبي ولا شو كروسول ولا توت ايكيبي ولا شو كنت مسخير لا الدنيا لا ميزون بلونش داخل الجمع 10 مليار نباوي اكزاكت اون بليس لا شي درنوني دري من تصدق انا داغ لي كليماتيزور ستالين داغ لي كليماتيزور لا طابي انا داغ طابي ومن بعد تاو تفرق انت بوي جالسين لا كيلا ريجيو كينا كيما فيك الطفق ناس ناباري يروح الشيخ نياش فيها يروح 505 يوغال سكودا اوكتافيا لانينيا 2019 شور ناس الجيفانيز اون بليس يعني القهوه يفتح القهوه الجيران ابا فوالا هذا قد نمسلاي يظلي ثمديت سي ليستوار كي سو ريبيت ما تمسلاي في كيما رافضنا كلي ثاني هذه القرن ويس 12 ويس 13 ويس 14 ويس 15 ديما رافضنا كي في توالد الاول الساقي ثند الشيخ الجماعي كنت تسوي ما كنت تبسا تسوي ما كان تسوي سواد السوف نغوزا سيني تسوي كيف في خامن تيكارياس الزواج سي ليستوار كي سو ريبيت بيان سور سي مالور تستمرض شغل العبد الطرد سوبيريور في الله alors que il est inférieur à 360 degrés. اي وي دونك سي مالور ما تصوري داك شغل لانه ما كنت قارض ديما كشيني وغارنا لانه جينيرالمون دافض ويدي سعد الديناكي ويدي سعد لا ريليجيون انتفض وتسمى راه ميم با نوثني تفض ثمن كوني زران كلش زران ناين زران بلي تمسخير زران ميس خدمت لي زانتيري بيرسونيل زيني قلا احسن تمسخير كان
فرق الخن لا ماجوريتي الخن المولانا مساكيت سعيد بويزري سعيد بوي اماد نتسا اماد وقادي تيشوفان اماد وقادي بضنا تصدر تاكين اوغور يبض نتسا اماد وقادي يقيم سيدي سيس يون ذيك السن ولي زمير ادي يروح هذيك يكفون اول كراون ولاش شيخنا الجامعه اون كابيلي اساكي 2025 سواسا ولاش شيخنا الجامعه يكزمرن ادي يالي غادي يكفون اول يانا غادي يسفقني مانيس انت ثاغي انت الجامعه غنسي غادي تمسلاي باغ اكزومبل اسكو الشيخنا الجامعه تورير موسى وعمر تدرتيو اسكو يزمر هادي يسيول ثوره امبوسيبل اشو السيكسن وزبير لا برومييرمون ويسالا لي ريبونس الى قن ديجي جالس ديما نسنتي ساعه دوزيامون يتوالي كشد الكافير لا بلوبار كي يتوالي الكافير ولا قرا هضر يداس ثاني فوالا اكيد يتفس باغيمانيز هكاكي دونك ابري تفرن في لا رياليتي تفرن في الحاجات تجهد وزرار هذا شو تسمى ناس ربي تسمى ناس اللي كتسني لا ريليجيون في كاد سماكي تفرن فيرس ابري زبرنا لا ديروا هذه هضار سلا لوجيك لا ريليجيون سير لا لوجيك لو الناس وين كن يطفيني الجل ميد يفاس باي وحل هي رات يغيمي وي ايوي كذاكي رانتي تسوسمي رانتي تسوسمي ما ملي البوي راسنا تهضر تيشكي سعد بوزري ما يبلاد شي خرزقي سيني والله الكافر اللي غنشد دينا والله وين نشد دينا باش دير فاس دينا مي لو كان سور لا فورس لو كان سور لا خاطر الاسلام كي يروح هكا لو كان سور لا فورس سيزكا تسون عندي كليك كي يسي راه غزلون داك خامن غزي ايوي تنميرت ليجوند وانتد يعطيكم الصحه تنميرتك شنو وزالو الناس مالك اللي بغا يرنو درنا كان ما جواب بس نهضر دا في الشيخ كي الجماعة وزار ما تسريض اسمي ضروب اخيخني دي ثمنط الماثقة يمذان النزلة كني يا رفرافن وزار ما تسريض ريس وش في غير اسمك ثيا زلان سبعة يمذانن يعني مثلا ما دلان ورش الماثقة يديسلن نغراو بورغازا كاتسيتي غاكاكين الدارين ما تيتسرع ناس كي ديبا إبا يوني بويا كواضيسا كيدس سيطا دير سبعي كي يمذانن ولين دار غورسن رحنا نخمم ذي ديبيكا ذي ميرابو سقطع ناس نبريد صوبنتنيت زلانتن يقول هاد يوني بويا كواضيسا كيدس وزرانا لبوانسيت و يسون با سيور يعني في ليدونتيتيينس يسكد فلاسن يعني سنين كيني ماشي تمنط اللي هذا كيف هذا تقريبا ودي فغن إن ياس تواليك يلثم دي ثمات فوت سوف داق جونيش مثلا ما لا نورا وسات سنن ذاك دارين هذا الشيخ الجماعة اسميش جمال إن ياس يلثم دي ثمات فوت سوق جونيش تواليك هذا الشيخ الجماعة تيدي زنزن زلانت ويانا أرجاز كي مسكين ثمطوثيس بون ابري سميتيو ثلاث العقريس مي ابري متسالاو سكوليا وراح العقل المسكيت صافي الراويس برجاز كي زلانا كاكي يما تسن مسكيت تخص العقل نتا زلانت هاد الشيخ الجماع يسينان يسميك فلان يال ثمديت ما تفوت سوق جونيك تواليك امشتورا هاد يا سوق فيري كيني غير تهضر ضف كي نسلمت سوا شو يموت وركازاكي يتنصفان جارجار سوا شو يموت سيسم تنسلمت نا تمسيحيت نا سيسم تقبايليت نا سي نورمال ثورة تسفهم اسني وراويس بلي تبحث نسلمت وراو بركازاكي يموت نكاكي نا مومو ماشي قارا الحاجة يدي صدصين دي مومو مشينا المرأة ناقصة عقل ودين أم بعد مي يروح يخدم الغزوات أرجاز يقوم منا استغيوليتي ينس هذي مث ثمطوث يجات سي ثما غاك تقارض ناقصة عقل ودين سي ثما ما تصدم تنغض تخمض الغزوات تنغض سوا كذا يوم منا استغيوليتي ينش
وتنقض تنطوف نتقرض ناقص تعقل وديد نورمال موديسا تزوارد ناغ تو لا غارد كوم ان بوتان دو غير استوض السبايا الاستمتاع تنمرتي ما جوا تنميرت لوناس يولي ديدنا قبيلي اسمي ويمنغي انسو فيسك الزول أزول في الأول. انسو فيسك الزول كشتيني كذا مقاس الزول. يعطيكم الصحة ميد السوديم. بعد كانت الدنيا شرنسين أولا. البروميي سي بارابور غلافر يعني مدني عزير بن الله الواحد لافارين كي سي غوسومبل ان بو تينا بلي زعما النبي محمد يتوابدر ديك سميت الانجيل نو ديال التوراة احمد يتوفى احمد فوالا بلي مثلا دياس en fait le problème c'est que يمكن en général سلمان on a le billet de confirmation c'est que mardi نهضروا رايني نتسميت direct parce que ça nous arrange alors que c'est pas du tout logique ايدينيت بلي اثن يتوابدر محمد التوراة عزير بن الله ويدينت بلي القران يتزاريو ما لا صحيت وابدر حمداني التوراة عزير بن الله ذمي ربي او يتدق لا سورس سي با لوجيك نكني البروبليم فوالا سي سا البروبليم سي كو اون شيرش با نكني غادي كان الحاجه فور في اللي سا مارونج تري بيان جو لا برون سون كريتيك سون aller chercher derrière c'est ça notre problème. Deuxième point que je voulais mentionner tout à l'heure c'est الشيخ يشيد ان الدين عند الله الاسلام. بون يلقى القران ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه ايتترا. بعد كان ان ستات باش العباد باللي هي اوكين لوجيك كذا نيك الحوايج بارابول زعما اون طونك الله عادل ماذا اللي غادي ندم دوبي باغ اكزومبل غادي ندم الجزائر باغ اكزومبل غادي ندم البرتغال الجزائر on va dire j'ai pas la stat exacte on va dire 90% musulmans on a 80 on a 85 on a combien de chances de mourir الدين الاسلام نسعى jusqu'à 90% ديال الدين المسلم صدي مسلم سي رار bon في غاريتي malgré il y en a un peu plus mais voilà ça a beaucoup de chance de naître musulman et de mourir musulman. عندنا البرتغال c'est la même chose ثلث دا كريتيان ساعات 90% de chance تبدا كريتيان donc en fait مثلا في البرتغال t'es déjà voué à aller en enfer en fait donc ندافع العدل ربي الحوايج جايه. C'est ça les questions qu'on devrait se poser en fait sans aller زعما chercher profondément يشاوي انا حوايج من بنوط الحوايج جايه juste la logique الحوايج تي مزيانين pour moi je trouve هاد ريفليشي وحدس ils se rendent compte باللي en fait il y a une logique les textes religieux. اعطيكم الصحه. ما تسلطي ولا قدينا يا ناس خدمت ما تنسى ندم زوار وكي قارا الاستواء معلوم الكيف مجهول السؤال بدعة الإيمان واجب. pose pas de questions امين كان pose pas de questions voilà ماشي ذكور ولاقي. نعم ناك ذكور سي ان بروبليم هو ولاقي بيان سور في النظام ربي ضد ربي ضمن سوايا ثيمتين لا سوسيتي راه يستخدمن اولاكي باللي اللي معلوم الشمس تجري الى مستقر لها معلوم البوراق معلوم الاستواء سميت لاسونسيون مشيت قارن الاسراء مشيت قارن كنت قال له اني البوراق سيكنا كل جبريل وين معلومه كلي ومن بعد كيف مجهول السؤال استقسي البدعه الايمان واجب الى قد سن روح ربي الثوره ثمتي avec ce genre de fondement. Exactement, c'est pour ça la parole de Karn, ceux qui te font croire des absurdités te vont te faire des atrocités. C'est un petit exemple. Vont te faire commettre. Voilà, exactement. Dernier exemple que j'ai vécu personnellement, après je vous laisse la parole. J'avais un ami c'était mon voisin toute la vie quoi. تلحق الوقت نبدا يقل بولحياه ايتترا ديرنييرمون نمزر وبعد يشوك ثكا بلي كي فوالا جي شونجي دو تروك جي كاروا بلو تو
Il m'a posé la question, يعني ندير لك ناس يديني ناس je me pose plus la question. Je voulais pas aller dans le débat donc je me pose plus la question, je m'en fous en quelque sorte. ومن بعد c'était pour juste voir son point de vue ناس واش ناس لو كان فوق قد الناس يتنغط زيد شي دينا إن ça m'a vraiment blessé. C'est pas à moi de le faire. Donc il est pour. Il est pour, mais c'est pas à moi de le faire. Ça veut dire oui. إنك الحكي ماشي خدمن. C'était un couteau, franchement, ça m'a beaucoup blessé. Voilà, c'est malheureusement l'endoctrinement الواحد l'audiolyse نخمن هكا. اي وي. نعطيكم صحة. سلميت يا قبيلي سلميت كتشي. avec plaisir. عساك عسا ما تبغى دار نوض كرا تنغور. ترشط البربي مي عندي نركن ما ماد تاين ودي في قان pourquoi vous parlez que d'islam que de l'islam et c'est parce que الدين عند الله ذي الإسلام الذي القرآن c'est la seule religion soi-disant دي شكا الله هي كل الأنبياء كيف مون كريتيكي الإسلام أما كن كمان كريتيكي الإسلام c'est un critiquer pour toutes les religions puisqu'ils les ont englobés دي جوث دي الإسلام سي لا سول شرائع هما يغرسن المسيحية اليهود كتيا هاد الشرائع سي ديلوا باش يلقوا مني إلا نميرو أدرنا كان ويا فين كدينا وكشي شاقيا كي أنا روحي ما ساعتي مشتي غا دقيقة أنا ما في كساوي سميتي لوناس ما عاد تيدم مشتي اون بليس بايك سارشط البربي الا البربي وي اسادي تكاريس ايوا ونعاود غنباد موش ولاش فلاس سيكا صغار دقل كلشي تروحي تسوالتك صاموك ورزري غير ما يلوني بغا ديش كاثينو في كاثين النسالي ما الا ينسلم ذا كاثين النسالي نساي زرا غادا غادي تفهم شويط شو ميقارن هكا او بيف شو ميقارن استحلال الفروج ثوريت تدارتي وثوريت مساومر نساعة نسلم غران الدين غران تعرف سن الهمزة الميم لو زمرنا ديالي غادا غادي مسلاي دا شو توا ولا قد يورن داك استعرفت وتفهم غارة اشي قرقالة فاستحللنا بها فروجهن يكون ويستقص نوال باللي الدين كل شيء ثان دين هي وي مي كل شيء ثان دين ثان وين نوفيغ ديكس وكل شيء غير تعرف سنا كلا تيدغرا غامو بيروكي ناني دينا سنا فاستحللنا بها فروجهن تنفضاس هذا لينا داك تفهمن شو توريث مساومر ما دير كزنا ما تسيلاوين ما توريث ما توريث يرنا ما كدنيغ ما كثيدك فيغ ثورة اون كابيلي ابارامون تو لي فيلاج ثلاثة سين الى نورثها فيديو ثاني ذا يونيك مثلا يقيم الكيوت تيغيل تاكنها ثوالمت يزور داك يخمت فيديو ساكاكي الى بالي لوريزون يحسب يتي شحال كني صوت 5 نغمة 6 يصوت ثوالمت كل فيديوني يحسب يتي ديوت سنة 3 5 الجوامع 5 الجوامع لنا الشيوخ داخل يا دي زيمام داخل زمرنا تسيولنا يزمر دي السيول اليوم ادي اليوم دار كازا كي غادي يسيول نمسلاي السرك وذ ليسر ستوبا والخطر ني تقار مستعرفت انوالي ما الا تستحيض دينيك ما الا تستحيض ربيك نغوت تستحيض راس ربيك هذا غديني ضايقين الجهله كي غنتولي غير الله كينون الجهله كي القباحه كي غنتولي غير انو فغادي الله كينون ذي محمد كينون ما الا اكن نظن هذا غتفهمم يعني انا ثاني غاون دامذيا الشيخ اللي تدارتنا لا الجوامع فنان الجماعه ورصري غرس 15 مليار ولا دا فريدو تسعاره ولا دا فريدو تسعاره اساس سوا غيولا كتبروي طيب وين رمل كد وزال كد نشيرين لما ربر للدوستر دال دسول هاي كي يديك فوزا غور بغيود ماشي دا كاميونيتي بوين هذا دي طون هذا سمي رومورك يتي صوتنا خطر يلو فريد ولا فريد الجماعه 10 مليار فلان تدق الشروف فريد ولاش اشو الا الشيخ دينا الا غني مام كيجي لا موسكيني دينا
يزمر ديالي غادي يكفو اول دقيقه غير ناضي السنوات تدارت ما يبغى نمسلا يستعرف ما الا غادي يحفظ تا قبيليت نمسلا يستعرفت ولا شو يقول يزمر ديالي وريزمير راه شمو ريزمير ديالي خاطر لي مرا ديالي هاد السكاره يصوب تصب نواه توريرت سياكي غادي يصوب سياكي سي سيريد يا الناس كاع يصوب سي سيريد غادي يصوب سي توريرت ابريد هاني سرح ابريد نيمو فارور كيس نقار ابريد سكو الوناس ساكن داك السر قرارت ساسيف نقار ابريد او فارور يسرح يمرح داك السر اثن واش تيجينا هات اودي تسالي راه خاطر يزرى اللي مرا ديالي غادي يصوب يا غادي كملا صوبو داك السر ماضي السينا دي روح هذا هذه في لي كوزين سينا ديال الودايسي يرنا ما ذواكي غرنا اما ذوينا غرون يثوذيرين نون سواء ساعه كل الجوامع ساعه كل زمام للشيوخ الجوامع وساني نتسنى الدليل اقلا غنسوثور ديك السن سير ركزه سير ركزه غير سوثور ديك السن ماشي دايرين يقف حنين سوثور ديك السن انا سوثور ديك السن سير ركزه سي نوبل زديق يلها ماشي تصح راهي ميت نغتي كركاس اين السوثور ديك السن غنسوثور ديك السن اللي عجب اي نمور زميرنا راه انا السوثور ديك السن تير ركزه هذا نغم هذا سيتي كذا كين يشدن الحناك نستغني ميدي نولفان وشد الحناك النقاب دو تشادور ذاني مثل ثلاث مطوط يراست ادالي غادا تفهم دا شو ميقارن يمدو كلام محمد فاستحللنا بها فروجهن الآية المفبركة والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم يمدو كلام محمد قارن سميت صوب الآية فاستحللنا به فروجهن وسنة كي كنولي شحال لي فيلاجي لانون كابيلي شحال الجوامع ما إلا غتقارن سنة الجوامع غير تدرت أيا ينيدو في توذرين وثيثها في سنة وثيثها في ثلاثة وتساكوا ذرا يو كنا تزرد لو نومبر ديمام إقلا نون كابيلي يتوكساس نواول يرنا غاساكي غتسالن إيمان دو ذريكين دو فيرن يوزكا اني غاثندز كان يدي تدوني وزكاني ما رد يوض غورا ثر مساكي تسالم كويما نون دي حناشين دي خناشين دو ذريكين ثقال ماكو فيرنا كل ثقال ماكو تقوك ماكم يسغان يوزكا غامك يسلازكا غامك يقافل امك يوافل امك وغورا ثرم اساكي ما الا غاتدوهي مع غورا بلي كون وين وتمسلاي ما راه كوذي خاطر كيني قارض خاطر كيقف حيل سيوا ام محمد سير باين دنيا قبايلي ثينا سيد محمد قريشيت تفهم السبب اللي وتمسلاي ما راه كون وين كون وين ماشي من كونين يوزكا يسلا زكا وثقيمه راه ساكاوا وثقيمه راه دكيونو مزان تفرمي من نون نغترمي من نون السلام راه فولين يورين نو يوزكا مارين 10 20 100 200 دون ما اسمارو غالتا كنتي غالتينا كلنا السوال تاكلين باللي العارس كيك محمد وغورا ثرم دونك ثغرين الشيخ من الجماعة التوريث موسى وعمر تدارثيو أقليك داك السوالة الدليل أتكفو ضوال مذرقاز ما إلا ودو لي ضارا إلا قد حصل واحد توريث موسى وعمر ماشي الشيخ من الجماعة يسان دينا ذا طحانا يسعان دونك اللي دا تزيز دقيض يجو فاريح ذاكين سوا ولا خاطر إرقاز نكفونا ولا دونك شيخنا الجماعة توريث موسى وعمر ما إلا ندو لي ضارا الساكين نغدو لي ضارا لي بروشان لايف لي بروشان لايف تتكفو ضا ولا دني الشيخ تدارثيك أقلي ذاكين حصو كانك باللي ختشيني ذا طحان يا مو كسوف انا واش توريث موسى وعمر كيف نول اثنا غورا ثاوض اثنا وين ديت دونا زكا اللي زمام كابيل اثنا وين غورا تشدو خاطر وتكرا فوش دي تدرثي توريث موسى وعمر الا ذينا الشيخ من الجماعه اي فتون في اللون اي يتسران تيلاوين تقبايليين اتشدوا تلحناك نست اي تسران قبايليين تربيني الظن بنير ثورة الشيخ كاين الجماعه يترم ذينا سني قراين الا قد ديالي غادي يكفوا موال
شيخنا الجماعة توريث موسى وعمر ما إلا مدولي ضرا تكفو ضوال ارفد تيش قدرينك روح تربى بضسينا كدي صحراء ومكان ذينا يانا كون وين توريث موسى وعمر ما إلا مدولي راه تقيم تسوس من خذي مراكرا حصوت كان باللي اصفض غير ضرنيو ير يقبايلينا رصفض غير إضارنيو سي توريث موسى وعمر أتزر مغر أش اللي تدون أنظر ملن يقبايليين ذي توريث موسى وعمر نغذي قريشيين خاطر ثقيك ديسغ أتزو خمس توريث موسى وعمر خاطر تسعة مركز نظلن ذينا وكن دي صحارى السيادة سونا توريث موسى وعمر ما تبغى ما تفقنا متسعة مثير روكزان كون وذي قبايليين فقنا السيد ما تشيك سلو الناس تلونيس راه تزوخم كون وذي ركازن كون وذا ذات السر ذات ليسار ذات تسير روكزان نو انت يموت كان يغسانيس وكن دي صحارى الزوخ سيسم بيض الزوخ سيسما وننون كون وين يفدنا الساقي غا في دار ننون دونك شي خاقين الجماعة وما يتساهمم ثغال ذي طحانا هذا تساهمم إلا قاتل السليمة ذي كفون أول ما إلا وديولي راه هذي كفون أول نتصدى طحانا ولا كونوي سيادة ساون هذه توافد الأول في اللون بلي ذي طحانا خاصو لما يظل والناس ناثلونيس يقراون خاصو لما يظل رجل مقرن يقراون أثنى وين دوت دون زكا ما إلا يوريون ربي تدرك ممن ونغفر ممن ونساقين أخطر ثقن كان ساقا ولا نو أزكى ثقالتينا كلين هذا ود السوالت أنظر غرا ثرم يرنا وثقي مركن دي ثوريث موسى وعمر راك كلها تديرين القبايل أكنك تلم ذي قبايليين الشيخ تديرين النون لازم دي تديرين النون إلا قصيد الساون أتحت من فلاسنا دارين غير سريدتنا نكوني ذا شو رانا نرقم السر وذ اللي سر الديالين استيزط هذه صوب استيزط ما إلا ديالين أي يخدم ذاكين ورار أي تورار ذاكين أي تزين أي تنضي في زوال ولا شبركان ولا شبركان غفوش بحال لاقى هذه يرفتيش قدورينس هذه كلا ديال رباب سينا وساعنا راه مكان وندي صحراء هذا سعونا زال يرانا خاطر نكونين ذات يساغ ماشي ذات سكاك نكونين نتصور باغا في يساغ نتصور بس قبيليت نتصور بس اكد هما ماشي سكاك ماشي في الاستحلال الفروج دونك لازم ما قيل انا هنزور دي الامام تدرتيو شيخنا الجماعه توريث موسى وعمر ما الا مدو لي ضار غادا تتفهم ذا شو مقارن استحلال الفروج حصوك تشيني ذا طحان حصوك تشيني ذا مثل الحرام يرنا توريث ما الا جنك ذينا كيف نون يونو شكار الو توريث موسى وعمر الزوخ أتزوخم سيس من الوناس الونيس يميزل دينا كراون وكون يدي صحارى السيادة ساون بغات تزوخض زوخ سيماني كوسيلا نثي عمارة يتزوخو سيسميس يتزوخو سيما يتزوخو سيسميو ماشي سيسم الوناس الونيس سوشار الزوخة الوناس الونيس ثلوث يغسانيس إنجر دافريد يجد الساس يفدل الساس يسفدل الساس نكون أقلا غادي الجراس ثورة ماشي الزخات زخوخ سيسمي الزخاخ سيسميو ثورة كون وسادية توريث موسى وعمر سيادة ساون يتوكساون الزخ الوناس الونيس بس بغا ما تزخم الزخ سيسما وننون الزخ تسوسا الزخ تسكوسا كيما تشيك سويني عدان دونك لازم ما شيخني الجماعة ومي تساقم مدينة الشلاغ منون تتوالي مثل كل دينا اي تساعدين اي تصبون اي تسالين يوغالا متسليت بنزار هذا تساقم مولا زمان اللي مر مازال اللي مريغ مازال ديال لي زاني 70 هاث تروح ما تزدم ما تروح ما داقم ما مازال تسير دم اشتي غزران دونك ثوري بضد واستيدت واسكيسا خاطر اي كيكون عندنا كو دي سكوس نو سكاك تحراي مثل قداد كلاخ ثورا يبضد وسكوس ها تيدت كيسا امزر نوث وكار دي فكسنا غوري سوفر كان غافوش بحال دونك اي قدني غاف تدرثيو كيكو ثلام ذاكي كيكو ديزيما كو دير كازن تيلاوين يقن غاكو عرفتو ذري نون سامك دي زمام سامك كل شيوخ من الجماعه تدون ام السبوع ام يزماوني تدون دي ثودرين دونك ثوري بالدواس انيزا ذنيثني يقروح يقلق في توالز من يتوحد فلاسن اروح نذكفون اول ماشي ديما عفانا كيسلوغنا مذون كودرا نتمسلايا
دونك الشيخ من الجماعة قبيليا إلا قد ليم يالنا زرت كان باللي أنس من ديكي سوفا إوا كنا نسيوض على الحيض أدا لي ضات مسلاي دي سريد يالنا قد أدني ضنت الجماعة كويت لي ضنت تدرت أنت ثغيوان تنسيني تساولض نغرف ذيش قدورني كراس الحوض نسعى قبيليين ذراو تدرت يكزمرنا ذني الشيخ من الجماعة يفن كون دي صيفة يفن كون دي السر يالنا وسعنا لثي حيدا وسعنا لثي خيدلس وسعنا لثي موردس الثاني وزري غير يسمى ما إلا تبغى ما دار المقفيلي يسمي وي من غي إلا كلا فاضي ديني ضث نغورك لا نوريا ياقي نخدم على الميناج تحس الود دونك سون فا كوم سا بور لانستون مي الا كرا داري غاد تقلع طري الوناس ما إلا كلا فاضي ديني ضث وصاوض غورك بغا درنا يوم باولا مشطح ما جوا ايه اون اتوندون ديالي الشيخ توريث موسى وامر اون اسبير يعني اش تنسلم ذاكي ماشي نين اش ما نهضر في تنسلم هاد نفك عندنا مباك تنسلم تا فوق بالي اقري ونذنك يا دي ممبر لا فاميينو و اشحال يكون نمسلايا ونموالارا ونمسلايا ونتملايا اشيمي خاطر وناس ماشي دي نسلم اسكي الهوا ياكي ايا نادر قبيله من كيني نطلس قبايلي نلعب غوبارا قبايلي نمرير على ذي جارجارة مشاك نقارن يساد محمد ستغيو لي ثينس يفرقنا امش تبغى مي تعجب تنسلمت ويعني كيو تنسلمو غالا ماشي نيثنالو ما وثنشريه غالا حملاثن خاطر وتحكوا راه تودرتي وذاكي ذي مذانن اكيد سنيت كرا ذات مثلا تيست مثلا ذراو تخاتين داينات ماشي نيثنالو ما تنسلم ثالوما ايا ناس ثماني ظن اشيني صلة الرحم زعما صلة الرحم اللي تنسلم سي ساكري زعما صلة الرحم ثم صلة الرحم اثن تفرق ما يون ذين كيني اثن تفرق ميك سوا شورتيو خاطر وناس ماشي دي نسلم عندها صلة الرحم كنون لو كان ديوسال عقبة بن اللافع عقلي مسفهم هكذاك سوا شورتيو تكون واغي فرقا وتسوال ما وين يلهان وين كان يخصني غور تسوالم ويعني هو كذا مذيا كان اطاس اطاس تغييري تقلان مي سميت بوض الو فرق تواشولي جو بونس كو سي كراف يا ربي تنسلم لكن وين تفوح ديريت ثاني مرتك ما هي ثاني الوناس ثاني يسمى ولاش الشيخ الجماعة هذا ديالي كيني تغيوانت مضافلا تدرت مضافلا اقلي سي موا كي جار لا موسكي قلي دقيقه راون اشو تقسيني تسام هذا وندير تيريليت اشيمي خاطر ولا شديدت تنسلمت وتفنى راه غاف تيدت تفنى غاف الكذب تفنى غاف الحرامي تفنى غاف فين يقفحن غاف فين يشمسن ثاني يورا سوبر كان غاف وش بحال دم التفاسير ذاك هو المحسنات من النساء شارة الفضل استحلال الفروج أنيت ثورة غير نسلم قبايلي هذا اقتدي نضج قبايليت يمين يكون يدي قبايلين ونسينا لا تعرفت تكون ويك غران تعرفت تكون ويك سن تعرفت ذاكين قبايلين يقراو قبايلين زاكين يانغيني تيدس قبايليت ما الا تستحي مارس العار يانغيني تيدس قبايليت محمد ولد تستحي راس العار اعرف انه تستحي راس العار كون وين ايش بربي تستحي مش ولد العار تزمير مراني العار محمد يزمر اسم محمد يرث ذونيك ويق عزيزن يغال وين نديرين ذي الحلال غير محمد اشو ذاكي غير ون كون ويت توريث موسى وامر شيخنا الجماعه توريث موسى وامر الزيف ادي زيف الله وتزمير مرا دليم دونك فوز ات كونداني ا ديسباريتر اسمع رزر نوراون باللي محمد يستخدم استحلال الفروج اني غير شيخنا الجماعه توريث موسى وامر ميك ماري زار يستحلل الفروج تنوض هذه زوخسيس كي انت كيسعى عند فافاس
ثاني غادي يزوق الماري يزار باللي فافاس يزار استحلال الفروج ذي ثين سلمت يرنا يسوسن فلاس ودينا راه يعني يقيم دينا باللي تدوني الدين الحق. انت الدوني تقول سيدي رم سنة كان وث وقارة ديالي انا وث دين السلم قارة دينا اختي ديني تقبايليز ولاش اللي مرات تقلفض صلاة طورش اللي مرات تقلفض سو بروجيكتور ماشي تشمعتني قارن سو بروجيكتور انا تقلفض وتتسفض راه اشيمي خاطر محمد اريد تستحي راه نتا تستحي نتا سؤال ود ميس زكواغ ما الا محمد توصل السجن وين توصل سلموس سود مع الحنك تنوض اللي كان اذا من هذه قدرا وتقدرنا راه ساعه اذا من بوزم ما الا نكون قبيليين نتصرب غفايا ها هما اين يشمثني يشمث اين يلهن يلهى اين يقبحني يقبح اين يصفن يصفى محمد يا قوتي سينا راه استحلال الفروج يكسن محمد زازا مخلوفه وزرا غير ميلاد مسلي الساقا زازا نغا ميال ثيكلت ازولا زازا ميال ثيكلت داش فقد كان ثاني ميل ثيك ميديس فقدنا زازا اثن هو الغرون ملون يستوفن ذيك ونا غاس نفكا ولي وزرا غالي السعيد بوزيد غدا يعني مشوي لحاله إميليزي ما ميتوكسس نواول ولاش لي ما قبايلي سمدي تاكي ثورا اش دي تدون ثورا لي 14:38 شون تظلي تدي تدون العصر العصر ظل فير 16 ناق 16 هكا راك تظل العصر هذه لي الشيخ نويت سيدي يرى هذه لي اذا قيلنا ولا شيء سكرت الدار ثاني اذا غارزل ثورا كي فير 16 كار العصر كي يسقرن العصر 16 كلك الشيخ يكون الجماعه هذه لينا كل هنا كاين اللي تيبورون الجماعه هنا كوا دادي سبابه انا كوا دي جوانا ميغويال اذا كان اذا ثن ولا شي ثن دونك ils sont condamnés à disparaître يتوحكم في اللون تغاف ما تفنوم صايي وتزمير مارس مسلم غاف محمد وتزمير مارس سياد غاف محمد الساقي ذا انا الساقي توفد العار غاف محمد يتوفد السكاك يتوفد وين نديري اي قاد انا كل نسوا كن ورث غريم ورث زريم السمن نكون بلي محمد ذاكي تفات تشماس تقول داينين ابا 2025 محمد ماشي تسافات محمد ذو الظلام محمد سيسمان إيما ناقصة عقل وناقصة دين محمد سيسمان ثمطوط دي ديورون الناس كان مجرى أقجون ذو غيولة يشبح وياكي سافت وياكي يمسلايناكي أكل استحلال الفروج ما ثغرت ما شاو تقد نرب أني إذا غادي مدوك محمد يقارن بلا محمد هياكي واش نزمير راه تناوي تساكلات تنزن شو ما إلا تداوي تساكلات غادا الشرق ضي دار النيس تسنفرض أزكر ذوك الزطا الناس ونسينا راه غاياكين بزاف إيه ماشي دوما ثم يروح جبريل اللي بويز دوال أني إذا غاس يقار الفروج حلال أني غا باك بلوس 5 توريث موسى وعمر درقا السمطوس اش تسكيد فاض يا سكيد في ثقرانا ما داركاز يا سكيد في ثقرانا ما داركاز ياك ساغا والين بلي وتفهم راه غير ما تشكني كلا قد تفهمم اليد ودتسالي دار يتوكساك شي ذا قبايلي ماشي ذا قريشي تستحيض قريشي تستحيا راه قريشي ديالي غادي يزوق كاين ويض الله اذا قتي حلان الفروج بيع الامهات بالاولاد ولا شكو لكم شتي مي ذا قبايلي زميرات مسلايض ثورا اللي مرد دي ثغمارت اللي مرد كان يروح نغور كنا اللي ما شاد يروح نغور انما اللي مرد القهوه غير نملي نظن زعما بارك راه نملي الحفافه نقصرك شي نسلم لك ماشي دي نسلم تستقص ضوال لكن تستقص ضوالي قاد انا كنت تستقص موالي قاد انا وي
ما إلا يري قفايليين يانا يوراسو بركين غافو شبحان سوس مقيم كان دينا ميكانيكا أني غاباك بلوس 5 ماستر ارشيتكت ميدسان انجينيور ميزيلمون كابيل الطز الروطز مي فريمون ما دمكتي توليد مصوامر لي باك بلوس 5 ميزيلمون توليد مصوامر سي دي كوزا اي تو ما دمكتي غا شو تمسلا انا شو امشي مشيتني كتخمم من السن مي كونوي ماشي دين السلام كونوي قلاون تمسلا غا فات توليد مصوامر دي باك بلوس 5 ميزيلمون توليد مصوامر ما دمكتي غا ساكي اشو تمسلا الايمان نسن محبه نسلم واو الانجينيور الدين الراب انجينيور يا تمسلا في محمد الفنار محمد يفرو وغوران يفرو ثيلا مي بوتا ايوا ساقي تزمر مدني ما تكفو ما ولا في محمد ني نغدا يفدل الزمان يفدل تيكتي يفدل الوقت ثاني توكساون اشو زريغ ثلا مازال يكون ثلا مازال يكون ثينا ذا شو كن يعني كيس نقرا خلاص انت شو كن بلتي ما ديما نكون ويض ما يلا صح تقرا ما كي ما يلا صحتي في ميل القرايه شحال بقاد توليت مصوامر ومني هكاكي ميدا تدارتي ولا كنكر سنه نسنيه ولا شهور قرغاسن ملتي ما في ميل القرايه غا تصح كونوي هاكوزا كان تيخلص كان تيخلص تنوي ظني غاس ما داكشي يخلص القهوه كي نظني هاكوزا كان تيخلص ما سني ما تصح لي فضيل القرايه ولاش اكيني كهاسوس مكاتي خلصنا كوزا يا خالتي وزنا مشي تسيدي دار رمضان مشي تسيدي ديك تيوتا كنت تروح تروح ثاني نظن ما استنى ما تفضيل القرايه ما الا تصح كي شي ثغري تفضيل القرايه هذا شادي صح شايدي اكيني خالتي شبحه مشيت لي خالتي شبحه انا صباح انا السوال درك تشقى شو تصور لي دار رمضان اي فوالا خلينا نتمسلا مي فريمون لي زارغيومون لي باك بلوس 6 توليت مصوامر ماسك فون لي زارغيومون كي تستقسيها في باباي دار رمضان يا صافا دار رمضان السوال درك يساوي تمساوى له يا خالتي شبحه مشيتي لي خالتي شبحه تشقى كشودي صورديه تشقى بورطابل هذا الشقا غير بورطابل اسمها تروح تستاويض إني يدمل ما تروح كي نسيو لا تصدق ان ايفون 14 ذاك الشهاده ستيا وين خالتي شبحه يمين السوتر هذاك ما الا صحتي فضيل القرايه كنتي غرانا الميد باك 47 اصلا هو الغروني ثم ما دروا الناس ماذا قبيلي كنت تكاسيط أتكمل شطح قولك فاستحللنا بها فروجهن تك ما يوا يولاد قون نسريد السوجي لنا هضرنا في ليدوكاسيون سيكسويال بعد يوان يقرتين سلمتي تنصفا صوضيت الحال يهضرد في لي فيلم في دينيني بورنو فوالا بعد إلا يجمثنا مازن قدينا ناس حلال بصح واتوهن اجورهن تكاني ثوري يخدم من يا لي فيلم نيت وخرصت يبقى حلال دي تنسلمت ولا شغل حلال طبقت الايه القرانيه طبق نديرو ليبود اكزاكتومون ينسلم ما يبغى هذا يروح هذا يستمتع هذا يكسف الخطريس هذا هو كان يتوالى من الناس تفكيتهم مالو تخلص راه هاي فرحه محمد قال الله مما تخلصت ولا شغل والله ثاني مرتاج ما يجاوب تنميت لوناس وزار قبيل مالك في الميناج اللي مراد زار محمد تخدم الميناج ثروي في الليل لا ثروي من بغر من بابا ثروي في الليل بس عالمت كان الا قد ناقصه تعاقل ودينا تخدم نورمال نورمال ماشي نتني داخل خير ربي يورقاس لا حوا لا نو خاطر يقرين تعيش وحدي الحمد لله ستان بليزير اسي داير سي assez drôle
Ça fait même pas une semaine. Me séparer واحد ce qui est devenu laxine voilà, c'était à cause de la religion. Elle m'a quitté juste pour la religion. Elle voulait se marier. Ça fait 2 ans qu'on est ensemble. Voilà. صافي شتي قلنا ندير نسلم قاتل انت تنسلم تنكي ماشي نسلم لا 2 ans شي مستني دار شي مستني دار قيمه دار نوغتي سناس واخا هذيك تمنا سيسنت تنسلمت 2025. اي ما استني القيمه دار مدار نوغتي سنات تسموها ناس سمت ما الا تزمر دار نوض ولا تيس 3 ناقص 4 مني غاس دار نوغتي سنات ناس تنظن تمشتاثي غير ما تبغيت. اي وي Ouais, malheureusement, mais voilà, c'est une libération. روحي Je le vis très bien, يعني باش روحي غتسمي ذاك تكافريوت داوي ربي تكافريوت ان شاء الله. ثاني مالك شامازول أزول يا قوا أزول في الأول كازول كشتيني اسيك دمكز ازول أزول في الأول تنمرتيك شوي المرتيك في القديسة كيناش فوالا تقرد الشقير واقي يا قوا الشكر ميلاني تكست تقول شونا ديالين للشيخ قد قارض والله مش حصل تزوخون باللي لا كابيلي لي كابيل 80% دو كابيل سي دي musulmans لو فيلاج دو موسكي 3 موسكي بار فيلاج دونك يمين 2 3 موسكي بار فيلاج لي موسكي يا دي زيمام كي لي جير اكزاكتومون اي قوا تلقى راسن زرا دي تيارسي لي زيما ماشي غا فربان الصباح هاد الساكوينه تهبوا لي انا فاق مذانا تجونا مي خويا لا ماشي يون ماشي سين اشو ما تسوثر ذاك كي قدرين المسنين في محمد نسن ولا شي ثن انا هو الغورك اكيد لا تنمرتي خويا انا تقرد قبل العصر واقيلا ثورا تزالي ثاقينو انوا ديالي ايا جوز معنا قابل نسيض السلاح يجهد ذي تكستني هذا وينا امشى ديالي يون توريرتنا يون الواد عيسينا يون الاربعه الشيخ ديال الجماع الورك شيني تسلحت ديجا سي تكست نسن وهذا ماي وسعنا رندرن بس يروح وغروب ايا كا وين كاين اللي كرها لي كورانيستاكي لي كورانيستاكي يا واز هذاك ديني يا غوري يا غوري كورانيست حاشا السامعين حاشا السامعين اكزاكتو والله دي تروينا يا خير لي سونيتاكي او مويا كوا تي بو دي باترا افيك لوي هنا تاع لي تكست ابن تيميه يتكسسنا قرو اكزاكتومون واقيلا سي الديرني غيا كوا نو ابن تيميه من ميغلا دي 11 سيكل 12 بابري فوالا وي فوالا واقيلا سيكو ذا قالوا هذا غاون هذا تساوى غير دار براف ديريكت يا كاو قرغ نتسولي كل كورانيست كي تكسسنا قرو عندها تطفس يكسا قرو قيمه كان ديكاروه فوالا داكور اوكي ثاني مرتي كيزم فوالا القديشيناك داين تصاوض زادك دينيا تكشم ما ميضفسينا غادي تمورت القبايل ابن تيميه ينغى نزل مليون الشيعه اما اللي بون اما دي مسار يقيموا قرانيز ذاتس ينغى لي الشيت ايوا باوي ابن تيميه خدم الحروب يرفد السيف ابن تيميه ينغى مثلا ينغى نزل مليون د النفس اللي الشيت فاسني ضيدك يا غير الساقي مازال ينقي ابن تيميه سي 13 سيكل الساقي سي تكستينس باوي لي تكستي ديجا اكزاكتومون تنمرتي كيقولك تعطي الغرا هي تنمرتي نون تنمرتيك مالك تنمرتي واش قروا قد قرض اش قروا قد قرض الشيخ قال الجوا معاك وناس القبايل اما بويزرياكي اما كيكي اما يا كنت درينا كوا وين هي جاوت سالينا راه خاطر زرانك السعيدين بيبليوتيك تنتقابل رضيس هكاك فوالا بون شتيني سي طري بيان تقرداش قيرو تقرداش قيرو جيسبير يباسيونا يسعوا النيفه ديالي انا السارة وزميرنا يا كوا السعيد كلاشينكوف دينا يجهد لا بيبليوتيك مثلا يا كوا زرا شو السونيتاك ديالينا كي يقابل هتسالي مع فانيس لغوين يعني كوني اياك هو القبائل لي كورانيستي ساعنا تصمت روماركي منو في الدقنانه خاطر ماشي لي كورانيستي ساعه خاطر يوريسنا ربي نهني نقول نغاري نقول نزري يوريسنا ربي ما الا تفنتسي القران تسلكنت اكزاكتومون يعجبيو فرشيض
أتيد نسمكتي كان كوين الهان إنا دمسليش كيتا في الطريقة الرحمانية إنيك لافازيني خدمان زغار ماشي في ضفكم مسلاك لا فرشي ضيجي دينان الطريقة الرحمانية ثاني الطريقة الرحمانية في الطريقة المحمدية فرحمة اكزاكت امي كيف نو ينادو فرش كذا مسليش كيف إنك الطريقة الرحمانية كيا إنك لافازيني خدمان ديريكت كناخذ تيكل الخباوي شو اساكي اسكو الرحمانية الطريقة الرحمانية كي يدينو الفاني يظل كان ما إلا الثيف الطريقة المحمدية فهمك كيد وي نو تيفيش طريقة ونات الرحمانية هكا مي الطريقة المحمدية فهمك كيد وي ثرو كاع وكاع خدم من الطريقة الرحمانية بلي ماذا يغونزن غادي يستحن الطريقة المحمدية إذا استحن يا جاوا زمان داوني تاكستا قاعد هضر داك الشينيين إمي استحن الطريقة المحمدية وسنو الفن الطريقة الرحمانية اكزاكتومون يا جاوا فوالا اش قرات توافض حنا كنتقرض يا جاوا كتشيني امثا غاض السوق دايك زندي قران فوالا درنا كان مسلايا فوق بايلي يدينا واقيلا يسعى بروبليم ولكن كاين جاوا بغا الزوجين وقتها كني مي غالي هذوك ديوتين سلمت ديني فرقني سايا فوالا ولا كان قبيلي واقيلا يحكى دي بتيت استوار كني كومون يسي سيباري افيك تم داكل تيسنا وزري غالا جي لو ميم بروبليم وي اخي راس محمد ذاك محمد تدي صحهم كان ديال الجند اكزاكتومون يا جاوا وي فوالا تلميذ يلزمك تعطي الغاله تلميذ هناك المثل مذاكيني فوالا اما الناس ماذا تلميذك يا جاوا وكذا قبيلي وسي تلميذ نون وي تلميذ ديك بون كوراج ولاك شنو فودي تلميذ نون ميرسي تلميذ يا جاوا تلميذ كيس يولد كل الصوب هذا اتو زعما ما زعما الصوب يا جاوا سيفي ازريا نزول ازريا ازل في اللون يا جوا زعما تصديدنا نشوف فيسك ازولك داك نسل صحي تجمع ثاني ميرتي نشوف فيسك اونتريكا تك الصحه في الخدمه كي تخدم والله الهضور كي ساكنه في حديث ولت اونتريكا فودي كارزان والله هارك مازال جوست ساخسيني سقسين اونتريكا ما غادي تزوار سوم زوارو والسينه تاع رقيضه ولا قاتي دمشي هكا شطوح زمرضي تعاود تسمكتي ضي يعني في تمثالتني كوم كوي قيمه رفاسيني تهبط قماس مودا شغل فاه ثما شو زاكي يتوافد الوال باللي فافاس محمد اكد جديس عبد المطلب جديس عبد الله فافاس سميت يحضر زوجنا عبد الله ياكي زوجين دقي ونواس نتساو كد فافاس ميسا كد فافاس زوجين دقي ونواس عبد الله يبويد يسميس امينه يماس محمد بار لا سويت ما يلاد فافاس عبد المطلب يبويد هاله ديليس نعميس امينه يسيس بوث مثني دبوين سينا كي مثتي دبوين يعني ساعدنا لا نميد نص ساعدنا سدينا غير سيضولا نسن سينا ميدكش من سي خامن نسن بوين ثلاوين نسن اما فافاس اما ميس بوين ثلاوين سينا عبد الله فافاس محمد يقيم كذي ما سزال الدنيا كي كرا بوسان سينا يكر يروح على نتا سيتي ان جون كارافاني الى في 25 ans يروح على الشام سينا سين ثلاثة وقورن بضن دي سالن باللي يموت نسمي روحنا على الشام قضان تيغاوسي وين سنة زنزناي زنزن ميدو غالن ميد بضنا على بلي الشام الجاي كيقول لا سيري لور لا جورداني جيروزاليم وقيد الشام يميرني ميدو غالن ميد بضن يهلك ديك كوفريد ميد بضنا المدينة يرى غير خواليس دي المدينة اللي بانوا نجار ديكو يرى غرسان هذه ذاوين غادي يستعفوا ويقاذني النظام كمل دافريد على قريش على مكة ويقاذني بضن دار مكة يغال سيد بضن يظفرتني ظفرن دي إسال عبد الله بلي فينالمون يموت مي يموت عبد الله محمد الذي ثابط قماس ذا غني عبد المطلب جديس
نتا كود هذا داني ولا هذا ثرف تاديست حمزه يكتوسنن دا عميس محمد ارمد دقيق ولا شهور اني ذا الا وغور يتوفى الوال باللي اسمي يموت حمزه ذي معركه احد يوغر يموت الى في 59 ماذا محمد الى في 55 حمزه اسمي يموت يسعى 59 سكوسن محمد يميرني يسعى 55 سكوسن تما شاهو تاقي يقرن يدي سنو الفن 4 سكوسن اللي تعبط كيماس وسوف انا راني خفيس اشي مين وسوف انا راني خفيس خاطر ذمو اللي مرض لفغي ما الا نغال غير الصواف يمين فافاس محمد يموت ثم كان زوج يموت ما الا يقيم محمد يثابط كيماس اتفهم كان باللي تاعي وقورن ومن بعد يلولد محمد ما الا بار كونتر حمزه ما الا جديس محمد يمين مازاليت يدار دونك حمزه اللي مرض الفغي ذ محمد راه يقول ندير العمر شي خاطر حمزه فافاس يلا عبد المطلب اكو ديما سهله لت يزمر اريد ولا اسكواس مزوارو اسمك نيزوج جديس اكو هالا ياكي هاتو ثرفي ثلاثه ديست هاتو ثرفي ثلاثه ديست ويس اسمي سكواس ويسين الميدا سكواس ويس ثلاثه نغويس 4 يقوال ثلاثه ديست الى ولد حمزه ما الا ادى فضيو غريث محمد ذي العمر اللي مريض دنا اسمي يموت دي احد حمزه يسعى 51 سكواسن محمد يسعى 55 سكواسن ور 19 بوهور ارايلين ديس اثي دافض ذا مايكنو قبيليت ذا مايكنو باللي سي نورمال ور فوالا خاطر وين الا فافاس مازال يدير يماس دلا هاتو ديلو لا راه سكواس مزوارو هاتا سكواس ويسيني ديلول هاتا سكواس ويس ثلاثه دي تمشاهد ذ محمد راد نف يوغاريث سكران يسكواسن خاطر محمد فافاس يموت ذو مثو يجا سيدي تعبط كيماس ولا مكي ديلول سينا كين ايه ام كان ذاك كان ذي العمر تو درت سنه قارن اسمي يموت وين ذي سميس حمزه 59 محمد 55 اش راه تفهم السياقي باين ماشي نكون كيفهم من العلماء ياكي نسني كيفهم هكاكي باللي محمد اش من يوغر حمزه 4 60 سكوسن سنه روايتك توف دارن الشيمي خطر ذي غيمين قيم محمد ذي ثابط قماس شنيك جن حمزه يوغاريث 4 يسكوسن خطر حمزه يلولد ذو ماثو ما الا محمد يسقرقر ذي ثابط قماس 4 يسكوسن اذا هو مشي ديلول ذا شنيك جن حمزه يوغاريث 4 يسكوسن ثم ما الا سات تيغمار دينا غورك الوخام زمرت تفرحض يوث تسونيري يميت فهموا نو ستدير فريمون سي ان كروياب لكن قارنا لور كثيت كان قارنت السهجه ستيدينات تحت صند النظام عند زران كشو ثاني الصواف ما الا نغال غير الصواف النظام ما الا ثمطو ثاقي مثال في ذرا صغور ورقزني نسي عبد الله وقيت وفدر نتفافس محمد ما الا مثال في ذرا صغورس انسي النظام يدرفذ سكي يموت ذاغني ولا شهور ايوي انت كثمطو ثاير فنك يقرب 4 سنين تهبط سيونتيفيكمون بارلون ديجا سي امبوسيبل رحت سقسي طبيبي كي هو انا كاين امبوسيبل ديجا ما تضريك وتاكيك ثاني يقول يعطنوك ثابط قماس يقيم واقيلا وزرا على 9 وقورن يانا كاين جورنا 20 جور يانا اون بلوس بوان لا لينيا سي جوست ان كيسيون بوسن ماشي ذا سكواس ماشي شهر ديجا شهرين امبوسيبل ويتوف دار ويتوف سنارا سوا ما الا ما كان كيديروا ندير لي كومونتير سوا ما الا الدنفيل ما الا لي فون وي زرني زمرت نو خاطر انه ثني يسهر توجور تساوج نفهم ضميش كي ندو سير توجور يقدر فنتين ساكن نظام كونتر لا ناتور فهم ضميش ما يجي وقت انه يونس قصينا بار دين جا ودي وياض خاطر يولدوا فرناس وتنتجر هذه خاق ينيد جوست سامشتخت كان ما بارك جات كيما ذاك ديون تي كيسمح سهل لا صافي عندنا 4 سنين سميت تسمح سي صاك تاع مي فيسبوك اكيد فروين الان تلميذ صحيح تيما تنمرتيش مثلني ذا سقسي ويسين فات ما تصنض تمثلت النيه اللي باش تقدم كي كنفطون عند ثاني كنيكوريجي عمر ديروا لنا كيس ديك سي ربي لا عاوله عند زان كيمشي سقاو الله مسنا تسمى مشي سقارن خطر محمد الله كني يدينا الا وني ذا سي دي كا وتزمر الله وتدي فرارا ذي لي كاني
باغ اكزومبل اذا راه يمثل وركاز ديج فافا ساكو ديما سنتا درن ثمطوطي اكود يسيس الراوي إلا يولي كاكني الله ما ثغرض فهم باللي يجاز دامور اتاوتي 8 يثمطو 2 ديباس هذه ديباس اللي طاجنا فتاين كاين ديجا يعني كنا فرقنا في ديباس فين كاين ام كان هاد السوتر هذيك اتفرقضين بيتزا هاد السوتر هذيك تتفرقض غا في 6 نغا في 7 ما الى 8 يمذني قلان مالن 7 يمذنن لا بيتزا ني غتفرقض غا في 7 يمذنن فوالا اكزاكتومون الله مشي فرق دي الكاياكي يعني غطس اللي كاي كي قلنا هنا فارش يخدم تدويل فلاس ني ميتريز ميو كو موا تاكي كنا الميرات يغلب سعيد بويزري اشو الا الكاياكي شفيغ فلاس اني ذا ما كي كنا تفهمني مذانن الله يسوتر ديك اتفرقض لا بيتزا يسبع يمذانن اشو اديض كان ستانيمورن سي بار بور سيت بيرسون ما كتفرق ديكو عمر شنو يوفا ذكور يشنو الفايز تقوم يقارن العاوله يجاز دابور يكس داك شويت سيا يجاز تيدي شنو يرنا تيدا خاطر الله مسكين يغلط ايوا كيس طدات تاكيس شي بروف ان فات ايريفيتابل كوم كوا ديجا في ديك كتبنا كيس طارطون كان في لا تيكلاخ تنمرتي كيك ما يجي هو تن بار اكزومبل اثنو في غاك تيداكي وكني نقارن تيكول يتعاون لو شيما ماشي الديسان ارجو كان اظهر زول يا فرناس الزوت تليوث كسوات الإسراء تليوث كسوات هود تليوث كسوات البقرة أني ذا يدقار جو ديفي لومانيتي غداوي أمسلايا مايا غداوي 10 الآيات مايا أمي كثما قارك جو ديفي كثما تجمع غير مذانا داوي نغامك وفهم غارينك كثما كيقارن اون ديفي تو الموند غاملي ديفيرسي كامية كثما كيقارن ذي البدعة هي القرآن ستيم ماديس تزوارا غير ندا باري يبغى راني غامك وفهم غا لين كونتراديكسيو ذي زري غير كثما كيقرا ويثد كثما كيقرا خاتي لقا الداوين القرآن يقوماني مذان الداوين اما خير يبغى الدنيا روح الناس يوشينوا هذاك دياوي اشو كان اللي يقزم السريد قلع نغالد وزا ما تفاق من وتفاق مرة تكون ودينا ديال الكاستو وتفاق مرة شو وكسر فاقن اللوجيسيال كي تيك توك لايف يكتوار وين ماشي الاورديناتور نكسانو هو نو فينالمون اللوجيسيال كي نسن بوري الصحراء ما الا تسيبها درس غير كتصناد ياكاو ما بغيت ازال الدقيقه اي ندير الدقيقه كي تنقرت ما شفت فلاس ما بغيت نصوض تقرض ايته هود الله يقدر شقير هو يمدن الناس نقار مزمر ما داوي ما اول ام القران كثما غير داش قارو الا انت الاسراء سوره 88 هود سوره 13 البقره السوره الايه 13 البقره الايه 22 يعني اذا غير شقاري والقران يمذن نوك لومانيتي غداوي خير شكرا لله القران كاستيم ماديس دين الاسلام ستيم ماديس يقومان يمذن هذا كنت سكرتو سنتين يحكم الاسلام سنت تاوي غد خير زمر غنكداوي خير نغلن وذاك دياوين خير حصو مذني سكسنا قروي تجنا ذي يدير خاطر وشو لا قراك السؤال بدعه زمير دار زمان كنا حاقين سلمنا اكيد يتوفر السؤال بدعه هي القران كثما يقراك جدي في ليمانيتي بيثني ثني جالا وغوران ديلا وثني جالا داوينا ما خير خاطر لو ذكر داوينا ما خير وتجنرا هذا شي بغي ديني يا ما تي يمزغنا يا تي وزري غير كيم كيقول حوايج الله يمزغن خاطر يسن كلش شي حوايج هذه يسل ونيوفان شو سعيد بوزير كيقرا السماعين سما شمس السماعه كينا يفسنيس فوسيس ماشي ميفسنا كينا غام فوسا كينا يزري ماشي يزري كينا يزري شو من مجال الصفوار يعني ليس مثله شيء لا هي غادي ويه لي ريفيرونس مي الا كانت كيف دي قارن
في صفه الله هاي مكي عندنا زري غارنكي ليس له مثله شيء. اشو يسل يتوالي، ما ليس له مثله شيء. انا مشي دينا سعيد بوزيرين وسا شو تمشى بنا غورس لا شيء. اشو ما الا ما كذا وندنا في كاز دم ديال سميس سيفطو يقين الله هاثن بار اكزومبل وقيس انا سوبر اكزومبل يسهل ماضي غتيفهمو مزيان. ثلاثة ثلاث إما ولاني سديسين كنت مطوثيس يفرق الله كيس انت دي فرق الله يفرق سيدا كاكي اشو الا وكور ديس عندي الا امور كي تمطوس يمي انت تبيتزاتني كيفاش الساعه هي تمطوس تدي صحارو موريس دي فطو ياكي ارباني يوغال عمر شو يخدم يكسد شويه صيان يكسد داك شويه صيان يجاز دامور سمانه العاول. هي بيتزا حلاله بيتزا حلال الجمبون سبيس لي لاردون دو داند. بيتزا لاردون دو داند او تسكر. دونك اثن الحسابيس الله يغلط ديال الحساباكي. خاطر كدي فرق تكفى بيتزاتني غير ثلاث اكد مولان بيتزاتني تكفى. يمين يماس تساوي امور بابا ساديا وين امور ثلاثه ثلاث كاين ثلاث امور نستي امور تمطوثه كاين نيدات. خاطر كيقار ذاكي كيقار فوالا ثلاثه ثلاث هذا ويد سنه غاف ثلاثه حتى سنة في ثلاثة وقيك تولس وقيك ذا مور تولس وراقيك ذا مور تولس يمي سنة في ثلاثة سينا كينا كيقاري يمولان فافاس بقشيش اكو يماس تقشيش يماس بقشيش وين يموتن يمولانيس فافاس اكو يماس هذا وين يوث غاف ثلاثة اثاني بوين يوث غاف ثلاثة اثن يون السين ثلاثة بوين يون غاف ثلاثة يثمطو ثاكين يا وين يون في ثمانية غاني ذايلا ذكرنا يسن ويسعر لا كالكولات وين الله يسعر لا كالكولات ليس اللي ما يسعر لا كالكولات ليس يخدم دي زوبيراسيون ديالنا لي سوستراكسيون لي مولتيبليكاسيون تديري هذه يزار ماشي العمر راه يزار. اشو السعيد بوزري لو كاياكي غور كتنوض وتيزرارا يزرات اشو ولا يباس ورتيدي تيدي راك قدي مسلاي فلاس شوي لا عمر محمد يموت شوي قيم عمر ولكن سنين انا تروحوا قاروس ودا استكثر شهر ديالو يغال انت تيفرول نكاح المتعه انسان تيفران العاول انسان تيفران عمر يفروث اما اسمي يدر محمد اما اسمي يموت محمد عمر الخليل الله. دونك الشيخ الجوامع القبيليين يتوكسون وول vous êtes condamné à disparaître. وتسكلي خمرا نراونا خاطر نراونا ونتا كرا فوس ديك السن نحمل نراونا كون ويث كره مراونا كون ويث كره ما الا نكوني نراونا نحمليتن ونتا كرا فوس ديك السن يرنا قليه توهيمه قرأت 5 يسقسنا ياكي يفغو من دهني قارن يقبيلين كزران اسكي لنا ديتين سلمت زرنا كشو غور صوتين سلمت اشو ساثاقي اثن كوكي من امي يسغان ماشي غاد دوكلن اروح نسي غرباز تكربون نديرو غرباز دي تمورت القبايل هذا سنين ثورا نزرا شو الا نديتين سلمتاكي نزرا هذا شو يتخدم تين سلمتاكي قرو بين مزين نكونين الا لي كور التربيه الاسلاميه مين ويتغير هذه لا كلاس نكيني مدي بوض الساعه التربيه الاسلاميه نكيني مين وريت غير هذه لا كلاس هذه يفا هذا يفا بروندور دو لير هذه يقصر هذه مرحله ديال النهثه إلا 5 يسقسنا كاع قبايليين تزرى ما شويه تزرى ما سكاكتين سلم تزرى ما غور تصوتين سلم تزرى ما شنو يتكارتين سلمت هذيك قريب ولا شي مشطاح تزرى ويكا ذاكين
يتستخدم تزرام شنو يخدم تزرام شنو يخدم داين تزرام نكوني تدارتنا الشيخ الجامع اري قرني ورش وتبدا ثرصص كالو الناس وتولي ثرصص كالو الناس البدعه دونك ذا زرف نون اتفقسم غير سي غربازن اتسينيم الى ديراكتور غير ديراكتريس دي زيكول بريمير نو نكوني نراونا وقارنا التربيه الاسلاميه ولي سالو كذا قال زربو فونا ولي هنا كنوكين تمازيغت نهني غاف تمازيغت دوك لان بلي نو يا دي بارون يدي تروحوا للكونساي دو كلاس اذا انترفيان نكوني نوكي تمازيغت نصوض نوكي تمازيغت سي اكوردي الشيمين خاطر يا دي بارون دي ليف يدي روحن ناس نكوني تمازيغت لا ونحواج راه ثورا ولاد كون وين يقفايليين توث مداز اتسينيم الى ديراكتور الى مينيستر كيزان اتسينيم نكوني يزان ونحواج راه نريزان سي قريب وراونا سي نو صورة الزلزال صورة العنكبوت صورة الكلب صورة البقرة الراونا يقريب وراونا ونحواجنا راه اياكي ساعة تفوت ثورة اي قادا وتزرم ورتغريم ورتزريم ما الا ثورة ذاين تزرم تزرم شو الا ندي تنسلم تزرم وغور تصوت تنسلمت الاستواء معلوم الكيف مجهول السؤال بدعة الإيمان واجب أزول طاووس الزولا يا هو سورفتيا كنا دقيقة لامريك دو نورث راه كان نتنكر الزولا سوما ثوي ذاك السنون دمك زازول ميرسي دو غالغ كان راه ثاقيني الفاروق ثاقيني ليغيتاج يظل كان نفدريتي اللايف كريم عندي الصوضن يعني القبايل il était prêt مخلوقني il était prêt وتقرغره سميتو تقرغره قبايلي غادي كان قبايلي il était prêt غادي يسمح ايماجين دون غادي يسمح وينيز ديجا باباس وينيز ديجا باباس غادي يسمح إثم عمرت غادي يسمح الجماع ولا غتفكي ولتماس نا غتفكي يماس عندي الصوت عندي الصوت تغيوليت عندي الصوت تنسلم توثلا كوركازا قبايلي انا غديني قبايلي دون مانيير جينيرال الصوت يسمح فوالا بابا يفكي معمر الحلال ثغال ثقيل الحلال لقيت في الدار نتيد c'est-à-dire student c'est incroyable إمارة يونا كيني خاطئين كي ولت ما وتسوارا باسكو وتقرغر ضكواليو دونك خاطيك تسوارا إفكيسن ثين سلم تاقي نون سولمون أدقار ثغريني يثلاوين نون سولمون يتشيا كنت إكس فلا كنت القدر كان يقارنا كان إكس فلا كنت القدر أو ميم طو إكس كنت أيني ثميريتيمت دون لا في سي سا كي تغيض الحال ما سلا غي ثلاوين تساور نتي الشيوخ الشيخ فوالا هكا صافي مال الشيخ معزوز الشيخ معزوز وي صافي مالي ما تشغي ولت ما تقبيليت تسانكوراجيا نشتاقينا هادو غالا فينا استحللنا فروجهن وزري غير غايا كوا الشيخ الجامعه مكثوره موسى وعمر اما لي زوتر فيلاج وشو غير كاين بون يما ذكرت بون تزلا سا فاسون هكا كنا مدامي ذاكني نزيكك بون بابا تهضر غير باسكو نا جامي يزول جامي مي جامي شفيغ ديك لاشين 2 الا زري غير ياهو وذاك يزدي شفان الشيخ علي شنتير وين قال انا كنت مغارين البيطه نلفد البيطه سكرت مغارتي سان البيطه ديال القانون صندوق ثلاث فليتيد يغلا تسفر رويس الجماعه
اكزاكتومون فيك الساكيني كونو تشفي غير لو كان يما في الاستلويث يهضر دي تاكيز فريمون هكا دي توكتب وبركان سو شبحان استحللنا فروجه ولا لو كان ان يستيد هكا ثمغارثنين يما نا غير ثمغارثنين ستة جو نو بونس با اتقبل نشتاقي يما وتقبل يونس دي طيحنا دي دونك الساكيني جو نو بونس با اوسي الشيوخ الجامع كاع ما راه خدم لا ما راه تبريشينغ الجامع إلزوز الدينين أين يتوكتبنا كاكينيا سو بركانا فو شبحان سينون اوترومون دي ميم ما إلا ننثيد أقبايلي غاساكيا راهي روحن هذيك كثق الرويس القاعة هذيك كثق الرويس القاعة وذي السل يثلوفا غامتيكينيا وثنتي قبل وستركعي الشيخني وستركعي وين يدي محمد كينا الله سيارتي لوفا سيك قبايليه كاع ولاش يتوكسس سمحتي شويه الميطون بارونتيز توكسس وسروال فوالا تو سامبلومون يتغير الحال سلوس ماشي دا سروال سلوس وندا قندور شنو يتوكس اكزاكتومون يتوكسس نو قندور هكا يرفد سنتو واضو باسكو سروال يغلي داك السر قندور يترفد ذا ساول فوالا يا كوا ميرسي بوكو انكور اون فوا دو مافوار دوني لوكازيون سي لا ظيله ديال ديكرو فرشونا ثانينا اكسينا روح تستعفوار دق عليك سلميرتي يكون ودي كير نفوذ وزري غير لو الناس ملي كي بغا تجيني نغا قبايلي وين يستوفن جو بروفيت لوكازيون عشان نعطي الميرتي جمع جوا ثانميرتي كلتا في القدي شي نش وثانميرتي ما عرفتش كذا الصوت ثانميرتي يكون وين ثانميرتي تص جمع جوا شو جا نحمليك ثانميرتي كون يحمل وين لهان ثانميرتي قبايلي ملي كان بغا ديني هنستون فكاك كيف ندير كندار ثانميرتي وين ثانميرتي فين تخدم ميكيل ثانميرتي مي سوليد سي كو لا دوزيام فوا توت ما في دوليا دون ان غيست تيك توك هي ثانميرتي ديولين ماشي سارما مازال هذا اللي ضمن متساعد تيكتي تبغى تديني يفو با يزيدني قارص روميس avec plaisir ثانكالازي c'est un parce qu'il y a apparemment 4-5 mois يولي ديما mais dans le sens contraire il défend في الاسلام اثنا سي غاليزي غد لا بروشين فوا على 2-1 ثانميرت ديسكسي في لاكوين الان ثانميرت السي كذا مكاز ميرسي شويه طيب ولا نسيو ازريان اثن غورك وصوت ما تبغي ديني ثانميرتك مويه هو اونتي كلها رقديها فغدا يفنا يدينا شو خدمار ارتو مطشات سنقاجا صفي فغاك تسدا يعني ترانكيلي تيجي tu transvases نمشي نسقرنا كني فوالا اكزاكتومون دي ستافوم ذني ستافور وح كنقارن هاني طجوه يلا ها قريت لي دو تسفح طونتيكا الله يرضي الجنات هادي تيريحي هاز دي فاسون بارلي فوالا الجن تاعي خاطر نزار شي لا اي مي لاش دو تسفح نايك ما الا يتريح يساري حشك تزيدن هاي لا الواردي لا كلشي ذاك ها ريحه بيان ايه قرلا تحيد تبير نو ساعه غير الله غاجب مي ضحى ساعه يوث تزقوا حتى تتحوط تعطي غير كشويه اي ميدا تشرب بيان هذا سيلاق يونس كواغ فوالا هادي هو من الوقتيس اشويه وين كلمه ورنو يا رويسينا خاطر مثلا ضويسينا دي سو ترويس ثلاثه مثلا ضويس ثلاثه دي سو ترويس خمسه مثلا ضويس خمسه تروح دا خسار ساوي الكني تلميذ ازريان تنمرتك ما يجي والصحي تنمرتك هذه عنا ربي تحذري مني تلميذ يكشيني تلميذ يكشيني سفقد طاوس ما الا تستو فاضي ثوري قدو كي ضاعت تصقات في غدا الديني وي فكرة فنجالي القهوة نقارن أدر نور كذا في ضرب يا جواهيما ديال التربية الإسلامية. Je vais répéter encore l'histoire
عندنا لا بوتيتر وي ذاك ميم سي فغي غير هذا تسالي غير سود مي بيتو مي تحكوا ليستواغ كي بالك نوي ذاك الا نقلا جينيراسيون انو قلا كلاسينو عندنا لا اسمي دي فدار الشيخ من التربيه الاسلاميه ثقسطني وضربوهن إبان نكرد نسميك مما إلا يرنو إزق دوال إنك مما إلا بيسك ثمطوث السعر الحق تنسلم تاقي إلا قد تتبعك أنا إلا قد تيلي كندفير ورقز النبا وسعر الدروة غاد نطقو سعر الدروة دهضر دونك مما إلا ذنتيق غلطون إلا الدغوا تيوث يرنو تهدرارا سينون الملائكة elles vont la maudire, elles vont la et ben il me donne cœur ah oui il me donne cœur ce que j'ai aimé on était au lycée même الرش ماشي تحذيين الرش كرند il trouvait ça pas normal il trouvait ça pas normal. Et ben, نكرد نفرد la classe. وثنا السمانة بلا القراية. Ils ont communiqué avec nos parents et tout bon. qui ne veut على كل حال prenez votre religion votre qui a ignoré قبل العقل وتكغارا وتسلمد غارا يوراو تو سامبلومون اي بان وثنا السمانه بلا القرايه دونك الساكيني مرا نولي تمازيغت كني درنا تمازيغت دون لي زوطر ريجيون يرنو وي ذاك يقارنا كني ثنتو راهي فكانا وند الامازيغيه لغه رسميه لغه اكسيتيرا. Mais vous ne savez pas que dans l'autre côté en dehors de la Kabylie, c'est un choix. Elle n'est pas obligatoire en tant que ta'araf. Donc, en dehors de la Kabylie, tout simplement. Et c'était le cas même, bon, peut-être un petit peu même le cas à la fac, à l'université, les gens de l'Ouest, وهدرنا راه ثاروميث et ben نايد comme quoi le ثاروميث elle ne fait pas partie des épreuves du bac. C'est pour ça que nous tenons la moyenne تالي parce que ça راه le coefficient اللي نكون يسعكثنا كنا pour toutes les même تعرف toutes les langues et ben nous ثني خطين وسعينا راه نشتيين فك أقبيلي الساقينيا ثلاثيك elle n'est pas obligatoire. Oui, elle est officielle. سيانين قارنك elle est officielle, mais elle n'est pas obligatoire. Il faut que tu te poses la question, il faut que tu te remettes la en question avec Nekaran et puis réfléchir à ça parce que ولاش تعرفني encore une fois تعرفني كي يقلن obligatoire يقلن سوا ديزون تثليث تنسلم تاقي سي il faut يونا ذي خمم قبيلي الساقينيا il faut pas que il va s'arrêter juste رويني يمارس ده الدار الشيخ إلا قد يخمم إلا قد يستخدم اللاغيس. Tu ne laisses pas, tu dois pas laisser des choses des futilités, des bêtises, parce que j'appelle ça des bêtises. Sinon autrement dit, l'art tout simplement. Voilà. سنميرت طاوس يريد إذن مالك ثقلتيش ثلاثة زولا مالك ذايني قلان مالك إلا قد تصيغ صواد نينيك يفو اكتيفي لو ميكرو فوالا وي دوريت صوت كوا هذا كذا نسلي كارز الزول سنميرتك وي وغلا نوتر فوا ما كان كتسمك يا خما دي بواسا شاكيتا دويلتا في لي برومي زابوستا دو الإسلام المرتدين الأوائل في الإسلام. أما عبد الله بن
وي تخدم ديو تيكت مي فو فير رابلي كومام لا جونيس هاكي عبد الله بن صالح دايما تعاودها فوالا ماشي حاجه انت طاسي قلان انسخ محمد وزري غير اسكو يفاق ديال الاسلام اسميك تعيشي محمد ولا اسميك يقموت محمد نو اسمي يدار ديال الوقت محمد الا دا نسخ فوالا اكزاكتومون سي ان ديتاي فوالا يبغي يوان اسمي خدم ليكسبيديسيون لا مكه غزوه مكه فتح مكه يوغال دينا يتسلكن ديك ماس ما كان عرقنا كني يناس ما معلق نقولات ديال الكعبه الا قاتل الناس ماش كونطون ديك جوفار الكعبه كستسمع ميرسي فوالا ديك فازرا خما دي باسيكا تدول تاكاو نخدم بور في رابلي لي كابيلا الزر نويدي فغني دينا اسمي قلا محمد باسكو فانا يشوف دارت نو تخدم ديكا واش كو 2022 نغالد خاطر نتابع شغل انا غرس شحال تيكالي نغال انا غرس نفدريتي جاو نتابع الموا دافريل 2020 سميك بدا الكونفينمون يميرني نبدا السيريده في فيسبوك اكزاكتومون فوالا وي ثانميرت نوني ثانميرتك يا هو ثانميرت مالك سي كذا مكازي ثانميرت ولا كل مثلا ثانميرت نون اوكي صوبيا لعنيك يا هو ثولد ديال لي كارون كساون ثولد كرواني لو اكس ارجوكم ديال لي كارون ثمانية كساون يويدي فايا هو ارجوكم وي ادك في الفوطو نو وي اوكي ثانميرتك سي بون واجي تروفي وي ثاني اوكي ثانميرت مالك سي كذا مكاز ثانميرتي ثاني هو الغروان ما الا ديني مكرا ارجاك اكسلك هو صوبيا هو صوبي يا نوفانات ثانك سايكو طاوس مالك الفضاء ديني وي ياك هو يظلي دار له كان تاكيني يظلي وزريار كيني جيكوت اوسي وذاك مره يسقداش امجا كما ميهوب وذاك ماريا ثمرو كيثني اوسي يظلي يولد يمث تكض ثغران الشيوخ الشيخ الجماعة موسى وعمر ما بغا وزمرنا راه دالين يظل يولد الشيخ يون الشيخ المستغني غير ميهوب زرير يرول سي كاريمون ذي اللايف ميهوب يقرول il ne pouvait pas justifier انكرتناك il était question ينكر كوين دي توبدر ماريا القبطيه انكار يعني يقرص يميهوب انت ميهوب يسنيف نتاعو يقرص لقد يتفكر السند يتفكر السند ينيسكا داث ينيس لا ينيس عن ينيس لك صحيح مسلم صحيح بخاري ينيس موان كو الدينير بلي وكيني الحديث ضعيف خاطر الناس يبذر فينا محمد ميسينا وين الناس تروح تضربه في العنق استدير تروح تشوف وينك يا وين قاعد يديكش من هنا الناس توظف باسكو يسوبسوني بلي ماري لاكوبت لا couché avec quelqu'un d'autre j'imagine لا كيف محمد exactement la trahi après الناس يميقروا حوينا تولد يعني ثقسط مخيث لا ينيس يمقدر وين الناس فوالا ينيس ميثي ولا يولد بلا السكس ça veut dire qu'il ne pouvait pas il était castré الناس تولد لا فيولونس الناس تروح الناس ديريكت محمد يلا ديزيني كوم كوبابلي في كنيسه بلي الانسان يخدم اش عرف فهمها السياق اش عرف فهمها السياقي ايمي محمد ستيما دي سيف كند اركاز يسمى تيدسي سميس بلي اسي توكسو قرو اشيمي خاطر الانسان يسولين تاديس يتاكليتين ماريا القبطيه اش عرف فهمها السياقي ذايني محمد ستيما ديس يستعرف بلي ماشي دايلاس ايمي يدي يفكن دركاز الى قاسي توكسو قرو الى قام ذناكي يشكا وين سيكسنا قرو اش عرف فهمها السياقي محمد الانسان تيصوض غير ذاكي يستعرف
فهمغ باللي محمد يستعرف باللي ماشي دايلاس ماشي نستدي ستني هي رنا تسيدت ماشي نستدي ستني خاطر اللي مري نستدي ستني تيلي عايشه تيديا فسكن تمسلي فلاس ثورو حفصان ثورو جويريه ثورو زينب ثورو حبيب تيلي سكن تمسلي غير في الراونست Exactement, ouais. محمد ويتسرورا. C'est ça, c'est carrément ça. Donc, il mérite de nous ralentir l'écran يتغمضك ويتقرر يقوى هذيك الشم ورقز في المطوط يرضع الكبير يرضع الكبير ويتقرر il va pas aller plus loin. Il y aura sincèrement je ne peux pas imaginer parce qu'il ose, parce que la famine je n'utiliserai pas ce mot-là ونستخدم راه اللاغيس ونزمير راه غادي يفهم بلي اركازي ما ريكش ما تمطوثي اللي يخدم كثي ذاك ونمعينا رانا في ذاك ورقب راه وقبيلي نغال المدى القبايل كو وريت تصاوضارا ستادير وريت تصاوضارا في ذاك المحال دونك الساكينيا nous décidons aussi dans d'autres dans الواعظة je pense الواقعة ماشي الواقعة في درت واقعة الحرة les femmes qui ont été qui ont يقرفدن ستاديس plus de 1000 دونك ثيلو فيا كيما رانك العهد من محمدي إلانت دونك الساكيني وي أقبيلي إمارات ديالي غادي تدافع في نسلم تاكي غادي تدافع في ناغي الشيوخ هاكي ومزميرنا راه دالين tout simplement parce que ils ne peuvent pas وزميرنا راه تدافع وزميرنا راه ils peuvent pas nier parce que كلشي يتوكتب كلشي الا النصوص كينسن كلشي الا كتابينا كينسن دونك اديالي ستيما دي سي هذه نكرايني ايني نوثني غايني محمد هاكي غايني الصحابه هاكي غايني المفسرين هاكي يكتبن il ne peut tout simplement pas يقوا سي امي ظلينا الشيخ يصب ديريكت il ne pouvait pas aller plus loin داين فرحيتي يرول et puis ce qui est bien ديال اختي كان جوست وذاك يسنك كان لي زيكس مسلمون وذاك غران كثير القران يظلي ثوراد وذاك يلان افيك ميهو بثيد يعاونن روحن كوين داك المصادر كوين داك شي يعني سنتد باش تعاون باش يسقر غير سعيد بوزيري يسقر ذاين راونا واش نتسكلي خماره اكزاكتومون ذاين ولكن ونزرا ثورا يغرا يزرا بعد نوثني يزدف كان فود يميهو باش يعني زدا كل مصادر باوين الشيخ يصب اللايفيس ديريكت صغير انا كنا شو المراجع ما صديو مثلا صحيح البخاري صحيح مسلم مازال وانا ثورا داك تسرسغ البخاري الحديث البخاري صحيح مسلم اصح كتاب بعد كتاب الله البخاري زين ونيد المرجع ونيد المصدر ونيد اسمي سيد الدليل ونيد البرهان ونيد الحجه صحيح البخاري شو استقسي ذواقي اسكو اي سني اين كاين اللي صحيح البخاري اصحى نقول اصحى راه اثر واستقسي سوالا مي في اللي سني يبغاني يتلعب ذاك باللي نتا شدني ولا نطيح يولد هذه مسائل استقتول ثوالا ميز دكرا استقسيه كيني اسمي الا غير كل عندي صحيح مسلم يصحى وري صحرا اسقا قام تيازيط ميدا زدني ماذا سني كتشيني انت غيسقا بيراتي دي نطقنا ايدي قرا ذا سني ذا سني اللي ما نتا مشاكني اسقا قام تيازيط يوغال ميدا سني بيراتي ياس القدر هذا ركز يسند يمسلاي ماشي كحوايج راه
ميدا زدرنا استقسيه كي اسكو اين كويلان دي صحيح مسلم يصحى نغوري صحارى يقيم يسقى قام تيزا ضا صباغ هذيك فاش قام يتصباغ الشيمي خاطر يخجل من دينه هني قارنتني يستحس دينيس تيمسح صالح علاش لينا يا هو ميديولي شفي غير ميديولينا كني نهضر جوستومون في لي شيعيت في لي كورانيست في لي كورانيست تولي يمكن القبايل نكوني نوغال سي كوم لامسون تصنعت ستادير غير ثلاثه ياكيا نوثني ديجا كوي راسني مستفهمنا راه يمكن جو برون توجور كوم سا لي سونيت لي شيعيت لي كورانيست نوثني ديجا كوي راسن تميوثن وتمسفهمنا راه افوالنا ربي نسن كل ذاكي تتبع أمي غيال تتبع ولا أما كرارن أمي غيال أما كرارن فوالا أما غيول يسعى القدر ان توكا بور موا دونك ذاكي كان تولي لي كونفلي يارسن ذينو ريق بالعقل وذيك كثوه كتشيني يا قبيلي يارسن تو غلط سي اون ماريونيت كورانيست ان كورانيست تماثلني انواع محمد سي القران كاينك تستقسينا ماشي تستقسي سوازاليت ماشي سوازاليت ما يلكش ذا كورانيست تمض كنس القران تنفذو سيتين مزين سيت مشطوح ماضي فازي فدري انا ويد محمد سي القران وتوض غير انا سي تقسين اني يدقرنا كذا وندقرنا كويا امشي تزلط سي القران امشي فدري تحكي في محمد سي القران ولاش دونك ان كورانيست شو يجمل يخمو كورانيست زدات انفيرسي ماكي اذ يوحى ربك الى الملائكه اني معكم فاثبتوا الذين امنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب يرنا وتقيم كان اللي تكذب بولاون اش قرنوا فاضربوا فوق الاعناق واضربوا منهم كل بنان لي زيكستريميتي اش يخمو كورانيست اش يدينو كورانيست افيك سو فيرسي ربي يقيني كاي كورانيست ذا وحشي ما الا ونتمسلي راه في محمد فربي يقيني كان شوف تسمن انا نمسلي هذا ذا وحشي ذا الوحش ماشي غا فين يدير لونيفير غادي يدير الدوني ثيك نوان نو تمسلي في وحشي ان باربار ان كريمينال سونغينير اش يديني غطوسو قرا وقوم يقروا في الفيرسي ماكي يرنا الساقه يجز من السريد بيرات روح تضوني ذاك تروح تطب واش تاع غورا بيرات يعني ما كيدوري شنو يجز من السريد روح تضون الدنيا ماشي كاع تضون غورا السفايه يرنا ما تاخذ التفاسير ابن كثير اثر زينك نديران سوز كوين نديران سو فيركان وزاش من يستخدم التفاسير ديك ولا سوا دي التفاسير كي نسد يعني اش من يستخدم التفاسير غافين يظهر وريفير فرابي دونك او دوسو دي كو اي فرابي لي سور تو لي بو دي دوا ابن كثير كيقال فرابي لو كو على لا تيت اي كوبي لي مومبر دو كور ها التفاسير غير يدسوز كوا انا غير يدسو فيركان يون ولا شو التفاسير يعني كيقرا داكي لي جون معركة بدر مي تزرم جبريل يروح 500 الملائكة تسقيو التما ميكائيل يروح 500 الملائكة تسقيو التما والسيف بوي يجري قريشيا يوالي كي قالت لو جور دو بدر لي جون بوفي ريكونيتر لي فيكتيم que les gens avaient tués par les marques d'épée infligées au-dessus du cou comme s'ils avaient une marque de feu معجزات معجزه وثت الملائكات زمتي قراي الملائكات ايش قادر بالملائكات لارونفور محمد يوراسو فيركان غافوش بحال يمكن يجمع دومونداي وين المعجزه واش ضرو نتا ثورة واش il n'y a plus de معجزه alors que
وذاك لي ديفونسور لي غازاويت باغ اكزومبل يا اخي نسلمنك ils sont maltraités on va dire un peu partout dans le monde كنا نولي la réalité les Ouïghours les Rohingyas et tout et واش اللي خدم على المعجزه نو فوك نتاس المعجزات على ليبوك يا المعجزات ولاش المعجزات اون توكا تاكي توفدرن ذي الليس مقارنة زينب وثولا راه الشق القمر وثولا راه المعجزات وتضفير راه الجرام باباس تفغاس اكوي محمد افريد مع تغرض الليس ثمن زوت تنو مقارن زينب سمين تيدي حضر تختار ما الا ترولا المدينه غتقيم انت تختار الكازيس تختار الله تختار باباس الرسول نو تختار الكازيس تقيمك هو الكازيس الور اور فهم غير امك يلي سوا ديزون يلي سنخديجه ماشي يلي انت ماشي ديك تسارو امك ثاقي قارن دي يليس وثمين راس باباس وثولا راه شق القمر ويسبو كارثر ماشي كنا الدنيا البركه يصبركث قبيليت وريصبرك ترى محمد سكسو دوكسوم دكوخا ما تولي المعجزات اشو ثورا كي كنت اللام ذاكي تزمر ما تروح مع جوجل زينب بنت محمد غرت ما شاهو تسمي لا ثمن محمد او ثومينار يرنا اشو يسوها من يسيساكي محمد ثلاثه ذيك ست يزوريثت ثلاثه ذيك ست ومثلا اسما كنت تي طاحت ما كند اللوفانات خاطر ميرني تمتات نوارش مالين يسميتو كذا مزيين اللوفانات مالين واش قسم زوارو تمتاتنا خاطر هكا ولا شكون لي فاكسين ميرني اشو تي كذاكي فدت نرنات كمات في دار نزوجت اشو يزوريثت ثانكاروث فاطمه اللي تقول بقارن فاطمه ستة وقورني ثرنا ذفيرس ويسوها مرا وياكي ودي قرا شوط يستقسينك وياكي امك ثاقي وثومين راس باباس يرنا سميت وطف ورقازيس ونوم يقارن ابو العاص ناسي ساكن ورقاز نينس اسميت يطف محمد دي بدر جوستومون دي معركه بدر عندك وسط سميت الملائكه السيف ذا شو تخدم شكاز الفطان هذا شو خديجه يمكن تسوتر ديك هيد سميتي لي سونتيمون زرم محمد يحمل خديجه كي توفد في الاول الساعه شي طوم سياس نشيط خاتم نشيط نسلا كي شكاز تد يمكن تسلك ركازيس ناس ظل قصد محمد ميغوالا سميتها زرارنين وريفان دا شو كي سان بيجو يمكن خديجه دغيا يسرح حازد يوض كواليس يورقز قليس وثمين راس باباس زينب وثمين راس محمد تزمر ما تروح مع جوجل تسالي ما يكون يداون دنيا يوراسو بركان غافوش بحال ناض لك باش كيديفا في الاول يرنا دي مدوكالي سيتي غنسغالي نتي تسكوغيو السادس نمشي كني يغال تخدمين فوسكوش ثقيمه كن ثلوى يغال ثموت هذا محمد تينطل يانا غني ذا تينطل وتينطل لا دي ثم قبرت كين سلمن ينطل دي ثم قبرتي مسيحيه رحت على جوجل اروث زينب بنت محمد صار مشات تغرم في الناس عندنا المعجزات وكي كنت تزخون كنت مسائل المعجزات شو المعجزات الا ثاني اللي سوت ولا رشق القمر ازول فردا فردا ما ميكروينك ازول في اللون ازول ياك هو انا شوفيتك ازول كشيني زول في الاول كاين والله نبغى نفهمها بروبليم كاين الشيعه يدسوا لنا امك يعني قيوت الجهه كاينين العشر المبشرين بالجنه جالسين الا علي الا عمر الا ابو بكر الا عثمان
سي الجهه النظام الى الخلاف ذا مقران جالسا ابري الموت ننفي دونك ما الا مكي تقارن الصحابه ننفي ابري الموتيس مخالفا امك يعني مبشرين بالجنه خاطر الا الخلاف ذا مقران لحقنا الموت لا حديث الجمال ذا لابل هذا كاع تفهم باللي ولا شوي ولا نديك سنه المعجزات. عند عائشه قد ابو بكر عثمان حرف علي كان قارن الوارث الشرعي ننفي باسكو فاطمه اللي ننفي ابري اشتاقي كلي اكيني مبشر بالجنه ام حسين نوغن وزل النظام من مي على فان سان الحقيسين ثقي سي با لوجيك يمكن شو ولا سي با لوجيك سين النوغن دونك يا يون يظلم يون يسعى الحق وما الا غيديني ذي الفتنه ما مساقي العباد ما راه غلطان ما راه او كونترير العباد بوساقي ما راه غلطان ومواوي هو لنا راه نفي دونك سعانا الحق وتابعنا رانا وتسامنا راه اش هاديني دقوي كذاني باش راه دينا دقوي ذاك نيت يوالا نرنو خلفنت خاطر ميوكاسني قراي تلا حدث السقيفه سي جوست ابرين الموت ننفي تلا حدث الجمل عندي ذي السفن اذا من يقزلن دونك يلا ان بروبليم كالكو بار تقيما كان دي معركه الجمل الرمز معركه صفين اشو كذا كلي ضرق الله عنهم الى قون مدفدر دي مليون ديك السنه مذوينين نغانا مذوين كني يموتن رضي الله عنه الى قا ندفدر الى قا صار دار ضد فلسن فوالا الور ثم شاو تلاقينا ولا وين يقربنا وزري غالا غابريا كنقرب اكل ولا كاين وين يقرب نشطو على لوجيك شوكا كاين الشيعه ارجو سختارك بغاتي تموشوها الشيعة ثرويكو وي ثروية العجب يعني ذاك هنا الشاي هنا المادي لا اللوفن يتعاسث الشيطان ما لا يويثي ثيوغا اللوفن ماردي فاسيطا بوط قماس هذا يويثي وغا خاطر الشيطان يسير نضاد ثيعقل باللي ماشي دا الشيعي ثيعقل دا سني السير نضاد غادي يويثي وغا تموشوها الشيعة عبد المطلب والناس ابي طالب يصوت محمد اسماكن وفندوق الساري ما سيفكي كي عبد يسيبورتي فولونتير عميس ابي طالب باقي نسن كاتي يصوت ضيف أتصغر تموشوها الشيعة تغرض وينات عبد الله بن سبا لا عجب رحت على جوجل خدمت حكاية عبد الله بن سبا وين ينغان بارمي لي زاساسان عثمان بن عفان اتوالي يرنا ما تغرض مزرويش تفض وقدني كوين غان ابارامون فيغنن دو بيبري 5000 personnes qui ont été accusées du crime de Othman. 5000 personnes. Il a قد شوفوا واقي 5000 personnes يقنغان 5000 individus يقنغان عثمان بن عفان. سينا واش يضران لي 5000 personnes هاكي ما ثغر ما مزروي اتسفم خدم ناس لي زومياد اسمه معاويه يخدم سن شاس الوم امنثيه شاس الوم لا ذخيخ لا عجب اتغرم مي فريمون تغرم لا عجب مي فريمون دل ديض كاين الا وني دل ديض تكتفت لي دو فوي اولا كين القتل قتله امره بقتله تلاقي مي لا تسوليني لا بلاج دون اون باج tu peux le souligner une centaine de fois
قتله فأمر بقتله قتل شاسالوم يرنا مثلا اياكي شو سيدي السفقانن تاكي دني غي طاوس تروح طاوس واقعة الحارة لاني 63 دو ليجير اشو يضران دي ميدين وكي بار لا سويت وي جو لي لو لا عجب يتوفدر باللي نزك محمد يزدر ذك ذمن كنسلمنا كنت نسلمين لي ميدين واك لي ميدين واز 3 وسنة و 3 وظن نكحن ديك السنة كزمن ديك السنة نقن ديك السنة 1000 نيسونس ابري ليفينمون ياكي تقول مقال واقعة الحارة اني غاون سندي ظلي ني غاون الاثنين دا غدي كان لا دوني ياكي 1000 نيسونس 9 mois ابري ou tu peux la multiplier par 2 par 3 par 4 par 5 دافض شحال تيلاوين فايت وكسر خاطر 1000 تيلاوين يقرفدن ثاديست تيقاد يلان دكاكورني نسيت وجدت ادرفد ثاديست اشو يراست اطاس تيلاوين نظن دي فداني قارنس تقبايليت دافض ورلي ترى دكوس نسيت يوث لا هاث مقرث ثفاث يوسنتر ذا يوث هاث تكفى وسنتر ذا ينس دينا كان يحضر دا تنفذو نفذو وسنتر ذا ينس وثرف ثلاثة ديست يوث هاث سلا ديك السن وثرفي ثلاثة ديست الصافوار انسيني عدان هاث تخدم لي فوا بواز دونك هذا فض لي فيكتيم لو نومبر دو فيكتيم وري قيمارا غير ثيكا داكي ديورون ارسال في التلاوين كي ديورون اتفض اكثر اتفض زال 5000 من 4000 تلاوين يفاقي توكسر اشو جرست 1000 كان يقرفذن تاديست العاره مساريه دونك يرنا سينا كاين دكرا غاس تقسين اني ذا الدين اني ذا الدين وكذا كي يديروا لنا 1000 ذا كيلوش اني ذا دقران روح سامزروي روح تغرض التاريخ انصر اني ذا يكون دقران وغال ناكل لي والي وغال ناكل الاماره وغال ناكل السيادي وغال ناكل السيدي وغال ناكل لي بار لا سويت انف أدنى سالي بالكا نورماندي أما تقصتني أما لو بريشنيك خدمة كني الشيخ كي أيا فينا يستقسني يماس ندث باباس ثروين وين ساعات وين هذا قبيلي ديريكت الناس وقيت باباك ضربوا باباك أزولا بالكا نورماندي أنا شوف يسك بالكا نورماندي نو واش توفر ولاش فلس وصري غير يثما ما ما درنو ما والت كار طاوس مالك راه فضحتي درنو يا كوم دابيتود قبايلي الساقي ماري يسلك ثيقيني إلا عجباكيا إلا كتابينا إلا لا غوليجيون إلا نسلم تاكيا وعلي مغارا وزري غارا أمك اسكو يستخدم اللاغيس ناغي وريسلارا ناغي ما يروح كني غير الشيخ الجمع يسل مي وريد سيارة ذي فهم ناغا ذي فهم داش يزدي قار الشيخني الجمع إما رد يوض أرغورنا ولي سلارة يمكن سي لا سول مكاديني الحاجة ولا كويكينيا مازال يتدفع عنا في نسلم تاكا يتجي تقبيلي تنسن دو كوتي أنا غور مستقسيت وي سي سا أنا غور ما هناك اللي تستقسيت كراش دا تستقسي الناس شكل تساوي سعيد بويدري ولي كان تبان لي النصوص غا فودمي سا وتبان لي النصوص وتبان لي لحية غا فودميس وريبان هذا مستحين وريبان هذا كيزاريس تقول النيس
لي فوتويات هذاك هو جو سي با انا ملي كان ما تبان الحياه غافوز باش نقول تبان الحياه تقول نيس عرفت نصب شي طوش بعدا تغمى شي تحس تغمى شي ناكل سعد تغمى شي ويا وليك الجاي كانوا تساون ليك كدوالين النيه تقولني ودك صاري ولا l'innocence à l'état pur الساق l'innocence à l'état pur كارلين ايه وي كني ثقاري مع في الثلويث من يف بنادم ديرس دو طون زاوتر كو هادي تسرو توت سافي هادي تسرو اي ساكيني بون نتسرو باسكو ما ولي غيما ما دينا غيما يمكن ديني هوروزمون ايثما تقدرن ولتماتسن تقدرن يماتسن تقدرن تيلاوين نسن تقدرن تنتفكن تنسن القدر مي ما ولي غيما قبايلي الساكيني هذه قبليني قبل على العقل في قلت شروري ناقي مرة يبخي خناقي يطص مازالو ديوكارا الساقينين كاين زدينا سينا غاكويد روح تغرض روح حوس نادي ندي ثلا تيدت اسكو العقلي كذا قبل اون طونك هومان إليك هومان اسكو تقبلض امك تقبلض ولت ماك ناغ يماك elle soit traitée qui la religion ياكي نقبل غاري ما كنقبل غاري نكيا كنقبل غاري ولت ما كنقبل غاري يجمع اوسي كنقبل غاري يجمع وقبل غاري فافا هذه روح ذا اثوث نصنقرض قبل غاري تاكينيا je ne suis pas féministe وقبل غاري وسي فهماني وقبل غاري افميني كنقبل غاري فميني هذي حقار ولتماسنا غادي حقار ثم داكلتيسنا غادي حقار يماسنا وقبل غارا ثمطوثنينا وقبل غارا تقبايليتني اتحقر وسي سي دون لي دو سونس فيك الساقيني قبايلي الا قد العقل صار غورس هذه حوس هذه فهم هذه ثنا كني ثقاره ما كني دينا يظلي وينا قبايلين نكرنا براتيكمون لاصليس ثنا يانو يقول ذا المثل يا غوايني كني دينا كمثنا غاوا يتوكث بركان فوش بحال مي دان نوت كوتي انكار ينيك توكث لكن بركان سو شبحان فك سي ان بو مكادين قبيله مساكين طار نتساكو روح نتساكو tout simplement voilà donc merci beaucoup يا وانغما toujours un plaisir دنسل toujours un plaisir وين يدي فيك نفوذ تكون ودي تساك نفوذ تكون ودي غير نفوذ ديال Exactement, donc j'encourage, oui, ديك مرة لا نقرا 200 personnes. تكون لي 200 personnes يدي غير نفوذ هيك نيفو يليد الناس داك المولود الناس شويه اللام خاطر اللي ولاش يكون ارتساض شو راه يدين. Exactement. Puis زوزرث essayer aussi كونوي تقدشم essayer même si ماشي سود منون ماشي essayer تاوي لا بون بارول زوزر مست السلم ذم كسوا يوراو نون يويثمث نون اي مولا نون aussi ça m'empêche pas الساقين الا وياوا on aimerait ça avoir beaucoup d'autres ayawa دي ثموث القبايل beaucoup d'autres ثانينات dans des القبايل فوالا يا جماعه ميرسي بوكو تنميرث طاوس وزي غير عسيك عسى دينا تبغى غلا الدنيا اول
غاد حبسه السيده كي سينا كينا دوغال ما الا هتا فرشون ثاني هتا ديالي ديك السنه ساكي السلامه ما الا ولاش دوغال عساك عسات اش كم يروحنا شو تسو Tu voyais que Sophie Lina j'avais un lui بعد غير par rapport à ما كنت تقارض شقارو والسوايضي إليزي مام كابيلة داين قومان أي غير خطر أغنتن ممي بوينت سي أكاكي سي سايتي توجور كوم سا خدمن ديال الخطبة تخدمن والسينارة لا أخن أريتيد استقسي ريبونس ورغنا ثنومي لي ديبا أم صباح كيما تصيدا ويناث الأوفير كين داير دينيث اللي ويناث جاك لوفو لا ميثود جاك لوفو هي ميثود كريم أقبيلي لي ميثود نسن أساقي قبيلي وستي زميرارا أقبيلي نسيم أستيرول سي بور سا الشيوخا كين نطيام إسكاكناكي وست زميرنا لي ميثود كين جاك لوفو أدروحنا دخدمن أستقسي ريبونس أي غير خاطر زرنا توطفن تفخت داير مثلا محجوبيني تونسيني غارقن ليطا فرونسيز تغارقيت بارابور سي بروبو هذا شو يصوض رميتي يصوض على حيط جاك لوفو يغي يبدا تدي تانسولتي دينيغري سوا مشكني الكل هذا وين مسنن السناره اللي دي بايكي فوالا كاين سقسي غيدار فو سقسيني اكزاكتومون كاين نو ادر كوين ادار واتا غوش سي بور سا وزميرنا اداي ادروحن ما روحن وما روحن دروحن ستينا كني كنا كثين سيمان نسيما كثين سيم تاكوز دن سكسارة ديني هان ذا غد بويا ناد لا بي انتيريور اكيد نوفا الجدودنا اكيد نوفا يماثنا اكيد نوفا جداتنا تيماجين يون يغرا هذاك دينا كيدو فيغ جدا كني ما سيغي مثلا داك يدور ولا غير وزري غير تروحوني لي نوروني دي قيمن شي طاحيد جات نسيه مثاقي تكمين ما نسيغ يون اثني كيدو فيغ جدا كيدو فيغ يما الوغ زمرنا راه داين دايور سين الصباحاكي زيتي وين دار جاك لو فو ils ont reconnu la méthode de Néblick c'était pas enfin انك نفس ندي هضار c'était pas normal c'est pas logique c'est pas de la logique وفاني ما ننسن معنا سي وزميرنا on est musulman c'est vrai que qu'est-ce que tu dis est logique mais on peut pas أثن وين غوري تقوذن أدوضن ينسي من يجي وساق وزميرنا شو كان صباحكي جاكي صارويس انتي مشوها نضحكو تيمبوشوها Voilà. Alors, les méthodes de Gentura, elles sont dépassées ainsi من c'est أوغن تنومي بالخطبة أدياير أديهجير un discours مي لا تدم ضد الديسكور اللي غتديكورتي كي ماشي كنخدم نتورا وزميرنا راه ils sont pas capables هذا نهي تنمير تاع فيش صغير أشينا تنمير تنوني تنمير تاع سيكاسا سمك تضيد صباح كي جاك تموشوها غادي لا فونتين اثني صغار واش اللي خاصه ديني يقول من ما يلي بنادم يقعد يفهم الا قادر تحكوا الكوربو لو رونار لو روزو لو شين تحكوا لي ليسون لو شاكال هذا peut-être تزريد يجوا ils poussent les gens كم اسند من الخوشي بتاخذ القريه تمشي صغار عندي لي بريمير نحفظ مشي نحسب اي مضى 10 سيدي خوشي بتاخذ القريه ارديني بغانا داك صيوضني مدانا باش تندفضوض اسند تفهمض لي تكست يقران ذا شو دي المانس الايه يجي هذا فاش يدسبا يدصب اي غير يدصب وفي غور يدصب يبوس تورا جو بونس ارديني لا تدون أدسن أغدينين أدفع الخشيبة القريسات لي زيماج فوالا داك خشيبة عائشة إيماجينا إنها قد قارن خديجة
تسعة 40 50 محمد يساف 25 يرنو اكيد قارض جو ميتري ما مان سور لو فو قارن ملي بلي يسيسني يدسع خديجه ماشي يسيسن محمد بيسك يوغا شحال تي وين ويا يونو وتيد بديرن يسا يدس الداريه ابار اسميت ماريا القبطيه يباريك ميم فينا يشوكيت ماشي دميت الور خديجه تجد صافي ايماجين ما تكالكولين عايشه 9 سنين نو وكذا قاعد ترقي عن تورا باللي خديجه متسارس 6 سنين 9 18 سنه 19 سنه نزيدوا 10 هذا سيرنون 10 ملتي خدمنا هنا لي ملتيبليكاسيون نسان كاتنيكو هذا غد خدمنا غد قارن خديجه سميتها فوالا خديجه تساعد قشيشين اقبيتي محمد ديجا الى في سي في الوغ ساعه 4 ثلاث قشيش يدير انا نوزر غير ما يسال تزوج خديجه سين يرقزني كنت تزوج دوامك تزوج كد محمد يونا امزوارو يفرا يزد ويسين يموت فوالا صافي 6 سنين سيد زينب نباش ابن زراره اذا ستيديجان فوالا صافي ايماجين ايزافي كيلاج اسميت هذه تولات 10 سنين 8 سنين بايك 11 15 اما زرا انت كني ديك تمقرات عفايت زينب بيت تمقرات زينب بيت تمقرات فوالا سميت موت لافي دون لي 28 ans à 29 ans بباري ساعه فوالا صافي ولا يخدم منا اي هو لا 7e لا 8e année de l'Égir اديف باللي عائشه ياكي تسال يوغي 6 سنين يكشم 3 سنين فوالا تخمم لا كومباريزون كاع يسيس محمد هاكي خديجه مشيت يوفا تمشطح سوا ديزون على الهجره نسيتو ام العاول اللي تخدم ام القسمه ني فوالا وفان القسمه باللي سافا با وست 8 سنات تيستياثا تاوي صاربا ايتو ادف تخص لابار ناخذ زاد لابار تو فوا كي ما تفهمن الور ما لا فوتو باريو ياكي شوف عطاريون انفاس تيخرا تاود الذنوب تنمير تاع سي كاسا تنمير تيك مديس فقدن لو ناس روبيل اثنو اول تقرا غورك تنمير تاع يما هو تصيد وتمثنا ميشنا لا فوتو جي ماركين شوز بون زرا بلي تاقال نسري ديما هو تاع تعرف داك جي ماركين شوز داكي تيك توك تقسمي كوماسون مسريه في تنسلم تشوف اننا داوري كي فيمينيست داغن فيمينيست سيتادير زادا مي كي تنسلم ثامطو ثم كيستضرا با شاديني فو ميو اتر فيمينيست كان راسيست اينو كوم مومو يسيناني ثمطوط ناقصة عقل ودي مومو يكزنزن اثن ثمطوط تتنزو ديال لاسيري ثورا ثمطوط زمر تروح هذا تدعى كومي مارشانديز ثمطوط ناقصة عقل ودي اكثرهم في النار يمكن السلمى إلا كان ثوثرت محمد كفاك فوس تمطوط كان يتنغى ثمطوط وحرام وذي با شاون دنيا فو با يطال كومبليكسي ما تسلمى ولكي فيمينيست ما إلا نناد بلي تمطوط وثلاثة أمشي دينا محمد هذا صدي دينا جو سوي ان فيمينيست جو لو سوي اي جو سوي فيا تنمير تاجما جاوا تنمير تاع الروبيل تنمير تاع نسني لاقن تنمير تكشيني اثمث نود سولي غارة سرفتي دايني إلى ساعة شغل لقد كرا وزرا غير هذا فرشيض دي ماريكان هذا يوكي يزمر ديالها سريد نغتانينا نا كريم وزرا غير ونيلان ما إلا ولاش هذا رزقال دنوغال أما صغارين أما صغارصنا دنوغال إيه يسمى كون يحمل وين الآن الجغاون السرد اللي سار رزقال سعيد بوزيش يخدم الكوخامي وفاس كوخامي واش دارت واش الان الناس تلونيس سار مع الشيخ الجامعة وليت موسى وعمر هادي تعش التساس خرصوم شويط هادي السفقد ديالي ديني كقليد قد الشيخ تدارتيك
يعني غادي يصفنطز في اللي خاطر مود يصفنطز راه في اللي هذا تيسخا الشويط الا قد يلي الشيخ كي تدارت الا انت تديت ولد موسى وعمر الا ود يوفان ثيوض ولا تو تيغري ديالي يلا غادي تمسليس وصفنطز ايوا كنا توريث موسى وعمر ادوثنا هذا قرن تزيبا خاطر مير ما تيسوس فنطز هذه خاص اشو الساقي ميلا تسوسم الساقي تدريض مالك الساقي ناض تفرضي مالك الساقي اثايا وزكا اثايا وزكا اما كنا ديت الدوم وزكا ديت الدوم وزكا شو كنيفه ثارا يرنا تسوس مية كذا كمن ثي قال الشيخ الجماعة الإمام كابيل أمن ثي أرث تسوس مية كذا سوس مم أرث فغفلي تسوس مية كذا سوس مم أرث فغفلي خاطر الساقي قد لي هاني صح يكون يدوى النار السلوث تكني داوني هو أشو ثيذت أكيد قضاء أكيد قضاء ولاش اللي كذب وتقضى على ثيذت سكيرا اللي كذب إلا تقطع ثيذت لكن تضرو يذون كصغاو نقول فرتي قرين ولا ساقي درقتي ما نون ولا شهور نكيني يفغفلي ما إلا تسوس مم باللي غاية تمسلا غدا شو تيدت تسوس مني تسوس مي تسوس مم ذا سفقان إيد السفقان باللي أي تمسلا غاية كنت قارغ يفنى غا فلساس ماشي ذاك الخيس ماشي ذاك ماشي تسكي لا خاين تسكي خي مذانن ذا سلكيد نتسلك يعني غا سعيد بويزري ذكون وين إكلخني مذانا ثورا إمذان ياكل كلخن أقل غاث نسندي فلاسن هذا زندن يزارين هذا المباخ نسن هذا فاقن ذي ما نسن هذا يكفو أتغافم أتفنوم صمضريم فلان جوج 1025 صمضريم فلان هذا كيس في 4 صباح دي جو وغيول في 4 ونص دي جو وغيول في 5 دي جو وغيول في 5 ونص دي جو وغيول جو تغالتين أتصلون فاكونس على ثمورث أتنوض تفضل إذا راني نزيك على ثورة ما تصدع ثمورث ما إلا تنكر دي فرنسا 6 نا 5 كيلو دمي دي ثمورث ما تروح فاكونس أتنكر في 4 الصباح تبغيض توكيض عاد تساوكي في 4 الصباح et tu dois subir un quart d'heure نا 20 minutes infernal أسينا ما بغات تشغل ما تشغل يركز نسيض سوغال أثن وشو إلا نغي قلت ولا مرن إلا قد يدي السفقنوم إلا قد يدي سينيوم إلا قد أمي c'est ce qu'on subit quand vous partez au bled pour des vacances pour profiter se reposer faire la grasse matinée et tout eh ben non c'est que ça أشيمي خاطر وغلتك غلتينا تجوت مقار زيكني دا غيولي سيت مازير ثم لو راه ديجون دا غيولي ديجون سوق سمر ولا شهور وي كذا كاع في 4 الصباح ديال تيغالتين يوني بضد يوني دي فدوا 4 اور يونا سي حتى تيفدوا 4 اور 3 يونا 4 اور 5 يونا 4 اور 7 يونا 4 اور 9 يونا 4 اور 10 يونا 4 اور 11 يونا 4 اور 12 4 اور 13 tu peux aller jusqu'à 4h30 une demi-heure تسول تتجول تغلتينا في 4 الصباح اشو ولا شوارد ديني نفراني طفل الكوامان يغال اوردينير يغال فوالا قبل انت مثلا نسوس من مثلا ولاش تدر هذا الفضل ديني ميرد لا فان شو تغلتينا كي كوي تجونا كوا في 4 الصباح مي سي فولو سي في اكسبري هذاك يغال تنومي هذاك يغال تنومي تفرضي طفل الكوامان تسوس موضي ولكن راك شو النظاره اش راه ديني ميك أشعر ديني ميك ما يلكش يدفافس تسوس مضاف فين ندير تسوس مضاف في ثواغيث ود النظارة أشعر ديني ميك أش تفغض ديني ميك ناض شاسيس المدن فلاك أريسين ميك ميرد يقارد ورقاز ميرد ما يلكش ني غتصربي ضرا وكوت سين ضرا غادي نظام ميرد أوفا خيخ با ميك ني ضوز غي يبوس هاد يوض واس هاد تسعو غاسيرم بلي غا ميك هاد يوس واس هاد يكرس البنياس هاد يوثاف طابل غادي ني ميرد نو موك يصحف ضري فافاك موك تصحف ضري يماك اديني ضمير اديني اوف اديني ضعيغ وتضوز غير تديني ميك
ثورة كي تضرا يدنا ايوي عجلنا ريوس رجل الشريف أرثو فتا يثما أكون نحمل كوين الهن جغا ونسرد لي سر الفرح النظام غيوغن نحصل دقيري فسن في خصي جري وشانن يرسن تسمسا ولن يزرن توتكينا هذه الغيوغن نحصل دقيري فسن في خصي جري وشانن يرسن تسمسا ولن اقول موت الجينا سمنا غرق وين ثمدا مغبرين صدق عودني يصيد مشليم او يدور تسني يارا ورثرك دارا بغنساك لا تقيم صبحيت انتجرا ولا مازال رذورا قولنا رقا سورتي حكيم قبل تسفروا الكيرة مازال رذورا قولنا رقا سورتي حكيم أثين ذا غيوغن غردك ما تستاعي يمغي السام ذك ولاوان يونوام ذاني مية غردك ورانية صنام كي ذا فرقان سمكنين فرح تحيا نسفغ فرنسا أثي ثاين غير سنة سمكنيس نقر تحيا زند سياوسيا تبويا سند تستدسان أثين ذا غيوغن جورة ثامر تتساب يا خروض لا حسب وين كود ندنا عواق تغلي خريبنا كثراب وش قيم وغرب وين تسنان لذا استعراق فرق نواذ مثل الأحباب أني ذاك أصوب سنسان صادي تعلق فرق نواذ مثل الأحباب أني ذاك أصوب تقول دسان صادي تعلق
ذين ذا يغل نحصل دقيري فالسن في خسي جري والشنن جرسنا تسمسا ولا نجسر انتو تجينا ذين ذا يغل نحصل دقيري فالسن في خسي جري والشنن جرسنا تسمسا ولا نقولي موت تجينا اقولي موت تجينا مثل ومثل شامث الصرضم ذمور ذا عزيز ميث عذمم أمسروي أكون يزم ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس مثل ومثل شامث الصرضم ذمور ذا عزيز ميث عذمم أمسروي أكون يزم ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس أنا مكثك كنم أيا تذكركاس أيا تذكركاس أوي ذومي وزاوذ ما يتسمن قاس أيا تسمن قاس يتولى يستغيل ما يقاذي يتجا وخمم رم ثمور تساوين في سم تقلير الجناس تقلير الجناس يتولى يستغيل ما يقاذي يتجا وخمم رم ثمور تساوين ذي سم تقلير الجناس تقلير الجناس مثل وامث شمث الصرضم ثمور ذا عزيزني ذا عذمم أمزروي أكون يسام ورصفضن تثيراس ورصفضن تثيراس إجاذو ميت صغم ميقسميث نرصاس ميقسميث نرصاس إوذني غد مجنم يتسرنس لمباس يتسرنس لمباس يمسي ذا غد شعل ملارق ويذوذ لا تصرم شحال داير وذ سيك وشلم تكسما سباباس ترنا ماس يماس يمسي ذا غد شعل ملاق ويذوذ لا تصرم شحال داير وذ سيك وشلم تكسما سباباس ترنا ماس يماس مثل ومثل شمس ولا ما يلا يشبون ما يلا يشبون بابيس ذي ما نسيت سناغ انت مرسي ركون انت مرسي ركون سكرب ويسوا غنا ذي تسوا ذي ثانو غير غسيا هاد نجي نقورنا اي نور الصفغام اي نور الصفغام سكرب ويسوا غنا ذي تسوا ذي ثانو غير غسيا هاد نجي نقورنا اي نور الصفغام اي نور الصفغام مثل ومثل شمث الصرضم ثمور ذا عزيزني ذا عذمم أمسروي أكون يسم ورصفضن ثيراس ورصفضن ثيراس مثل ومثل شمث الصرضم ثمور ذا عزيزني ذا عذمم أمسروي أكون يسم ورصفضن ثيراس ورصفضن ثيراس ورصفضن ثيراس ورصفضن ثيراس ورصفضن ثيراس ورصفضن ثيراس
ورسفضن تديراس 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 ورسفضن تديراس